مشتاق لاني تقبن وشد آسن تناية مرضو ثناية كنشياية أو هاثن كهنة أرابية ورابياثة تيلا إديوم يوما عمن قبول وخقب يقرو ثوخن بشينا جو يوم تريانا لمادات بقطار اللي قنطر مرضو ثنايا آثورايا خد شما ملبانا ماري أفرام ربا وهلبت مقرو شلقة تريومانية طلاها الأربع بتاموز تري ألبي وإسري وخمسة. الأساتذة الكرام الحضور الكريم، أهلا وسهلا بكم في وقع اليوم الثاني لمؤتمر مار أفرام الكبير الذي ينعقد من قبل المركز الثقافي الآشوري على مدى اليومين 3 و4 تموز 2025. نرحب بكم مرة أخرى في الجلسة الأولى من المؤتمر. طبعا هذه الجلسة سيكون معنا كل من الدكتور حيدر حسن عبيد، الأستاذ يعقوب رمية نوية، والدكتور ياشار قابلان. الدكتور حيدر حسن عبيد سوف يقدم لنا بحثه المعنون تقابل كلمتي الشمس والقمر في المنظور اللغوي والديني، دراسة وصفية دلالية سامية مقارنة. تفضل دكتور. شكرا جزيلا ست حنان. أساتذتي الحضور الكرام مع حفظ الألقاب والمقامات، في الحقيقة أنه هذا البحث هو بحث مقارن مختص بدراسة اللغات السامية بشكل مقارن، يعني ما بين الأكثر الثلاث لغات اللي بدأنا البحث فيها ومقارنتها هي اللغة السريانية واللغة العبرية والعربية. إن التقابل اللغوي هو ظاهرة طبعا معجمية سياقية بغض النظر عن القطيعة القائمة بين الكثير من المعاجم في السياق. من خلال الأنماط التقابلية اللي سوف ندرسها في البحث راح نلاحظ أنه هنالك الكثير من المفاهيم اللغوية اللي راح طبعا تتبعها هذا التقابل ما بين الكلمتين. المقصود بالتقابل هو التباين والاختلاف. حقيقة هي مفردة تم استعمالها من قبل اللغويين، أنه لفظة تقابل تعني أنه كلمة تقابل كلمة، أي تخالفها، تتباين معها. في هذا السياق، في سياق البحث، حقيقة أنه اعتمدنا على كلمتين متقابلتين، وهي من الآيات الوجودية اللي هي مختص بها طبعا الله سبحانه وتعالى، اللي هي كلمة الشمس والقمر، شيمش أو شمشو أو شمشا، والقمر ياريح اللي هو سهرو أو سهرة بالشرقي. في المنظور اللغوي والديني دراسة وصفية. راح طبعا حقيقة احنا الوقت أنا أعرف كل زين إنه الوقت هو ربع ساعة، فما راح نقدر إنه نغطي موضوع البحث. راح أخذ النماذج معينة لطبيعة المقارنة اللي موجودة ما بين تلك الكلمتين في تلك اللغات، يعني من الناحية المعجمية ومن الناحية الدلالية والوصفية إلى آخره. في الحقيقة اللي يهمنا من هذه العجالة الإشارة إلى أن الاحتكام إلى قاعدة النظم في تحليل السياق يرسخ مبدأ أنه كيفية بنية الكلام والألفاظ المتقابلة ما بين تلك اللغات. فتقابل كلمتي الشمس والقمر، حقيقة الشمس والقمر هما آيتان من آيات الله الكثيرة اللي موجودة، طبعا الوجودية يمكن أكو أكثر، أكو تقابل في كلمات وجودية غيبية احنا ما نعلم بها، مثل الجنة والنار، ما نعرف احنا شنو الجنة والنار، ولكن تقابل بين الشمس والقمر منظورة، يعني موجودة، القمر موجود والشمس موجودة حقيقية، هذه نسميها وجودية ليست بالغيبية. أفادت المقابلة بين الشمس والقمر على التبادل الحركي بين الكوكبين بالنسبة للأرض وحدوث ظاهرتين، طبعا من خلالها راح تحدث عندنا ظواهر طبيعية اللي هي ظاهرة الليل والنهار، وبالنسبة لها مثلا راح نعتمد عليها في احتساب الأيام والأشهر والأجيال وإلى آخره من هذه الأمور اللي تختص بها. نبدأ بكلمة الشمس في اللغة، هو الكوكب الذي تدور حوله الأرض وسائر المجموعة الشمسية. حروف كلمة شمس تدل على التلون وقلة الاستقرار، هذه
وصفية لوصف كلمة الشمس. فالشمس معروفة وسميت بذلك لأنها غير مستقرة ودائما شنو في حركة. فالشمس هي مصدر النور والدفء، وفي اللغة العبرية يطلق عليها شيمش اللي هي طبعا نفسها شمشو أو شمشا. شمشا نلاحظ أنه الحروف اللي تتقابل ما بين يعني ما بين هذه الكلمة شين ميم شين في اللغة العربية شمس مثلا يصير عندنا إبدال صوتي، وهذه طبعا هي حالة لغوية صحية ما بين اللغات السامية، باعتبار أنه اللغة السريانية واللغة العبرية واللغة العربية والأكدية إلى آخره من اللغات السامية هي من اللغات اللي تحدث ما بينها ظواهر يعني إبدال صوتي ما بين الكثير من المفردات، ولهذا يرجع أنه هذه المفردة هي أصولها سامية متفق عليها يعني بالإجماع بكل اللغات، ولكن يحدث إبدال صوتي ما بين السين والشين باعتبارها هي أحد حروف الصفير اللي موجودة في اللغات السامية. وردت طبعا هذه طبعا في اللغة العبرية يذكروها بالتوراة هاماور هاجادول مثلا للشمس هاماور هاجادول، أو يلفظوها أنه خما قروفيم أو يلفظوها أنه خما وحيرس حرسة ماور مثلا. هذه كل هذه الألفاظ كنايات للشمس موجودة في اللغة العبرية، تعني المنار أو النور الكبير، الوهج، القريب وغيرها، جميعها كنايات تكنى بها الشمس باللغة العربية. وردت كثير طبعا بالتوراة تقريبا بحدود 111 مرة في العهد القديم كلمة الشمس في اللغة. بالنسبة للغة السريانية في الحقيقة اللغة السريانية هي شمشا تدل طبعا على المذكر والمؤنث بنفس الوقت، وتعني طبعا المشرق أي موضع إشراق الشمس. من خلال ما تم ذكره عن الشمس في تلك اللغات نلاحظ اتفاقها في اللفظ والمعنى. طبعا قلنا أنه بالجذور ثلاثة تحتوي على نفس اللي موجودة، الحروف، الإبدال الصوتي اللي حدث بيناتها، كلمة حتى في اللغة الأكدية موجودة كلمة شمشو. جدير بالذكر أنه توجد مناطق في مصر، يعني احنا حتى نلاحظ كثير من الأفلام يلفظون الصعايدة يلفظون أنه كلمة شمش ما يلفظوها شمس. هذا تأثير أيضا في أنه كانت ربما يعود السبب إلى تأثر نطق أهالي تلك المناطق متجذر منذ القدم، حيث كان يقطنها في عصر الفراعنة سكان بني إسرائيل. ننتقل إلى المفردة الأخرى هي كلمة القمر. القمر هو الكوكب السيار الذي يستمد نوره من الشمس، يدور حول الأرض بالتأكيد، وهو الذي يكون بعد 3 ليال من آخر الشهر، ويسمى لأول ليلتين من الشهر هلالا أو يسمى قمرا. راح نأتي على المفردة في اللغات السامية. حقيقة كلمة قمر في اللغة العبرية هي ياريح، ولها مجموعة من الأسماء الأخرى اللي أيضا كنايات إضافية لكلمة ياريح. راح نأتي طبعا على كل مفردة ونقارنها ونشوف إنه شنو أوجه الشبه والاختلاف اللي بينها. الكنايات مثلا عندنا لفانا هما أورها قاطان، هناك الجادول هنا القاطان، يعني يوصفوا أن هناك المنار أو الكوكب الكبير هنا الكوكب الصغير. أو سهر اللي هي سهرو أيضا من ضمن المفردات اللي موجودة بالعبرية، هي مقابلة للسريانية، وهي تدل على معاني البياض والمنار الصغير والهلال إلى آخره. بالنسبة لكلمة القمر اللي هي سهرة أو سهرو في اللغة أيضا تدل على مراحل في اللغة السريانية. فعبارة سهرو حثتو اللي هي موجودة تعني الهلال، وسهرو مليو اللي هي تعني البدر في اللغة السريانية. وأكو عندنا عبارة سريانية موجودة اللي هي شمشو تسهرو، تعني هذه طبعا هي نفسها شمشو تسهرو متكونة من مفردتين. هذه طبعا مصطلح تعني ضوء القمر، تشير بالمعنى الدلالي مالته ضوء القمر في اللغة السريانية. من خلال ما تم ذكر عن أسماء القمر الثلاث نلاحظ أنه المعنى أكو يعني تتفق بالمعنى ولكن تختلف باللفظ. كل كلمة مثلا احنا بالنسبة لنا العربي نقول قمر، سهرو بالسرياني وياريح بالعبري، هنا صار اختلاف، ولكن بالتدقيق والرجوع إلى المعاجم اللغوية اللي موجودة في اللغات السامية راح نلاحظ أنه كثير يعني تتفق في المعاني مالتها. مثلا كلمة العبرية اللي هي سهر هذه تعني الهلال موجودة وهي مقاربة للغة السريانية. كلمة العربية اللي هي شهر يصير إبدال صوتي ما بين السين
وتبقى الهاء والراء هي نفسها. أيضا هذا موضوع مقارب كلغوي علما للغة السريانية وللغة العبرية، إذا يتفق. وطبعا السهر هو الشهر في اللغة العربية يشير إلى القمر والهلال والشهر الموجود المعروف بالعدد أيامه. وطبعا حتى بالآيات القرآنية اللي موجودة، فمن شهد منكم الشهر، شنو الشهر يقصد به؟ الهلال، وما يقصد به الشهر أنه 30 يوم، وإنما يقصد به الهلال اللي هو مقابل السهر، وللسهر في اللغتين السريانية والعبرية. وأحيانا احنا أيضا حتى في اللغة العربية دائما نقول انه واحد يسهر. شنو يقصد انه يسهر؟ هذا سهران، يعني انه على ضوء القمر مثلا، هذا ايضا مقارب كوصف دلالي ما بين كلمة السهر والشهر، وهكذا في اللغة. سهر مثلا في اللغة العبرية تعني معنى ايضا السجن. ممكن طبعا هذا الشخص مثلا المسجون يبقى يعني يتبع في الضوء معين كوصف، انه بصيص من النور يدخل له، انه بمعنى مثل بمثابة ضوء يشبه بضوء القمر اللي موجود. كلمة يا رياح اللي موجودة باللغة العبرية أيضا توجد لها كلمة مقارنة ومقاربة لها بالمعاني وبنفس اللفظ، اللي هي كلمة يرحو اللي هي موجودة تعني أيضا تعني بمعنى الكلمة بمعنى الأهلة أو الشهر. وأيضا كلمة في اللغة العربية كلمة أرخة ورخة، نلاحظ يعني راء خاء، فالحاء والخاء أيضا إبدال صوتي يصير ما بينهم. الواو والألف باعتبارها من الحروف المتقاربة اللي تحدث بها إبدال صوتي فيما بين تلك اللغات. هذه طبعا كلها المعاني اللي موجودة، هذه تعتمد على دراسات حديثة. مثلا احنا دائما نقول انه معاني المفردات اكو بها السيرفيس مينينج واكو الديب مينينج. المعاني مثلا المعنى العميق للمفردة ايش راح يوصلنا الى شنو؟ من خلال المقارنات ممكن احنا نعتمد على المعاجم، تظهر لنا الكثير من المفردات كابن منظور ولا المعاجم السريانية ولا غيرها، نلقى انه الكثير من المفردات اللي موجودة. حقيقة عندنا ايضا كلمة اخرى موجودة وردت في اللغة العبرية اللي هي لافانا، اللي هي اللافان يعني الأبيض اللبن، وهذه أيضا موجودة أيضا تدل على البياض. اللافانا ممكن أيضا يوصفوها يشير إلى، لأنه ضوء القمر هو بالأساس ترى مو أصفر هو بياض، فممكن أيضا تكون بها دلالة وصفية. وباللغة السريانية عندنا فعل من الأفعال المماتة اللي موجودة عندنا الفان، هذا ما مذكور طبعا، يعتبر من الأفعال المماتة أيضا يقابل تلك اللفظة ما بين العبرية وأيضا احنا نستعمل أيضا اللبن يدل على البياض أنه أيضا يشير بالمعاني اللي موجودة. كلمة هلال أيضا هيل موجودة حتى في اللغة، هلا بالعبرية هيلا مثلا، وبالأكادية خيلو مثلا موجودة أيضا تشير إلى الهلال. راح أخذ بصراحة على مود لضيق الوقت أكو فقط شنو اللي راح نبينه من خلال هذه المقابلة. ايش أفادت هذه المقابلة ما بين كلمتي الشمس والقمر، اللي هو التبادل، أكثر ما يشير لنا التبادل الحركي ما بين طبعا هذين الكوكبين وما بين استعمال تلك المفردتين. فهما ينتجان حركتين متساويتين تثبت أحدهما عند غياب الأخرى. يعني مثلا الشمس تغيب يبقى أنه القمر موجود، هذا راح يصير بيناتهم تقابل أيضا، اختفاء شيء ووجود شيء آخر. دائما ما تأتي تلك الأفعال اللي تستعمل في هذا المجال في صيغة المضارع الذي يشير إلى المضارع والاستمرارية اللي هو السمبل بريزنت بالإنجليزي. هنالك صيغة أخرى للتقابل أوردها النص التوراتي في كناية الشمس والقمر، اللي هي طبعا دائما هو ما كان يشير إلها بشكل صريح، يعني خصوصا في سفر التكوين اللي هي المؤورات هذه هماور هقادول هماور هقاطان، يعني يشير إلى النير الصغير النير الكبير وهكذا. من خلال التركيز على السياقات اللغوية التي ترد فيها كلمة وكلمة تلك الكلمتين، وأهمية البحث عن الارتباط بين الكلمات ضمن سياق النص، لأنه الطريق الذي يشير إلى يعني يشير إلى وصفها وتعريفها. نلاحظ أن هذا الأمر يتطلب دلالة فكرية للمعنى تتلائم مع تلك المفردة في اللغة. يمكن أتصور خلص
الوقت حسب ما اي هاي 25 حقيقه انه فقط انه اطرح احدى الاستنتاجات اللي توصلنا لها من خلال البحث. يعني احب اشير الى انه دائما الدراسات اللغويه المقارنه تظهر لنا الكثير، يعني حتى وان يكن بالنسبه مثلا للمفردات اللي موجوده في اللغه، ممكن اني مثلا الاحظ انه ما القى المعنى المقارب لها، ولكن اذا ابحث في المعاجم اكو ورود مثلا كلمات اخرى. على سبيل المثال كلمه الحوشخ، حشوخه او حشوخه اللي هي الظلمه او الظلام، موجود طبعا الحوشخ موجود حتى بالعبري، ولكن في اللغه العربيه نبحث عنها ما القى اني كلمه انه هذا مثل معنى او لفظه مرادفه او تطابقها بنفس الحروف وتقابلها. ولكن من خلال البحث يعني انا يعني على مفردة معينة اتبعت مثلا ابن منظور يمكن 3 صفحات إلى 4 صفحات، وجدت ان كلمة الحسك هي اللي موجودة، حسك حاء سين كاف. يعني هنايا احنا راح نشوف الحوشخ حاء شين كاف، احنا نركز على هذا الموضوع. لازم دائما احنا كثير جزء احتمال اكو قسم يعرف من الاساتذه الحاضرين انه العمليه الابدال الصوتي اللي يتم بين تلك اللغات، ولكن مو كلها يعني تتابع هذا الموضوع. ممكن اللي يعرف بهذا الشيء ويعرف بالتقابل اللغوي والابدال الصوتي اللي يحدث والمخارج الحروف، لازم اني اعرف مثلا هذا الحروف الصفير انه يتم الابدال ما بينها والى اخره من الاشياء اللي موجوده القواعديه، القواعد الصوتيه. فلاحظ مثلا الحسك ايضا تشير الى الظلام او السواد، اذا هي كلمه مقاربه للكلمه العبريه والسريانيه. هذا بحقيقه انه اهميه التحليل في تحديد دلاله اللفظ مو فقط بالنظر الى الكلمه، ولكن النظر الى المعاني الدلاليه داخل تلك الكلمه. يعني يجب علينا ان نعيد النظر في الدراسات، وحقيقه انه من خلال الدراسات المقارنه احنا مثلا كقسم اللغه السريانيه توصلنا الى كثير من الامور اللي موجوده لغويا نقارنها ضمن المعاجم اللغويه اللي نعتمدها في دراساتنا، وتوصلنا للكثير مثلا من المفردات من خلال البحوث الجديده اللي تدخل في صلب دراسه علم النص واللغويات الحديثه باسلوب المقارنه اللغويه. انا اشكركم واشكر سعه صدركم وحسن استماعكم، شكرا جزيلا. ممنونين. شكرا دكتور حيدر على هذا البحث القيم، وشكرا على الالتزام بالوقت. لا الآن سوف نكون مع البحث الثاني في جلستنا الأولى، سيقدمه الأستاذ يعقوب إيرميا، ماجستير في اللغات السامية. البحث معنون بالألفاظ السريانية في اللهجة العراقية، دراسة لغوية مقارنة. تفضل أستاذ يعقوب. الو. قدمت اخو برختها وصبراخ وطاوة هلبت بخالد مريا مشوريل الدانا ربيثة اسري 8 تمام. هلبت قد لشق لخدانا رابا بخالد مريا هو بوصاية تخم هدر لقاتوخ ونشقلت وخايث رانا قومد عن واثة من نديدة بريشائيث لنبخ شاو بلكت رابا بليخينا بوتبخ مايوثا يمرخليول بنشوثاعة يندلالة أخنا قداها بلوءة إلى خملوءة رابا أنقاية من سبب كد لعزة هلبت كشاقل من للشانة بش أتيقة منه. هذا أنا بقبيلي لعزة عراقاية من خبرانة تخشمية لأخنا من خنوات العرباية كميلة شقيلة لعزة كميلة شقيلة هلبت خبرانة من للشانة سوريايا. هلبت من دي قمايا ما تخرق بوت بخموثة دخ بيشوتها بخموثة هماشا جو للشانة بيشوتها بالخبيثوثة، يعني قطوسة لما صنعوا ذن بخموثة باللشانة سوريايا يعني للشانة قرذايا يعني للشانة سوريايا للشانة تركايا. قهادخ بيثوثة للشانة الشيماية ما صنعوا ذن بخموثة الكل شوية للشانة قاوة.
يعني الهوي اللي بوت قالا يلبن قالا إن هاوي بوت مراكوانوثا ذيذا إن هاوي بوت لكسيقوني أنا مدياني ما صدق بخموثة أنا بين لشانة إيلا جو خا بيثوثة وهر هذا خلبت بين لعزة آها بيثوثة وبين لشانة دي قطوس هذا مارن ماصن أوذن بخموثة بين لعزة هلبت لعزة عرقايا وبين لشانة سوريايا أتيقة هلبت إن آثن أوذن بخموثة جرك شقلن قطوسة أنا شقالن بخموثة جولك سيقون ين جو سوكالا ين جو نخلقو شوذاعة بشقلن خبرة اجت شقلن خبرة بشقلن برقولة ديذا ين خملثة بشقلن برقولة ديذا املثة بدن اثواثة هذه رابع منهم بأمري دخي اي ملثة شقالت له قطوسة ان انا منهم خطوسة بس قم آثخ أو ملو أديذا إن أنا شقلن هلبت خبرة قول الشانة سوريايا خرابة قامرخ لخمة إن شقيلي خبرة لخمة إن آثن وذنب خموثة قول الشانة ربايا قطوسة إن الشانة عورايا بشقلن لام ميم خيث هذه بأمريته لرابة منه خل لام ميم خيث إلى قول الشانة ربايا بسرة لحم إن الديرخ أخنا نقول شرشد للشانة الشيمايا خبرت لخمة وخبرت لخم قولي شانة عورايا وخبرت لحم قولي شانة أربايا إن آثخ شرشة ديذة ليلة هذا منايا ديذة إنما منايا ديذة لترسايا قهادخ لخش قال لي خمنايا خسوكالة خشو ذاعة خدلالة وش قال لي قولي شانة عورايا خدلالة وش قال لي قولي شانة خدلالة خيتك قهادخ إن ديرخ قتوم أودو شق من مدخورة لأنه إلي قمخة اتبايج يبيا وبايج وإذا قوصة ولا مارا وتنورة وأدخى إن أوقد مثلا إنه إلى لخمة ولا متخورة إنه لخمة إلى مخلطة بصورة جوانيته يعني مشوذ على المخلطة بصورة جوانيته يعني إلى خالة إينا أقول الشانة أربايا لا أختي يقول لما لكسيقون الدية متخورة لا تقيلة أختي بسرة قهادخ بخموثة بيشوتة قد شاقلنا شو يثرانا بخازي أني لخبرة أني لسكالة شو ذاع دلالة بش أتقتا وطلمودي لم شخلبته باللشانة قمودي قدول الشانة بشتيل هتخا قمودي قدول الشانة بشتيل هتخا داخل شقيلي وأنا للشانة مغذاذة وشركة هل بد خبرة قماية بشكل خلي قول الشانة قول أعزى عرقايا قول أعزى عرقايا إن خازيتم من مبلغي خبرة شول إن أمري أي إلى خدكثة سبقتها ليثن بنية بثواني قاوة يعني بالشان عربايا ما قبل النفايات لا شول قهذا إن دارك بالشان السورياي أخني خازخ لقو لشان تيقة مبلغ خبرة شول خبرة شول إناث خازخ لي هم ماشك ما تخري بريشايث قمرة يمري إلى جهانة إلى دكثة خراب إلى خدكثة باثر موثد برناشك آزل تاما هر هذا قول الشان عوراين قارخلا متخوري لقد شول إلى دكثة تبيشي وهلبت مروبية شلدة بيشي وبريمة قطوسة يعني بدوخة مرخلة إلى أروي وبار ولا طلمو بيشي وبريمة مروبية خدوكثة يعني مودي إلى خدوكثة قهادخ إن آثخ أخنن قول الشانة يعني قول أعزى عراقايا أو خبرة شقالة لسوكالة للشانة سوريايا يعني ليش قال يعني قطوسة قول الشانة أربايا ليثن هتخ خبرة قول الشانة فصحى مهادخ بيشة لشقيلة من للشانة سوريايا وبمن للشانة أربايا خبرة تري وإلى رابع نقايا خبرة ماطول يقول الشانة أربايا كأمري ماطول أنا ثيلي أباتي آثت قطوسة خبرة ماطول إن آثت يقول الشانة أربايا كلاسيكايا لذ مبلخة ليلة مبلخة بدية صورته إينا يقول الشانة سوريايا إتلن خبرة مطل إلى أمريلا بالشان أربايا سببية إينا أقول الشان أربايا تيلا يقول أعزى عراقايا مخليتها بياشة شرطية أخنا يطخ شرط وسبب إتلا يصور بغذاذي إن آثخ شقلخ لسوكالة ديذا متخورة لك سوكالة إلى هر خبرة مطول أنا ونأثيا أباتي بآثت ما طول أنا ثيلي أباتي قطوسي قهادخ إلى شقلتا خذري شيتا يعني مباشرة من لشانة سوريايا هل بت إن آثخ وذخلا بخموثة هر أخا أرأن أثواثيلا ميم طيث
أبقوا للشان سورياي إثوا واوش قلت لا مطل قهادخ إلى أن أثواثا هلبت أقاليلي قلت إخواذا بخموثا هر أن أقاليلي مطل معطول أقاليلي خدش بياشيلا جو زوعة للشانة يطخ كل لعزة عراقايا إلى خم لعزة قدية جغرافائية أملخ لقدوة شوبا إثوى للشانة الهلبت أخنا دخل الشانة السورية ثوراي إيوا للشانة بش ديدانا بش خيلانا من الشانة خينة قهادخ معبدنا له قدنا لعزة عراقاية كلي هلبت باثخ خبرانا خينة إتلخ خبرة كما بلخيلة يقول لعزة عراقاية يامر مرتي يعني كل باتي وقتي زوجتي قاموا يمري مرتي قاموا لي أمري امرأتي قلت أمري مرتي إلى بخدر شيء تشكلت من الشان السورياي الشان السورياي أخي مرق مرتا مرتا قهادخ غزايخ رثمة عراقاية إلى بتختد ميم وشليث ذراء يعني فتح الميم وسكون الراء إلى أخ للشانة سورياية تيلم بشتم بلختك للشانة سورياية مركوانوثين تركيب دي إذا إلى مرة زائدا يا متكلم بياشيلا مرتي قول الشانة سورياية مرتا أخ متخورة لأوغن منا هلبت إلى سيدة إلى امرأة قهادخ بخازخ بيشتل اشقلت أوبا خدري شيتا من الشانة سورياية مبلختا جو لعزة عراقاية جو هل بتقول الشانة عرباية كلاسيكاية إلى امرأة متخرن وإن هيا واشقلتها من تاقرك يا بيشتا امرأتي قهادخ سوكالة ديذا قول عزة عراقاية وسوكالة ديذا قول الشانة سورياية إلى هر أو سوكالة إلى سيدتي أو امرأتي أو إلى آخره خبر خيانة بشكل خلي وإلى هل بتأبا ورابع نقايا إلى خاءت شخينة خاءتشا بريشة من دند متخرين قمدانا هل بتأخين آثخ أو ذخ بوصايا قورا يعني خا بحث بس نختي لقد تدخل خاءت شهدخا وخاءت شا مختوت باش متخرة دية أو إلى خبر إيثن قول الشانة ربايا إينا شويلد مبلغت إلى سوريايا داخي يعني إتلن خبرت بيتا يعني مرخلة ملثة أو كلمة أو مفردة بيت إيثن قول كل الشانة الشيء ماي إن آثخ طبعا مودي لما بالخي ريشة دي شويلة سوريايا بالخينا شويلة زعارة مرخلة تصغير أونا بيتون يعني مرخلة بيتون يقول أسا عراقاي خبرت بيتونة أخا طلمودي لمتويرونا هتقاي السورة يعني خازخلق لكل بيت عراقايا كهاوي دي جاودي لخا خاوتخ خاوانا خابذنا سورتا لما بالخيلة هم عشان يخلق مخزن أخذتها من دي آين مرنا لبيتوني أنا خليني يقول الشانة السورياية إذا المشتركة تخشون الزعارة من تصغير يمتخ أونا هم عشان الخبرة قد باي السورة قول الشانة عرباي أبخي أمس ما سخمر خيني مشكلتي من الشانة السورية يطلبون مساوي قول الشانة عرباي ليثن خشوية ليثن خبرة ليثن شويلة أونا قا يعني مسوات وإنما ليثن شويلة خيني هل بت إيثن خبرانة خير إيثن مفردات خير الدية أخدية إيثن دربونة أباي إلى درب الشانة عرباي إينا متئونة الذي ذا أخ شويلة زعارة هلبت الشانة سوريايا كلاسيكايا مسورتة آها مني إذن خبرة خيرا بخير يقول لحسة عراقايا أو إلى كأمري هسه الآن أو هدية في هذه اللحظة فهذا هاشا يقول الشانة سوريايا ليش خبرت هاشا أول هلبت إيلة شغيلة من سوريا أمة وليث تملك خبار اللي من سبب أول خبرة كل الشارع الشمال بخلة خطفة فهذا من الشارع السوريا إيلة مختملك بريشة مثل إيلة هاشا خبرة إيلة هاشا شغيلة من الشارع هلبت سوريا إيلة مدخل ولا كم خدش الدكتور حيدر كان شين وسين هم عشان كيفاش خلافة بيني يقول الشانة سوريايا يقول الشانة عرايا يقول الشانة عربايا الشانة سوريايا سامة زوجة من تخشين قد شاقل من قد هاول خبخوثة بين الشانة عربايا
هذا خازقنا مثلا أو خبر من أي من ذات هسه ليدو دكانة خير هنا يكتب الشان سوريايا هذا شغلت له خمرة شيتا من الشان سوريايا وإلى منايل إذا إلى سكان إذا هل هو سكان إذا في شم كل خا جو هدت الشان سوريايا هدت إذا خبرنا بريشة بقدانا ليش ليه طبعا هو مليثة قد شكله لا بسمتها هدت خاطر فينا مبتخيلة للشان مبتخيلة أرباي دو تين الأثر العراق إيثن دو للشان أرباي كلاسيكايا خبر القيد اختطاف ضاد إيثن إينا كيباش بقلقة اختينا مختورة بالإكسيقونة أرباي بقلقة بخميموثة يعني قيد إلى خلي حرارة شديدة اختينا مختورة بالإكسيقونة قول الشان سورياي هندت قيطة ليش مطلقتها يعني مناعة قيطة صيف قيطة في لهجة الجنوب طبعا يستخدمون جيف أخ سكان جيف هل إلى سكان تخي مطلق سورياي أو إلى يعني في من الأصل العراق كما تخي جيف لكن قيسو إيه لها أسو كانت مخيلة أنا لخا كمية ترابة من نوخ البلدين إيه كل الشام ما توصل مخرج بالشام كذا إيه الشام سوريا بالشام رباعي في أكل شو اللي يخط منايا دي يموي سبقني كل اللي يقول سكان يقول شو ذاعت شو ذاعت إلى مدخل اللي فين أو شو ذاعت إذا لا تفكر مدخل اللي سوريا هذا كلام اشتيله لمن ذاها للشانة سبقني مدخلها الشارع كده فريق أمانة دمي لكاتي كنت خايف لمناعي دي يقول الشارع يعني يشوف قطرة كينا كتير بنقول يقول لأزا أربايا وسكان أنا بخلي سوريايا إذا أنا ما أريد أشتغل سب أنا بتوكل سكان الدين بتوكل شو زعل أنا بخلي جو يقول لأزا دين بالشارع دي فهذا في شيء إنه شغيلة خذ شيء مثل الشانة الجان هل متخرج توخن إلى سكالة إلى يثران الدواء لو أكثر إشقالا قد خاز السكالة اللي لم يكن يثيق خاز الآن إلى سكالة مش أثيقة وهل بتخبرنا كريشة ورابع دانا رابع كريثة لقد ناشا ماصي همزن وشاقل خلقها ريخة يورثها مثل ما يوثت والعنوان رابع قوعي إينا هاي تمسين رابع هيو قد منطيرك خبدي كريا قد ما صنع شبانة يدو دعثيس مثل بوصاية خيري قد ما صنع شبانة دراشة خيري الدنة دراشة خير قال وهاوي بيوثرانا كلها بيوم تمسين رابع شكرا للسيدات والسادة الحضور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية حابب أقدم شكر الكناني للإدارة المؤتمر وللمركز الثقافي العشري لإتاحة هذه الفرصة المباركة. السلام عليكم ورحمة الله. عنوان بحثي هو إسهامات الصريان في نقل العلوم والمعارف إلى الحضارة العربية. في الحقيقة أن التميز الحضاري والثقافي لأمتنا يعتمد على الدرجة الأولى على ازدهار لغتها وتمكنها من التعامل ومعالجة جوانب الحياة المختلفة العلمية منها والاجتماعية والفلسفية، ونجد هذا واضحا في اللغة السريانية، فقد لعبت دورا كبيرا في جعل نجم الثقافة للأمة السريانية لامعا بين ثقافات الأمم الأخرى. اللغة السريانية هي لغة شعب بلاد النهرين الأصيل أحفاد بابل وآشور. منذ بدايات التبشير المسيحي في الرها وبداية تأسيس كنيسة المشرق كانت اللغة السريانية هي اللغة التي بشر بها الآباء الأولون وتلامذتهم، ومنذ ذلك الحين أصبحت اللغة السريانية اللغة الرسمية لهذه الكنيسة الأصيلة، حيث حملها أبنائها مع البشارة حيثما انطلقوا.
للتبشير بالديانة المسيحية شرقا وشمالا وجنوبا، ولشدة محبتهم وتمسكهم بديانتهم المسيحية ابتعدوا طبعا عن تسمية، بالنسبة لنا كأكاديميين، عن تسمية الآراميين. ثم لقد مرت اللغة السريانية بأدوار مختلفة، مرحلة البدايات ثم النضوج ثم في العصر الذهبي، ثم بعد ذلك بدأ نجمها بالأفول بعد رحيل أدباء اللغة العظام مثل ابن العبري وعبد يشوع الصوباوي. ثم جاءت رياح القرن التاسع عشر لتنفض الغبار عن وجه السريانية، ولتبدأ النهضة للسريانية الحديثة، حيث يؤشر بعملية إحياء اللغة السريانية. فقد انصبت معظم الجهود في البداية على الاهتمام باللهجات المحكية، حيث اهتم المختصين من المستشرقين والباحثين بتطوير اللغة الأدبية الحديثة من بين اللهجات الدارجة على أسس وقواعد سليمة ومقبولة شيئا فشيئا، وتقريبها من اللغة الكلاسيكية اللي هي احنا نسميها اللغة الأم أو اللغة الفصحى إلى حد ما، كما أن جهودا بذلت أيضا ولا زالت لإحياء اللغة السريانية الفصحى. إسهامات الأدباء السريان: مع اتساع حركة الفتوحات الإسلامية وجد المسلمون أنفسهم أمام شعوب ثقافتها أغنى بكثير من ثقافتهم، فرأوا من الحكمة احترامها، مما أدى لنهضة فكرية عظيمة في العصر الإسلامي عززتها حركة الترجمة من الحضارات العريقة اللاتينية والفارسية والأمم السريانية طبعا، والتي تمت على أيدي مترجمين من أبناء تلك الشعوب في الأراضي التي قد جاءوا إليها، والتي كان السريان في بلاد الشام والعراق ومن أهم مكونات هذه البلدان. فقد تزعم السريان حركة الترجمة من اللغات الأخرى إلى اللغة العربية لمدة تزيد على 3 قرون. وعندما أتى المسلمون رحب بهم سكان المنطقة المفتوحة، وكان هؤلاء السكان من المسيحيين من مصر والشام والعراق، وتم عقد معاهدات وصلح معهم، وسرعان ما اعتمد عليهم المسلمون في تسيير شؤون الإدارة والتجارة ونقل العلوم والمعارف والطب، خاصة المدارس اللي كانت موجودة آنذاك، المدارس السريانية طبعا العريقة، وتعريب ثقافات الشعوب القديمة. فيرجع الفضل في ازدهار الحركة الفكرية إلى نخبة من العلماء المسيحيين السريان الذين عملوا مع الخلفاء الأمويين والعباسيين ووزرائهم في الدولة الأموية والدولة العباسية. فكانت المحطة السريانية هي البداية التي انطلق منها المسلمون بعد الفتح للنهضة العلمية آنذاك، إذ أن أغلب المؤلفات اليونانية لم تعرب من لغتها الأصلية إلى العربية، بل عربت من السريانية إلى العربية أو من العربية إلى اللغات المختلفة. لم يكن نقل الأدباء السريان مجرد نقل من لغة إلى لغة أخرى، بل كان له دلالته الواسعة في قراءة الفكر اليوناني الفلسفي والعلمي وفق ذلك الإطار الثقافي والاجتماعي العام، مما خلق مثاقفة لم يسبق لها مثيل بين جماعات بشرية متنوعة الأعراق والمعتقدات واللغات، وذات تجارب ثقافية غنية، بحيث غدا إطار متسارع التفاعل يعبر عن تراثها باللغة العربية الجامعة للمسلمين من غير العرب، والعرب من غير المسلمين، والشعوب الأخرى من غير العرب. وحملت اللغة العربية بهذا الثراء كل سمات اللغة العالمية في العصر العباسي، وتحديدا في زمن الخليفة المأمون، حيث كانت المشاركة الفاعلة للسريان المسيحيين كانت مهمة جدا، حيث كان المأمون يتمتع أكثر من غيره من الخلفاء بحرية الرأي وسعة الأفق في تفكيره، وشجع العلماء وشجع حركة الترجمة التي أدت لنهضة عالمية. ورواد تلك النهضة هم العلماء أو الآباء أو المترجمون السريان الذين أمسكوا بناصية المعرفة والعلوم بدون منازع. ويعدد لنا ابن النديم أسماء العلماء والمترجمين السريان الذين اعتمد عليهم الخلفاء العباسيين في حركة النقول والترجمات واستجلاب الكتب من بيزنطة، بقوله: فأخرج المأمون لذلك جماعة منهم الحجاج بن مطر وابن البطريق وغيرهم ليأتوا بكتب إلى بيت الحكمة في ذاك الزمان، فأخذوا مما وجدوا، فلما حملوه إليه أمرهم بنقله فنقل، أي يعني ترجمته. وقد قيل أن يوحنا بن ماسويه كان من أرسلهم الخليفة إلى بلاد الروم، وأيضا أرسل حنين بن إسحاق فجاءوهم بطرائف الكتب
وغرائب المصنفات في الفلسفة والهندسة والموسيقى والرياضيات والطب. وكان قسطى بن لوقا البعلبكي قد حمل معه شيئا فنقل منه ونقل إلى العربية. تزعم حركة الترجمة في العصر العباسي حنين بن إسحاق دون منازع، وهو الذي ترجم أثناء توليه منصب مديرا لبيت الحكمة نحو 200 كتاب من أصل 400 كتاب قام بترجمتها، منها 95 كتابا تخص جالينوس، و149 كتابا في الطب، و114 كتابا في الفلسفة، و123 كتابا في الرياضيات. وضمت أكاديمية أو بيت الحكمة آنذاك المترجمين، النساخين، الخازنين، والمناولين، الذين هم حلقة الوصل بين العلماء وبين الرواد تلك المؤسسة العريقة. فأصبح بيت الحكمة آنذاك ملتقى للحضارات آنذاك، وجمع في جوفه تراث البشرية لتصبح الترجمة ظاهرة اجتماعية وليست ترفا أو مسألة شخصية تهم هذا الحاكم أو غيره. والدليل على ذلك هو استمرارية عمل النقل أو الترجمة يعني بصورة أدق لمدة طويلة، كما أصبح الأمر قضية دولة ناهيك عن التمويل والعمل المؤسسي الذي تم تتويجه في بيت الحكمة، والذي سهر على متابعة الترجمة على أسس منهجية شكلت تقليدا علميا كاملا مهد للإبداع الحضاري العربي الإسلامي، عندما توج هذا بطلب الخليفة المأمون من الروم أن يسمحوا لوفد من العلماء السريان والعرب للتوجه إلى بلادهم لجمع المخطوطات الخاصة بالطب والهندسة والفيزياء. ومما هو جدير بالذكر هو أن ابن رشد كان قد اعتمد في شروحه على ترجمات حنين بن إسحاق لاعتباره أوثق المراجع وأدقها. تطور الطب في العصر العباسي بفضل السريان، فأدى ذلك إلى تحولات اقتصادية واجتماعية، حيث عم الترف معظم نواحي الحياة وخفت الأمراض والأوبئة. وقد نبغت عائلات سريانية مسيحية في الطب كأسرة آل بختيشوع التي بلغ أبنائها منزلة عالية فاقت القادة والأمراء لدى الخلفاء وزوجاتهم ولدى عامة الناس. كما تميز قسطى بن لوقا في الطب وترجم مؤلفات طبية يونانية أهمها الترياق في السموم. ونظرا لمكانتهم العالية كان الخلفاء يؤمنونهم حتى على أسرار بيوتهم. وأثر نشاط السريان في الفن الإسلامي بشكل واضح، فطراز المباني الدينية عند المسلمين يشبه النمط السرياني والقبطي. ومن نتائج ما قام به السريان أيضا هو الإثراء العظيم للغة العربية، فنرى بعد عصر الترجمة أن العربية عرفت أساليب جديدة مكنتها من التعبير عن الألفاظ الفلسفية والعلمية. فكان المترجمون إذا اصطدموا بعبارة غامضة ترجموها ترجمة حرفية، أما إذا لم توجد كلمة مقابلة لها في العربية فكانوا يدخلونها في العربية بلفظ أعجمي مع بعض التعديلات، مثل كلمة جغرافيا وكلمة موسيقى، كلمة فلسفة ومغناطيس. هاي كلها في الحقيقة مفردات يونانية وأعجمية ما موجود لها أصل في العربية. إن شاء الله إن شاء الله. وأغلبت معاجم اللغة العربية يعني أغنتها بألفاظ هذه المصطلحات. وتحولت مجالس الخلفاء إلى أندية علمية يتناظر فيها العلماء والمفكرون من كل صنف، وتحول بيت الحكمة إلى أكاديمية علمية بكل معنى الكلمة، وكل شيء كان يناقش بحرية ويعرض على بساط الحوار. وبدا جليا ذلك التعايش بين العقائد المختلفة لدرجة قلما نجدها في أمة أخرى. وارتقت مكانة المترجمين إلى مكانة عالية، وكان جلهم من عائلات سورية ومصرية وعراقية وفارسية، كان بعضها مسيحيا وكان بعضها يهوديا وكان بعضهم مجوسيا، وذلك دليل واضح على مدى الانفتاح الحضاري خلال تلك الفترة. في الحقيقة أنا راح أستعرض وأختصر البحث بسبب قلة الوقت. أحب أذكر يوجد عدد من المترجمين الذين يعتبرون من أشهر وأكبر من نقل العربية، وهم في الحقيقة أولهم على رأسهم هو حنين بن إسحاق، وهو أبو يزيد حنين بن إسحاق العبادي، سرياني من الحيرة في منطقة قرب الكوفة،
ويعتبر من أكثر المترجمين شهرة، وكان يلقب بشيخ المترجمين، فقد تعلم العربية على يد الخليل بن أحمد الفراهيدي، ودرس الطب في بغداد على يد يوحنا بن ماسويه، وأتقن السريانية والفارسية، وسافر إلى بلاد الروم لتعلم اليونانية والطب، وأمر المأمون بتعيينه على رئاسة بيت الحكمة. ومن ثم إسحاق بن حنين، وهو أبو يعقوب إسحاق بن حنين الابن الأول إلى حنين شيخ المترجمين، فقد أخذ عن أبيه الطب والترجمة، وعمل في خلافة المعتمد والمعتضد، وكان معاصرا للشاعر الكبير ابن الرومي. الحقيقة المترجم الثالث هو ثابت بن قرة، وهو أبو الحسن ثابت بن قرة بن هارون من مدينة حران، كان يجيد العربية والسريانية واليونانية والعبرية. نبوغه الرياضي جعله يضع كتاب يشرح فيه علاقة الجبر بالهندسة، وقد ترجم في المنطق والرياضيات والفلك والطب، منها كتاب السماع الطبيعي، وملخص كتاب ما وراء الطبيعة لأرسطو، وكتاب الجغرافيا والمجسطي لبطليموس. الرابع في الحقيقة المترجم الرابع هو يحيى بن عدي المنطقي، وهو سرياني، ولد في مدينة تكريت وتوفي عام 364 هجرية. درس اللغتين العربية والسريانية، كان تلميذ الفارابي، وقرأ على يد أبي بشر متي بن يونس النسطوري، وضع كتاب حول الأخلاق، وترجم لأفلاطون كتاب النواميس وطيماوس ولأرسطو والنفس والآثار العلوية، كتاب الحيوان، السماع الطبيعي. أحب أختم طبعا وأسف للإطالة بعيسى بن إسحاق بن زرعة، وهو سرياني، أخذ الترجمة عن أستاذي يحيى بن عدي، ونقل كتاب فيدون لأفلاطون، وكتابين الحيوان والأغاليط لأرسطو. وشكرا لحسن الاستماع. شكرا جزيلا للدكتور أحمد على هذا البحث القيم. طبعا ناخذ مجموعة من إذا موجودة أسئلة ومداخلات، بس إذا ممكن حتى بالأسئلة والمداخلات نريد شوية اختصار لأن وقت ما عندنا. دكتور عامر عدنان، نعم، ميخائيل نمرود. السلام عليكم. نعم تفضل دكتور عدنان. شكرا. طبعا عذرا من زميلي دكتور عامر، سبقته بالحديث يعني استأذنته. الحقيقة يعني أشكر الباحثين الأعزاء على البحوث القيمة، وأبدأ مع زميلي وصديقي وأخي دكتور حيدر. أعتقد أن كلمة حوشخ العبرية أو الموجودة في العربية من حشك، وحشكت السماء معناها تلبدت بالغيوم وأمطرت، ودليل العتمة. وأحيانا إذا لم نجد ما يقابل، فيمكن أن نرجع إلى نظرية ابن جني في دلالة الحروف، وأن اللغة بدأت أحادية ثم ثنائية ثم أضيف لها الحروف. فلو يعني راجعنا حسك وحشك وحبك وحاك، كلها تعطي معنى العتمة والتجمع والظلام. وأيضا فما اجتمع الحاء والكاف إلا دل على عتمة وتجمع. الأخ أستاذ يعقوب، يعني حقيقة أنا سعيد جدا بأن أراك باحثا. قبل يعني كنت أراك طالبا، اليوم أنا أكثر سعادة بأن أراك باحثا. وحقيقة أنك اخترت طريقا ممتازا، وهو البحث في اللهجة وتأصيل. نحن أكثر يعني بحاجة إلى تأصيل لهجتنا، ومنها نستدل على أن شعبنا في كل أرجاء هذا الوطن الحبيب هو شعب أصيل، بدليل أنه ما زال يتكلم ويستعمل نفس المفردات التي كان يستعملها سابقا، حتى وإن استعمل العربية، ولكن بقي يحتفظ بكثير من المفردات التي يعني كان يتحدث بها سابقا من السريانية
والآرامية وحتى الأكدية، مثل كلمة تبلية من الأكدية، وكلمة طارش من الآرامية، وقيضة وماطول وهلبت التي تحدثتها بها وتحب أن تستعملها كثيرا، وهلبت بختنا يجيبكم. فكثير من الكلمات، وأنا أشجعك أن تستمر في هذا المجال وأنت قادر على ذلك، وأرى فيك. السؤال إلى أستاذ أحمد: هل أرسى المترجمين السريان مدرسة في الترجمة، وهل لا زالت آثارها أو أساليبها موجودة إلى الآن؟ وشكرا جزيلا. دكتور حيدر، إجابة لك. بس بين كده نرابي أكد توالخ بوقارة وباتي. أوكي. دكتور عامر تفضل. شكرا. اوكي. دكتور حيدر، أسألك على الجنس المجازي. يقول المتنبي: فما التأنيث لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال. ليش الشمس مؤنثة بكل اللغات السامية والهلال مذكر؟ وليش باللغات الهندو أوروبية العكس صحيح، حسب الكردية والفرنسية اللاتينية بالعكس إنه الشمس يعني مذكر؟ إيه يعني ما أعرف هل إنه الكل يعني بها إنه مؤنثة مثلا الشمس والمذكر. سؤالي للأستاذ يعقوب: طبعا تنبه العرب منذ عصور يعني متقدمة لهذه الاقتباسات. مثلا الأصمعي يقول يعني مشتركات. إيه تنبه مثلا الناطور، كلمة ناطور، يقول أن النبط ويقصد بهم السريان يقلبون الضاء طاء. ألا تراهم أنهم يقولون ناطور على الحارس؟ وألا تراهم يقولون أي ناطور الحارس ناطورة. وألا تراهم يقولون برطلة على ابن الظل؟ طبعا يقصد أن الناطور الناظور بالعربي، وابن برطلة ابن الظل بتفسيره. كذلك ابن حزم الأندلسي تنبه للتشابه. بالنسبة للعصر الحديث، داود الشلبي لديه كتاب الآثار الآرامية في لغة سماها لغة الموصل العامية، وأتى لنا يعني مئات الألفاظ. زين. بالنسبة للمرحوم بنيامين حداد كتب الآثار الآرامية في أمثال الموصل العامية. لمياء عباس عمارة في مقال لها بالستينات قالت أن أهل بغداد يجمعون جمع آرامي، ألا تراهم يقولون أبهات ولا يقولون آباء. وكثير دكان غيره. أنا يعني من الأشياء اللي كتبت عنها أيضا سطرة بالمصلاوي يعني صفعة سريانية، محفورة على السجادة من محفورته السريانية، حشل يعني رمى ما نقول رمى، أردخلة ما نقول بنا نقول أردخلة سريانية، ميمر كل العراقيين يقولون ميمر على لون من الغناء، قصيدة طبعا ترتيلة. نعم. إيه دبشي، أهل الريف يقولون دبشي ما يقولون شمزي، هي من دبشة يعني شيء حلو، سواء الرقي ولا شو اسمه. خاطور احنا نقول خاطور. وهطر يعني عصا أو طحن. زين. هطر وهطرة. أكتفي بهذا القدر. شكرا جزيلا. رابي ميخائيل فاقد. لا بس بخلت رابي هر ولا لك خلاقي ترابي أكد. صباح الخير. صبروكم بريخة. شكرا للأساتذة وما قدموا. بس أقف عند دكتور أحمد بالنسبة لموضوع بيت الحكمة. طبعا بيت الحكمة أحيانا أكو قضايا تاريخية ضروري أنه توثق، لأن هذيك مرحلة وعقليات المرحلة تختلف عن مرحلة أخرى. كان أغلبية العلماء الموجودين الأطباء كانوا في منطقة جندي سابور، يمكن كلنا قارين عنها، ولأنه شابور بوقتها كان عنده مذابح بالمنطقة، فما ذبح اللي كان عندهم اختصاصات أو كان يعرف أنه راح يستفيد منهم أطباء ومنهم ناس يعني دارسين وهاي، فأخذهم إلى منطقة جندي سابور اللي هي جنوب إيران حاليا، وهناك أسسوا نفسهم هم بنوا، كان أكثر عدد يقول 600 تقريبا في إحدى الكتب، فأسسوا لهم هناك مثل على شاكلة مستوصف وعلى شاكلة مكان للتعليم، وكانوا يعملون هم بنفسهم في هاي المنطقة. وين إجا بيت الحكمة؟ بيت الحكمة من مأمون كان بغداد كان مريض ورادي يعالج وما تعالج من أطباء الموجودين في بغداد،
يمكن البعض قاريها بكتب قديمة. فقالوا له أطباء بغداد ما دا يعالجوك، فأكو أطباء بجندي سابور، ممكن دكتور أنمار هم كان موجود، أنا هم حكيت عنها هناك بالمؤتمر مال بيت الحكمة. فقالوا له حتى هو بالبداية رفضها، قال ما أريد هذول الأطباء، ما دام مسيحيين ما أريدهم، مأمون للمعلومات يعني. بعدين شاف وضعه فد مرة تأيس، قال يا بدي تجيبه خليه يشوف. اجوا عالجه، فمن عالجه قال انتم لازم تكونون قريبين لعد علي، فقام بناهم بيت الحكمة، ومن هنا انطلقت بيت الحكمة. وجندي سابور رويدا رويدا انتهى، والكل تحولوا إلى، فبدوا يترجمون وبدوا يكتبون، وهذه هي كانت الخطوة الأولى في العملية. وشكرا. شكرا للأساتذة الأفاضل. دكتور حيدر، أني كلش عجبني موضوعك، عاشت إيديك، لا تزعلون، مو معناته ما عجبني موضوعكم، راح أجيكم. راح أبدي بأساس عنوان الموضوع. بالمناسبة لحد اليوم راح أرجع أني أموت على موضوع اللهجات. لحد اليوم احنا نقول شمشي سارة بالأغاني. أمي لما يكون القمر كلش قوي احنا نقول يعني شمشي سارة له، فموجودة الشمش. الفكرة الرائعة اللي أنا شخصيا تعجبني أنه الكلمات اللي صار بيها تطور، وحتى ما يسمى بتاريخية المصطلح. ضروري جدا نرجع الأصل الفعل اللي هو يدلنا أنه هاي الكلمة منين اجت وكيف تتطور. طبعا تتطور بنية الفعل والكلمة، وتطور أيضا من حيث المفهوم الدلالي والوصفي، وإلا واحد هواية مرات يعني يتيه. على سبيل المثال أنا واحد من الأيام وراح أذكر هسه كلمتين، ورابي أوديشو قاعد يمي أستاذنا الفاضل دكتور أوديشو. يوم من الأيام أني سمعت رابي أوديشو يقول تاريخه، أنا قلت رابي أوديشو هاي شو حولها تاريخ العربي إلى تاريخه بالآشورية. بس هي فعلا أنه أرخ اللي أنت ذكرت أنه يرخى أرخ بالآشورية، منها تاريخه. كلمة أخرى يوم من الأيام شوي نلطف الجو، كافي ترى هاي الجدية القوية. شفت مجموعة يعني الفيسبوك قاعدين ويدحرجون بحجرة كبيرة. راسا إجا ببالي إحنا أطفال كان عندنا لعبة معينة أنه ندحرج الأحجار الكبيرة ونقولها، شوف بلغتنا الآشورية، شوف نقولها ميوري تشيناني. هسه أنا ما أريد أقول كلمة أتحدى يعني، ما عدا أنه طبعا رابي أوديشو مثبتها بالقاموس، وشفتها بربهلول ميوري تشيناني. هذه إذا واحد ما يعرف هذه ميوري شنو اللي اختلف، شنو اللي أصل الفعل اللي هو إيغر، هي جمل. أنا بيني وبين نفسي هل هي عين وضائعة ولا هي جمل الضائعة؟ رحت دورت كل القواميس. بهلول شفته يقول لك إشارة إلى كومة الحجارة. أوغن منا قايل ممات، ولكن أثبتها يعني واحد ما يستخدمها وما يعرف. البارحة كان عندنا أطفال بنهلة يقولون شو ما يرخ شيبه على سبيل المثال. اللي ذكره دكتور عدنان انه شوكت ما التقت حاء وكاف، يعني فكرة جدا رائعة وهي هذه المطلوبة. وايضا شوكت ما التقت قوب وبي تعني الاحتضان والكومة وعشرات الكلمات بالآشوري لحد الآن، بس اشوف بيها القاء والبي اعرف انه هذه شيء له علاقة يتكوم ويحتضن ويجتمع فكروا بها يا جماعة. وين ما اكو هذه تعنيها. ما اطول اكثر. جاك استاذ يعقوب، عاشت ايديك. ما طول مطل ايضا هذه انت تقول انه بالسريانية كذا، انا اقول بلغتنا يعني ترى شو اسمه يقولون ماطط، وبزناي يقولون مطط، وشناي يقولون موطو. وانا اتذكر الوالد المرحوم الوالد كان يقول لنا موطه، ان خوخه لنا موطه لمطه، بس لم تتاثر لها علاقه بالكيفيه والسببيه.
آسف للإطالة، شكرا جزيلا. شكرا. دكتورة إطلال تفضلي. شكرا جزيلا على للسادة الباحثين على هذه البحوث القيمة. سؤالي للدكتور أحمد. دكتور، في الفترة اللي أنت اختصرتها بالفترة العباسية، لأنه بحثك يعني المفروض يكون للعهد الملكي، الفترة اللي تأممت بها المدارس الأهلية واللي كانت تدرس بها اللغة السريانية في العراق. في بغداد في العصر العباسي كان هناك 50 مدرسة سريانية. هل هذه المدارس كانت تدرس باللغة السريانية؟ أكاديمية نصيبين اللي لم تتناولها، ما أعرف يعني إذا تناولتها داخل صفحات البحث، اللي علم بها الكبير مار أفرام السرياني، أكاديمية وجامعة عالمية كانت. هل كان لها تأثير في تشكيل العقلية العربية ومحاولات الخليفة المأمون إرسال وفود إلى بيزنطة لغرض ترجمة وجلب المخطوطات اليونانية؟ شكرا. شكرا دكتورة. أعتقد رابي نمرود فاقد. رابي نمرود. سؤالي الدكتور حيدر. دكتور حيدر، قلت من الصعوبة أن نجد كلمة مقابلة لكلمة الظلام، سميتها عسك باللغة العربية. نعم، احنا بلهجتنا اللي نتكلم بها حاليا نسميها خشكة، خاء شين كاف. عندما تضم الدنيا نسميها خشكلة. عندما يكون القمر مظلم نسمي خشكل صورة. خشكل صورة، أي أن القمر مظلم. شكرا. أعتقد خلصت الأسئلة، المداخلات، حتى الوقت خلاص دكتور، ما بيها مجال بعد. نعم، يعني تفضل دكتور حيدر للإجابة على الأسئلة والمداخلات. شكرا جزيلا. طبعا المداخلات القيمة اللي طرحها بعض الأساتذة. الدكتور عدنان طبعا شيء أكيد طرق لموضوع الحاء والشين وكذا. نعم، هو أبحث عن تحول. نعم، فصحيح انه هذه المفردة موجودة. أنا القصد من طبعا يمكن يرتبط نفس العبارة اللي ويا أستاذ نمرود. أستاذ نمرود، يعني أنا ما كنت أقصد أنه الحاء والشين يعني ما موجودة الحوشخ، وإنما كلمة ظلام باللغة السريانية والعبرية ما موجودة ظلام، ما يقابلها. فإحنا نبحث على كلمة الحوشخ والحشوخة اللي موجودة في السريانية والعبرية، بحثت عنها في العربية لقيت ما يقابلها بالعربية، حاء سين كاف. هذا القصد أنا من البحث. يعني لقينا كلمة عربية ما موجودة، احنا ما نستعملها، ولكن هي في المعاجم موجودة ضمنية ومستعملة منذ القدم. هذا اللي أقصد أنا بموضوع. دكتور عامر، لماذا الشمس مؤنثة والقمر مذكر؟ نعم، بالعكس ترى الشمس حتى احنا لا الشمس باللغة السريانية وكذا نستعملها المذكر والمؤنث، ترى مو مذكر. لا يعني القصد بس احنا نستعمل المذكر حتى طريقة جمعها، يعني نستعمل غير امور. استاذ ميخائيل، تطور بنية الكلمة. بالنسبة للاستاذ ميخائيل حقيقة يعني مداخلة رائعة، يعني كانت فيما يخص كثير من المفردات اللي موجودة حقيقة في اللغة، يمكن موجودة حتى احنا عندنا في لغتنا العربية كثير موجودة، هي مفردات يعني عريقة بالقدم، وكلها أنا دا أشوفها جذورها متقاربة متشابهة. اللي يدرس اللغة من خلال الدرس المقارن صدقوني إنه الكثير من الأمور تكون واضحة له. أنا هذا رأيي يعني حقيقة. أبدا أنا هسه بعملي أبد ما أسوي بحث إذا مو مقارن، بحث ما أسوي بلغة معينة نهائيا. وأحيانا كانوا يمكن دكتور عامر يجوني طلاب من قسم الآثار ببغداد يوقفوني يمي يقولوا لي احنا الله يرحمه دكتور عامر سليمان، يقولوا لي لا دكتور عامر سليمان قال ماكو فعل، مثلا الفعل الماضي في اللغة الأكادية هو يجي بحروف الأنيت بالبداية. أقول لهم غلط، شلون أنت كذا؟ أنت قلت لهم أنا دارس مقارنة مدارس، أنت ما تعرف. أنا بالنسبة لي من أدرس عندي 4 لغات تتشابه، تجيني لغة واحدة تختلف عن باقي اللغات، هذا مو صحيح. إذا أنا عندي قاعدة لغوية
القاعدة اللغوية تقول الفعل في الحالة المستمرة هو، وأيضا هو يشير لدكتور عامر الله يرحمه، وأحيانا يشير إلى الماضي. لا، شو هو الماضي؟ ليش يشير للماضي؟ هو أساس الماضي. أنت من تأخذ الفعل، أخذ الفعل على أساسه وبنيته وكيفية تصريفه وارتباطه بالضمائر، وأحيانا حتى يشير للضمير. ضمير اللي هو متصل بالاسم يقول هذا ضمير رفع. أنا ما عندي ضمير يتصل بالاسم يصير مرفوع، خطأ، مجرور. يعني من أدرس طلابي يمكن يدري جاك أيضا من ضمن الطلاب اللي درسناهم بالماجستير يعرف حاضر بهذا الموضوع. ما عندي أنا أخالف هذه القاعدة بصراحة، لأن اللي يدرس الدرس المقارنة تكون كثير من الأمور واضحة بالنسبة له. فحقيقة بالنسبة للغة السريانية عندنا أيضا أرخى يرحو أيضا هو تجي بمعنى الأهلة اللي هي يعني تجمع وتصير. حتى هنا أنا ذاكرة حقيقة موضوع البحث كثير به من المفردات، بس إحنا اختزلنا. أنا اختزلت الأمور في سبيل أن أوضح بعض العبارات بشكل مبسط لضيق الوقت، ويمكن ست حنان حتى تقول مداخلات ما نقدر نجاوب عليها. فالحقيقة البحث إن شاء الله ينشر. أنا بحقيقة أشير إلى هذا الموضوع، يا حبذا لو جميع البحوث اللي طرحت في هذا المؤتمر يعني تطبع وتنشر، لأنه ذو فائدة غنية للمؤتمر وللدراسة السريانية، سواء كانت بحوث مقارنة في لغة معينة. أنا أفضل أنه هذا يكون، وإن شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع. شكرا جزيلا، شكرا للمداخلات. شكرا ست حنان، آسف على الإطالة. شكرا دكتور. رابي يعقوب فاقد إجابة. الو تيست. بس دكتور عامر، شكرا جزيلا طبعا دكتور عدنان، دكتور عامر على المداخلات. بالنسبة للموضوع المقارنة بين اللهجة واللغة وتأصيل الكلمات، مو بس تقابل الكلمات أو تقابل المفردات، وإنما دلالة الكلمة في اللهجة ودلالة الكلمة في اللغة. فاني يعني ركزت على هذا الموضوع، موضوع الدلالة. يعني دلالة الكلمة في اللهجة العراقية إذا تشابهت مع دلالة السريانية الكلاسيكية ولم تتشابه مثلا مع دلالة الفصحى العربية، فاني دائما أقول أنه تأصيلها يأتي من هذا الجانب أو هذا الجانب. شكرا جزيلا. دكتور أحمد تفضل. بالبداية دكتور عدنان، عندك كان سؤال عن المترجمين، وهل أرسل المترجمون السريان أساليب حديثة بالترجمة يعني في وقتها؟ لا، سؤال دكتور عدنان عن المدارس الترجمية، مدرسة الترجمة، وهل أرسل المترجمون؟ في الحقيقة دكتور كانت هذه البدايات يعني في الحقيقة، وهي كتب نقلت من اليونانية إلى اللغة العربية، واعتياد يعني مثل ما تعرف حضرتك وأنت متخصص، احنا عندنا مصطلح نقول المترجم خائن. يعني هذا معروف، يعني انه المترجم خائن ما يقدر ينقل الصورة كما هي. لازم المترجم يكون عالم في الثقافتين، مو باللغتين، لازم يكون عالم في الثقافتين، في الثقافة التي ينقل منها والثقافة التي ينقل إليها. ففي الحقيقة يعني أكثر المترجمين كانوا يتصرفون بالترجمة، أو بعضهم كان يتبع أسلم ترجمة اللي احنا نسميها الترجمة الحرفية، يعني حرف بحرف، والبعض والبعض كان يعني يترجم ترجمة أدبية، لأن الترجمة في الحقيقة هي على أنواع. لكن هم بصراحة يعني كانوا أصحاب فضل، لأن نقلوا للحضارة العربية وللبيت الحكمة ما نسميه نحن المراجع أو أمهات الكتب في شتى مجالات المعرفة آنذاك، وبالأخص كان الطب، لأن كانت بصورة حقيقة مدينة بغداد تكثر فيها الأوبئة والأمراض آنذاك. أحب أيضا أشكر الأستاذ أكد عن ما ذكره في الأحداث التاريخية. في الحقيقة إحنا قصة مرض الخليفة هو في الحقيقة أبو جعفر المنصور وليس المأمون، الذي تعرض لألم في معدته، وكان قد جاء من مناطق حارة جافة وسكن في بغداد اللي كانت تمتاز بأجوائها الباردة خاصة في ليالي الشتاء، فكان يعاني من آلام في المعدة. وكانت المدارس السريانية موجودة يعني في الحقيقة، مو فقط مدرسة جندي سابور، كثير من المدارس يعني السريانية، وكان ديدنهم وكان طابعهم هو الحكمة والمعرفة والطب والأعشاب، فكانوا هم في الحقيقة أصحاب حضارة يعني، وأصحاب علم وأصحاب معرفة.
الدكتورة إطلال في الحقيقة ذكرت الفترة الملكية، يعني ما أعرف يعني حدود بحثي أني دكتورة تحدثت عن إسهامات السريان في نقل العلوم والمعارف إلى الحضارة العربية، وحقيقة ركزت على الفترة الأموية والعباسية، لكن إذا كنت تقصدين يعني في الفترة الملكية يعني في العصر الحديث يعني مثل مدرسة العقيدة يعني أو مدرسة كلية بغداد، يعني في الحقيقة كانوا يشتغلون كثير من رجال الدين والرهبان والقسان كانوا يعملون، وكانت اللغة بعض المدارس كانت تدرس بالفرنسي وبالألماني وبالإنجليزي بالإضافة للعربي، والكثير من علمائنا هم خريجين هذه المدارس، وكان الفضل أكيد للآباء والقسان في ذلك الوقت يعني. لكن أذكر أنه في الحقيقة المدارس مثل مدرسة نصيبين ومدرسة الرها يعني هم كانوا يعني أكيد يتحدثون اللغة السريانية، لأن اللغة السريانية في آنذاك كانت لغة دينية، لغة طقوس وطقس مسيحي، يعني كانت أيضا لغة دينية يتحدثون بها. لكن لغة البلد أكيد يعني اللي عايشين مثلا في الرها أكيد راح يحشون لغة ذلك البلد، أو اللي كانوا عايشين في جندي سابور أكيد راح يتحدثون الفارسية، أما في بيت الحكمة أكيد راح يتحدثون العربية. وأني أشكركم في الحقيقة. دكتور حيدر يقول لي كافي طولت، هو أكثر من عندي طول. شكرا جزيلا لكل الأساتذة الكرام المشاركين معنا في هذه الجلسة، واللي كانت طبعا الجلسة الأولى لليوم الثاني من المؤتمر. ناخذ استراحة مرة أخرى. أهلا بكم، والجلسة الثانية من المؤتمر الثاني للغة الآشورية في المركز الثقافي الآشوري. في هذه الجلسة أيضا لدينا 3 أساتذة كرام المتحدثين، 2 حاضران فعليا، والثالث عبر الأثير عبر الفضاء وعبر الزوم من تركيا. والجميل بها على يساري رابي ويليام هو بالأصل من منطقة نروى وريكان اللي هي شمال آشور. رابي كريم إينا من قلب بغداد، قلب آشور، نينوى. تتفق معايا مو؟ بغداد الكبيرة الرائعة راسن. وعدنا المحاضر الثالث اللي هو من تركيا أساسا، رابي دكتور يشار، نعم هو كردي ولا كردي أيضا، هو من تركيا عالي آشور. فكل واحد من مكان والكل يتحدثون عن مواضيع لها علاقة باللغة الآشورية. البداية راح تكون مع رابي ويليام تيودور، اللي هو تعذرني رابي ويليام راح أختصر مو نبذة، أنه هو رئيس المركز الثقافي الآشوري، ويبدو لي أنه هو كان في رحلة إلى أمريكا في الفترة الأخيرة. أنا فقط بادلت مع بعض الأفكار، يبدو لي أنه راجع نوعا ما متشائم للوضع اللي شافه هناك وكيف تسير أمور اللغة الآشورية في بلاد المهجر. مع الأسف هو بالحقيقة مو بس في بلاد المهجر، حتى في بلدان الأم هي نوعا ما. أتصور كان رابي روند أعطى البارحة المعايير أو التقسيمات اللي تتبعها اليونسكو في أي مرحلة هي لغتنا. فأستاذ ويليام موضوعه هو اللغة الآشورية وكيفية الحفاظ عليها. مثل ما قلت يبدو أنه التجربة اللي بقى خلالها شهر في أمريكا راح يعكسها على الموضوع، وزائدا الواقع الموجود حاليا. نبدي معاك رابي ويليام، وتعذرني أنا كنت واحد من ذول اللي متشدد جدا أنه نلتزم بالوقت، و15 دقيقة تعني 15 دقيقة، وأنا هسه شوية دا أطولها حتى تصير 12 إلا 5. معناتها أنت 12 و10 مكمل، إذا أنت ما مكمل أنا راح أكمل مكانك. تفضل رابي ويليام، الدور لحضرتك.
تمام. شكرا أبداً، جزيلاً حالة على حال حضوركم الكل. الكرام. شكرا جزيلا، صباح الخير، اسعدتم مساء جميعا. نتشرف بأساتذة الكرام القادمين من محافظات عراقنا العزيز. أنا موضوعي بتمجد يعني قبيا موضوع سب إذا خمني أنا ترابة بوصاية إلى بيرجو أمقد ليشانة ممزوم إلى بت لكسيقونة بت جزعة ليشانة بت مبدانوثة ليشانة الخيوثة يوميت موديلا تشعيتها يرتوثة موديلا ليشانة قا خذاومتها إن أنا من ديانو كله إلى وسية إلى جوهرة ليشانة أنا بحبك الدنا كله أو من دي إلى خمدي رابط إيمانة إلى خير توثم سوبيث الإيذاثن أنا قربت اشتاء البشنة بالزودة من يوم إلى مشختك ثوتاقو أثرت أوهاثن بذاتة أوهاثن إلى خكنزة رابة طيمانة وإتلخم عبدانوثة لا بس أختي خيوثة يوميت ديا أخ أمتن إن الكل دنيا إن لا هي مشختك ثوتة إن لا هي مشختة ليشانة لا هي مطور انت بو فصلتيله اديو يوم ليها غزة الدنيا تيذن طيث اللو بهرتيله سبب أوهاثن أثوالي خم عبدانوثة بكل شوي ديول بانا ديو بغزالة جو طب جو فلك جو شركة ديول بانا إن أو أوسية أو جزة أو مندي طيمانتي المسبية بيثاذن أخني قرق خامغلة إن أو مندي لا خامغلة كل أنا مندي أنتيق همزوم بدية كل أنا بوصاي خيمة بتاعته فيشي منشية وهي يوثن بالتلقى بتاعتك أنا بدلي تركيز الخملوة رابع أنا قايلة سبب بتمجد أنا أخبر صبايث رابع متشائمين ورابع بصداي من دوم لوا بلقت إديولا يعني أخو أثر أتلن هكما مقومات هكما من ديانة هالب يا شيلة بلقت خامغلة ليا من البرابة بلقت خامش النغلانة إن هاوي أهوالته سياسية شلية هاوخ أخدختي وخ أبدي بدنا أحوالته ممكن خامغلا إن أن أحوالته مدري خجاه تساري بيشي دختويلة داعش ومقام دانا بلاشة تري البوخا فعلت تري البطلاثة ومقام الندية بلاشة إتشي وبلاشة إيران وفرمانة اللي قوميات اللي بري بريش تمتن لا محالة براقي من أثرى وأب اللي شانوا ويرتوثا بتآزا إينا جو قالوتا بتمجد إلى خمندي رابا مصديانا يعني ليا ون رابا خا تريو بالط لا يبالغ خينه بتاث خيمه لها ولا الناشتة قد قال لي جاني أثوراي بتدخل من أنا نقيته لقد أخنن أخ كل شت آسيا أخ مردنة أخ ناشتي وخ برامة تتلن خيلة تتلن أنا مصايثة قرك أديو متوخلن هكما صورتي هكما باصرياتي قد بلغ غلي قد ما سخا مغلا أمتن خامغلا إثوثن إنا لا محالة براقلة قد ليون قرابة تفاصيل رابن ياون رابا مقدمات بدون دي خارج شبتون جو موضوع أغلي شانا إلى دختيل إذية تويلايث إلى نظام من الرموز الصوتية أو المكتوبة أو الليمات لشانا إلى همزمتها إلى هكما حركات إلى هكما حروف إلى هكما رمز قد إلى وسيلة تواصل برميتها بالناشة بريشا بالناشة خا بيثوثا خا أمتا خا مخنشا خاشة أسد إلى بلاغ قاودية إلى نظام تواصلي إلى نظام رمزي ونظام منظم وإلى ظاهرة اجتماعية سبب أخبرناش إذا احتمال إحنا مثلا أخديتي كل بكبيشة يخبولي شان مهمزوم برموي لغض هذا إلى خاصية أو قدرة إنسانية آله ورهي لا خمو هو ثقبرناش إلى بريش اللي من كل خيوات غلينا قد ماس الشاقل ياول مهمز من أخذ هذا لشانا وهيا يوثا إلي خاباثا إلي خامندي إلي خاشرشة واللغة والهوية إلى وجهان لعملة واحدة فهي ليست مجرد وسيلة للتواصل بل إلى وعاء الثقافة والتاريخ ودتري إلى أداة التفكير والتعبير ودطلع إلى رمز الانتماء والوحدة حماية من الذوبان أنا ملو أنا أخني خازخلي قال أخلي تشعيت دين بولي شان برام الله تيذا تشعيت دين حتى تختمودي لا دهي ماصم تخمنك دهي ماصم فرخ قدعت دين شولان يوم يدخل من تاج برغله إلى رمز بولي شان بذا لجان البقلاء الأخرى أنت وقت يؤثراي أي إلى هي يوثن لشان اللي بشواق لنا قد برام لجان الأخرى المني وق هر أول شان بشواق لنا قد أخرى قد لا فشرخ يمنت لشان يوم تالوق الله هي يوثن يوم تالوق الله وهي يوثن يوم تالوق الله بتلاقي له وكل أنا من ديانة أنا دخم أمتناية أخ عياذة ويبالي وتشعيته وهي يوثن كلها بتبيش تلقته كثير خمدي بت ليشان إن أثوراي مودي له إتلن ليشان أثوراي عتيقة وليشان أثوراي وسواداية سورة أديم همزة مخبدية إن أنا نخشان قد من عيقوت الدنا اليوم نقول رابع دنا تفاصيل سابق زين نقول مدخل دنا تريو مانا رابع بوصاي رابع دوراشة ويا اللي بدو من دي وممكن مع مدية بلقيت أثين هكما دوراشة هكما بقالة بالدواء فاليوم رابع قول تفاصيل إن أنا بتازن وذن تركيز للملوءة تين أنا مقبل له داخي بخامخ داخي أغني خامخ نطرح له
أو ليشانة. سبب أخذت مخزون مثلا تشعيت ليشانة ميكي لثيثا وداخل برية وداخل طورة ومد شغلات بالبرية قاودية يعني ليه ودنا تفاصيل رابا. إن آخر رابا نقيت قد خاميت ليشانة ومقروسته إلى خاميت الهيا يوثت أما أثرايا ويثوث دي. أخا قدية باسق تمارق تعتبر اللغة الآشورية عنصرا أساسيا من عناصر الهوية القومية الآشورية، فهي ليست مجرد وسيلة للتواصل بل هي وعاء للتاريخ والثقافة والتراث والقيم المشتركة التي تربط أفراد الشعب الآشوري. يعني أغنى أدية يوخ بنون الدائرة بنون الدائمتها تيو بقلالة جانا آشوراي بدولي شارين براملا أني بنون تمتدين مثلا أخا جو عراق ينجو إيران ينجو سوريا ينجو تركيا ينجو معروف شوبان بريشة يمنتي خبرخاشة بتفاقة بخطاتي مهمزون بدولي شانا مخزوة أتلن هكما روابط مشتركة هكما إيصورة هكما دغمة تيلي بشواق لقد أخنا ني دخل جانا إيو بنون الدايمتا فبتهتخ أنا نقيت لقد أخا ينجو قالوتا ينجو كل شوبتيلي أخنا نفلخ قد خامغلا أي إيثوثا وأي يرتوثا. أخ مدري اللغة الآشورية هي لغة الأمة الآشورية وهي وسيلة وغاية وهدف باعتبارها هوية وانتماء الأمة الآشورية لا يمكن تجاوزها بأي شكل من الأشكال من حياتنا كأبناء لهذه الأمة لنجاحها وازدهارها وتقدمها ورفع من شأنها بين الأمم. يعني أخ كل أمواتها تخبزها دي مثلا ليشانة تيلي بياشة رابا مطورة ترابا ليشانة هم قم خامثها بلك تشمدي لويوا أخذ خاصة خضروان شواوين دي كبير مطور من ليشانة خاصة ليشانة إنجليزية كتشة تب البايت مصطلحات ومن ديانة خاطب مثال يقول ليشانة أبخنا نسنقتها اديو يوم قودية أولما قودية دنيا تخبخها قاودية قرك أبخنا وذا خش خرابة قول ليشانة دين قد ماسخ جوجها عم تزونه وقت ليشانة ويرتوث لم تلقى خلا. هتخا هكما ممرة مخزولة قد كمينا أنا قايثة ليشانا جو خيوثة خابر سوبا ينخا خنشي ينخا أمتا ماري لنا أمت شو مسكي بأن اللغة ليست وسيلة للتواصل فقط بل وسيلة للتفكير حيث تشكل طريقة إدراكنا للعالم وليست فقط لنقل المعلومات. وغليتا بماري لجوزيف كونراد إن أردت أن تدمر أمة فأبدأ بتدمير لغتها. يعني زيك ما أي صورة خيلان إذ بين أمتا وبين ليشانا خمار إلى هيايوثا ليشانا إلى تشعيتها ليشانا إلى يرتوثا ليشانا إلى مبرميتها إلى إدراك إلى دخي أخني ماسخ خامخ دخي ماسخ فلخ دخي ماسخ مطورة رجانا دخي ماسخ مجوجخلة عم بتزونة تيخ بخياي كاودية فليشانا إلى رابا نقايا كدانت خا الدواوغ بيت ما خيلة خا أمتا قالك أزم منش اللي شان دي وبغزاي هو كم عبدانوث مثخت أنا البايت شن من يوم تيلم بلت ننوي وباول 35 وهالأدية كما خزواتي لإثي بريشت أمتن كما برمي لإثي بريشت أمتن طيثة ودانا بلقت لي شانا بياشي ومنشية إن أختي خمية وقو إيتا قو هكما أقلي ريقي هكما رباني هكما ناشت تثوالي إيصورة رابا قربايث لو من ديتي ما في الخيوانة إن أخ أمتا يعني خشام رابا خارقونا من دي ورابا يقو قنطة أب أدية إن لفل خلوا من دي إلى قودي عولما دي يختي بخيا قاودية إلى قو قنطة سب إلى أي عولما أي توتاوثة إلى براي قوم تدين إلى معودة قتل شان باشر وخرثها هي يوثن من شغلة مدري بمارلة طه حسين كاثاوة ومرنياية مصرايا بأن اللغة هي روح الأمة وعاملة ثقافتها وتاريخها. أبتم القوم الذي مراوالي أخ أمتا يعني أخ برسوبا إيمن تتلي قشمة برناشة أتلي روخة وأتلي قشمة إيمن تلا روخة برناشة بلاطة من قشمة برناشة مياثيلة أبخا إذ خاي صورة رابخ إلانا بين أمتا وليشانا إيمن ليشانا متلقخلة هموني يعني أمة من أمة براقة بتفرق أمتدين وإيمن دي ألثت باشمتلا يعني أنا قودايا قمت أنا جبريطة خيش الرابع شوبان أثروات أوروبا خيشة الأمريكي يعني إثوانا خسورة إنا بغزايا إلى جو قنطة بجواجة وأبخا جو أثرة إذ خاي صورة خقر بايثة بين ليشانا وبين أمتايثة وروخة أمتايثة يعني شعور القومي أبخا بغزايا إلى جودية أو لمدية جودنا إنترنت جودنا وسائل تواصل دية إذ قنطة ثرابة يعني بغزايا رابع على مدينة ديوم برخاقلة من شويلة أمتنايا من شويلة ليشاني بغزايا إيمنتي محمزومة بليشانة نخراي إلى خمردوثة إن أمردوثة أمديتي لبش خيلان أنا كسلي برسوفاتي خازنة إيمنت أنا اللي بن ليشاني جاني اللي بن مردوثي يظن تشعيتي يظن هيايوثي ودار اللي أنا بياشا مردنا قد ماصن مردوثي وليشاني وتشعيتي مخزنة قناشة مدري اللغة هي دم
دم الروح حيث تتدفق الأفكار كما يتدفق الدم في العروق. هل هتخزي كما أي صورة خيلان بين ليشانه ومتايوثة إلى أخدمتي التي تيازقوا فقط برناش إيمن دم لا أزل برناش بد مياثل وهتخ أب ليشانه وأب تخمنته إن لها ولا ليشانه لما صبر ما يخلق هذا لما صم طوره لما صقاره ليشان ناشخ لنا لما صار شغله يا ومخض هذا ومطوره رجالا وقد خمغ لإثوثا هرمدري ليشانه إلى مبيون خريطة إما الناش أزل خشوبة أثر نخراي قتلي ذي يشغل الخريطة من دي بيشتري لوسائل تواصل مخزون لن GPS وأنا من ديانه ناشا يا أخشكانه ليه خازه أب ليشانه إلى هتخ إما تيخ برخاش الخاطرة تليخ برامة ليشانة نخراي تليخ بداية مثلا برامة إنجليزيا ألمانيا سويديا خشوبة خلينا ناشا إلى مبالغ ويقوثه ليه مصايب برامله أب خلنا أخ أم تدين إما تأخنا ليشانه ليه برامله ليه ما صغير دخلت تشعيت من له وخديهم يوم بخزايا باصوي ورابا ناش الزيبان ولا بكتاب التشعيت دين وهم هيمون اللي يخمر أوبه والله فلان من دي هتخي وآخر يوم فلان أيا امتايوثم برقتله امبراطوري الاشوري برقتله واثوراي بريقله سبوغ مشموي لاني ليشانا ليه برامله ايمنت ليشانا قم قاره له قم ريبخله انا جانب قاره له تشعيتن جانب كثوره تشعيتن فادخل خروه رابا قربه بين دنت ريصيري اللي بخذ هذا مدري جان جاك روس بمارله اللغه هي اعظم اختراع للانسان وبتمجد هذا خيله إناشة ليه أمرخي خايو خشكة أبداني أكيد يوم تلا مري على خليق إلا برناشوثة هي واللي كنت خلقت خمدي قد جوجي وخايوة إنا دي تويل قم تهاويل خم أبدانو ثرابة كرة الخيوثة برناشة ناشم طور ولا بش خيلانة ولا بش قم ودلها سناي خيوثة دي إيمن تودل اختراع الكتابة إيمن ويلا اختراع الكتابة لشان مشورين مطور لشان بش الكثيوة هتخا اللغة الآشورية تعتبر حلقة وصل حيوية بالتاريخ والثقافة والهوية للشعب الآشوري وتكمن أهميتها في عدة جوانب. أخا مغزوي خا قديمايثة زرت بها وغبت مودي لأن قايثة لشان أثورايقة خيوثة دين أخ أمت دين. وتخا الحفاظ على الهوية الثقافية وحماية التراث. ودتري التعبير عن الذات. ودتلاثة تعزيز الوحدة والانتماء. ودأربعة الشعور بالانتماء. وتخمسة الحفاظ على الذاكرة التاريخية يعني إما تيخلي شان برام اللي هو خبارة بيدخل التشعيت بيدخل أخني دخل قارخ لو إذ خاي صورة بين دعوة ردياني وتشتب شغلنا دي وتشوى في مواجهة التحديات إن دخل خمارة إني شان قمي دخل دي قودي أولو متيوه قودنا بلم وقتله وتوتاوثه وشركة من ديانة لباسي متيري قوم بريش تمتن بيدولي شان بيدا بيمسخ مغلا إثوثا بيمسخ مغلا أمتايوثا ديان أحياء اللغة رابع أن قيتل قد أخنا بين مثخة كل شت آسة أبن دي تتل المدرسيات السريات أخذ اختمالا خانيش الدول وما دخلين وشت آسة خلين تيل بلاغة ليل أختي بس أخني قارة ما إن أخنا قرك باصة جو عمق التشعيته لشان المودي لم أبدان ذي مودي أنا من ديانتي لي طشي قرك مبلطخ الواجهة وبيشي بريسي قد باصوي دين قد يال دين عليه مدينتي الأديم يوم بقرايك ومدرسيات السريات باش مطوري لجانا باش خامل إيثوثي ولشانين أخا مري قرت آية بشوقنا من سبب آية أثوانا بتمجد دختمنا أنا البايتشن أثوانا خقرر رابم أبدان وثقة خميتت لشانا أبن تيوا خمية جو أقلي ريقة آيتها جو ناشي تيوا قربة آيتها أخا مترابوليط وأبسقوب وباطريرك وقاش وشماش وأنا إن أثوانا خمن دي رابع أنا قايتي للشويق إلا قد لشانا تيرهل ديم يوم خمية. باختصار اللغة الآشورية ليست مجرد وسيلة للتواصل بل هي جوهر الهوية الآشورية وذاكرتها التاريخية وعلامة وحدتها وانتمائها الحفاظ عليها وتعزيز استخدامها أمر حيوي لاستمرار وجود الشعب الآشوري ككيان ثقافي متميز. مدري أخا مخزويخ أهمية اللغة الآشورية للهوية القومية لشان مودي لما أبدانو ذي قاهيا يوثا امتانيتا إلى حاملة للتاريخ والتراث رمز للوحدة والانتماء وسيلة للتعبير الثقافي نقل المعرفة والقيم تمييز الهوية عن الآخرين يعني بولي شانا يبرشغل جانا أخنا من خامتل أمتغليته بولي شانا إذا بلقي ترابة من ديان دي خديتي خفصايا قوثرخ زينا رابة بوصايا أضرابة قربايثة بين مثلا لشانا أربايا ولشانا سريايا لشانا أشورايا يعني لشانا خلينا بريشة إنا بداية من ديانتي أخنا بلاش لجانتي بقلالي لشانا أول لشانا أشورايا مصاح جانا برشغل من أمواث خلينا كيفية الحفاظ على اللغة الآشورية أو إلى جوهرة أساس أو إلى أتخمنتين أنا بيذا تركيز الذي وقالك أخنا أخشت آسي كلنا قالك بلخ الله من دي أخا وأبقوا قالوتها يعني إذا من ديار إذ قربايثة بيني إنا مشار نخم قمايا إلى نقص قاونات خرطة بتوذن تركيز المعروة
في نطاق الأسرة والمجتمع أو جو بيثوثة وجو مغنشة. رابع أنا نقيت قد كد أنا أميناي تغنى مهمزوم بلشانا. خامني التحدث باللغة الآشورية في المنزل. يعني رابع أنا نقيت له بريشايد جو معروة قد أواهم مهمزمي بملونه. يعني دانتي لي برخاش الشولاني عادي خمتي رابك يعني له من نهراي بيشي مليصي بيشي مجبر سبلي ماسي بلخي لي ماسي معوريلا خيوثا يوميتا إنما مسمي بتليشان النهراء إن إيمنتي لبيثا جو بيثا. رابع أنا نقيت لبابو يم بنونه قد هاي بليشان يماي مهمزومة. ودتري إنشاء نوادي ومجموعات لغوية. يعني رابع أنا نقيت له أخدي مثلا أخ مردو تلاي تتلنا أخا قوثرات تتلنا خيادة يالوبي خيادة نشي صبرت سايمي وكاثاوي مسيرة يعني رابط اتحاد الأدباء والكتاب وشركة بيت سماخ وأنا فعاليات اجتماعية تتلنا أخا. أنا رابع أنا نقايل قد أخرن إيمن تاويلا مهاصم مهمزمي وقد هاي قربنا اللغة هذه قد تاويلا هتخ فعاليات هتخ خوفات هتخ من دياني قد خامغ ليشانا. وتطلع تنظيم فعاليات ثقافية واجتماعية باللغة الآشورية. يعني رابع أنا نقيت لقد تاويلا بين مسخة ومسخة هكما مثلا سفرة برقاية هكما فعاليات أمورية هكما نشاطات ثقافية اجتماعية ودخل مخذ مثلا هكما قاي سهرات أمسيات من ديانا أنا ودخل مخذ قد ما سقر بالنغلوظة هم زما بدوري شانا قد بايش خمية. استخدام اللغة الآشورية في المناسبات الدينية والاجتماعية. جو آية مثلا احتمال مناسبات دينية. رابع أنا نقيت لقد أميناي ثاي بليشان السورد مهمزومة وأبقو جو أنا قضايا اجتماعية إني لخلولة إني لسفرة إني لا خطفقتها إني لا رقم إنه ختازية إني لخشوبة كم ديتي له. رابع أنا نقيت لقد أخذنا وضع تركيز وهم أميناي ثاي مهمزومة بسورد. ودتري في مجال التعليم إنشاء مدارس أو فصول لتعليم باللغة الآشورية. احتمال أخا قوثرة لتن أو قثرة رابع إن أحوالته بيشي سرية بتاعت خدانا يعني ألثت باشمتي لقطرابة من ملبانة جو بيت مدرسيات سرياته بنوني نابول المدرسيات بلشانة نخراي ملو بالله. فبتاعت بركي تخدانا قرب أثيا لها ولن يالو فقط أزي قالي جو مدرسة السرياية وأي إلى خامن الله ثقوره. ودتري تطوير مناهج ومواد تعليمية حديثة. يعني استقتل أخطوار الزونة قالك إحنا مناهج ديني بيشي مطورة بيشي ويذا شغلها بقاوي قد آثين برموي قد ما تغلوني شيء إحنا البيت ما تغلدية. تدريب معلمين متخصصين في اللغة الآشورية. استقتل بين مسخة هاوي دريات بليشانة يما قد ناشم ملبي قد ماصي يعني هاي بيشي ملبانة جو مدرسياته جو شوبانة. دمج اللغة الآشورية في المناهج الدراسية. رابع أنا نقيت له أي بريشات أو أنقذ إلى معرو رابع أنا نقايل جو كل أثرة تتلن شوبانة قالك أول إشانة بايش مولا جو هاوي دراسة الساية جو مناهج تعليمية جو دن شوبانة قد هاوي أمينوثة مهمزمته بدول إشانة. استخدام التكنولوجيا في تعليم اللغة. رابع أنا نقيت له ديو بغزايا جو كل الموبايل ولا بشتديش قلت له بشوبة رابع توقانه. رابع أنا نقيت له أي أوت لشان السور درياته جو يوتيوب جو تيك توك جو رابع شوبانه أخنا مصلح حكمة خرزة تايم همزومة بتلشان أثورا دخدنا رابي داو تيدو لخي وأثورا جو بريس خزو بريس قالت أشر إمام زمي وأثورا حكمة خرزة. رابع أنا قايد داخل من لبتت لشانه أنا سنقت له دخدنا خرزة ودخلي ومصلح جو وسائل تواصل تأمنون أنت تيلي جو ودر يعني جو كل شوبتي لقط ماس شاقل وقال وهمزم ليبه بدينا من ديانه. نقص علينا إلى في مجال الإعلام والثقافة. رابع أنا نقيت لقد في إنتاج محتوى إعلامي باللغة الآشورية. يعني قرك هاولن سبرزوني سبريومي وأنا قنوات إعلامية بريشة. دعم الفنانين والمبدعين الذين ينتجون أعمالا باللغة الآشورية. رابي ميخائيل والحقوذي بخالة رابهم زمنه إيطالي لياول فأنا خلشي تودن تسرق أودية. ترجمة أعمال الأدبية والفنية إلى اللغة الآشورية. استخدام اللغة الآشورية في وسائل التواصل الاجتماعي. احتمال دي وسائل التواصل الاجتماعي إلى أمندي تخمنت كلن قمشاق الله جو داي قرق رابع اخري وضع تركيز هاولا هتا خرزين بصالة جو وسائل تواصل قد هاو امينوثة واستمرار قد انيا لدين ناشدين تلالي مخبانت لشانتي لرخت ليلم صايم طايا اللي قد ما آثي المدرشات ما بيدنا وسائل تواصل وقاري وليبي لشانة دي. توثيق التراث اللغوي والثقافي. أبا يا رابع أنا نقيت لقد أخني يرتوث دين موثقها لو كتوغلا بلشانة ديما. وتأربا إلى جهود المؤسسات والمنظمات. قالك دعم المنظمات والمؤسسات التي تعمل على حفظ اللغة الآشورية. يعني مثلا أتلا المنظمات يونسكو منظمات عالمية قالك أخنا الشغلة ياهو من دنا قد أمينايت سنديلا مهيرين إيمنت لها ولمصيثة قد خامغ الأول شانا. إقامة المؤتمرات والندوات وورش العمل حول اللغة الآشورية مثلا دخدولوا ماذا. رابع أنا نقيت له قالك كل شت أسدين هاولي هتخ من ديار بأمينوثة بين مضخة ومضخة. التواصل مع الحكومات والجهات المعنية. قالك شغلة ياهو من سلطان من دون أثرواتات يفلاها قاوي قد سنديلا قد ما سخامل لشانديا.
التعاون مع المنظمات الدولية، إضراب منظمات دولية إلى ناشاية يبيت سندي المواثة زولة أنا مواثة إلى بخياجو قنطة قرك إحنا شغلة يا منه قد سندي قد هاولا ما صح أنا نقصد متخلينا قد هاوي ريشاي قامت ليشانا ويرتوثا. وتخمشة تعزيز الوعي والانتماء القومي رابي أي بتوثنا أخلينا نجي إلى قرب الدنيا بس أو نقصي تعزيز الوعي بأهمية اللغة كهوية ثقافية أو نقصة رابع أنا قايلة يعني أخ جو أثرب خزاي خمارة إلى رابع بجواجة جو إلى خمدي رابع خطر رابع جو قنطة بجواجة إن جو معروة على تتباشم تلا قد أمرنا أو مدي براقلة مريشت بهيا يوث أمتانيت رابع أنا قايتلا إيمن تهاولا إير أشتا بخامغ ليشانا إيمن تيدخل ليشانا بتخامغ لهيا يوثن فأنا من دي أنا جو معروة إلى رابع أتخا برخاق أو إلى رابع جو خطر. خرس الشعور بالانتماء والاعتزاز باللغة. وثلاثة تشجيع البحث العلمي في اللغة الآشورية وتاريخها. أبنا رابا باصوا رابا كاثاو إتلن إيمنتينا بثاب بيت بصمي خكثاوة طبعي لي وثيلة قرك أنا شت آست ماسة تتلن هتخم صياثة قرك سندخلي. كيف رابي بس أوكي ده بياشة خلنا شغلنا بتودر عادي هذا نفس الداني مرتا أوكي بس مرابا شكرا لكم. تودي رابي ويليام تيودور قا تخمنياثوخ وطنانوخ قا خميتة للشانة. شكرا للأستاذ ويليام تيودور رئيس المركز الثقافي الآشوري اللي باختصار تحدث عن اللغة الآشورية باعتبارها هوية وروح وليس فقط أداة للتواصل ومن ثم أعطى جملة أفكار ومقترحات عن أهمية الحفاظ على اللغة وتطويرها وهم أهم الوسائل المطلوبة لذلك. شكرا جزيلا مرة أخرى رابي ويليام. من رابي ويليام دمر من أعلى قربيا اشتأرخ البغدادي. ننتقل إلى المتحدث الثاني اللي هو الأستاذ الخلوق جدا. أني رابي كريم أعرفه من زمان في بغداد فعلا هو خلوق. رابي كريم بولس إينا من مدينة بغداد شاعر وقاص بالأصل بكالوريوس آداب في الجغرافيا عضو اتحاد الأدباء والكتاب العراقيين عضو اتحاد الأدباء والكتاب السريان مدرس متقاعد هنيالك متقاعد عضو نقابة المعلمين في نينوى عضو نقابة صحفي كردستان له عدة مجاميع شعرية مطبوعة ومسرحية وقصة ودراسات نقدية شارك في عدة مهرجانات. أما اليوم فهو يتحدث عن موضوع تحت عنوان أثر الزمان والمكان في قصص السريان يعني أسورة خلب كربت. شكرا جزيلا. تفضل رابي. كريم. أسعدتم صباحا الحضور الكريم. أشكر اللجنة التحضيرية في المركز الثقافي الآشوري لإتاحته الفرصة أو دعوتها لي للمشاركة في بحث عنوانه أثر الزمان والمكان في قصص السريان. البحث يتكون من المقدمة ونشأة القصة السريانية وتطورها وكذلك حقيقة الزمان والمكان وتأثير الزمكانية على قصص السريان مع المصادر. طبعا ملخص لأنه الوقت محدد فراح أقرأ الملخص. يكتسب الأدب هويته القومية مما يعتمد عليه من لغة ويتمثل من نماذج ويترجم إلى أوضاع ويصور من ملامح البيئة التي يوجد فيها. وبقدر ما يكون الأدب أصيلاً واعياً بقدر ما تنفرد به بيئته وتتعدد أرضه وطبوغرافيته وتاريخه مساراً ومنجزاً حضاريين بقدر ما تكون رسالة الأمة إلى غيرها من الأمم ونافذة تطل الأمم الأخرى على موجود هذه الأمة ووعيها الاجتماعي ودورها الحضاري. فليس بدعاً إذ تقرأ اليوم في ديكنز ما كانت عليه إنجلترا في القرن التاسع عشر ومدينتها الصناعية العتيدة وبلزاك وما كانت عليه فرنسا في ذلك القرن وفي الروائيين الروس وما كانت عليه روسيا في أواخر القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين. هذه الآثار وغيرها ترفع سمة الإبداع وتخلق انتماء للأمة ذا منحى إنساني يضعه في مقدمة الآثار الإنسانية الخالدة
في الأدب مثل ملحمة قلقامش، مراثي أور، مزامير التوراة، ملاحم اليونان والرومان، تراجيديات شكسبير، كوميديات مولير، ورواية الساقطون للكاتب الروسي ماكسيم غوركي، وديسكوفسكي الجريمة والعقاب، وأن كرانينا لليو تولستوي الروسي، وغوتيه الألماني بكتابه آلام فارتر. وعلى سبيل المثال مؤلف قصص لألف ليلة وليلة عندما كتب قال: كان في زمن الدولة الساسانية وفي بلاد الهند والسند والصين، وأغلب القصص هي حول الملوك وزوجاتهم وحاشيتهم وعبيدهم، وعن حيوانات خرافية وعن الجن والعفاريت، لكن القاص لم يذكر اسمه ولم يظهر حتى يومنا هذا. والسبب في ذلك يكمن للسلطة التي كانت تحكم في ذلك الزمان، كظهور أفراهات السرياني زمن الدولة الفارسية، كان كاتبا سريانيا وله كتاب بعنوان البراهين، وظهور مار أفرام السرياني النصيبيني، وكلاهما عاشا في القرن الرابع الميلادي. ومار أفرام طبعا كان مهتم بالمزامير والمدارج. الحقيقة الزمكانية للقصة هي كل ما يتصل بوسطها الطبيعي وبأخلاق الشخصيات وشمائلهم وأساليبهم في الحياة. الكاتب يستعين في رسم بيئته أو بيئة قصته بالوسائل نفسها التي يستعين بها في سرد الحوادث أو رسم الشخصيات، وهو يلتقطها كما يلتقط هذه بالملاحظة والمشاهدة أو من خلال قراءاته الخاصة، أو ينسجها بخياله على ما يلتقطه من تجاربه في الحياة. والقصة السريانية من الآداب السريانية التي ورثها الإنسان الرافدين من أجداده القدماء الآشوريون والبابليون، وقبلهم السومريون والأكاديون. عن طريق هذه الحكايات الشفهية والتراث الشعبي وتطور القصة السريانية أخذ طابعا دينيا بعد القرون الأولى المسيحية، وقسم منها اتصل بالمرحلة الأولى التبشيرية للدين المسيحي في الرها، كما هو الحال في سيرة مار أدي وقصة منديل المسيح له المجد والملك أبجر. فمر تطور القصة إلى قسمين: الأول يتضمن قبل انتشار المسيحية، والثاني بعد انتشار المسيحية. ومن أبرز تلك النماذج قصص ومقطوعات أدبية، منها فيضان نهر ديسان، خطاب مرة بن سرابيون، حكم وأمثال، وقصة حياة أحيقار، وكتابات حدياب الحراني. إن أقدم نصوص القصص السريانية إطلاقا والتي لا مجال للشك فيها أحيقار، كاتب الملك الأشوري سنحاريب وابنه أسرحدون، وحامل أختامه سجلها بخط آرامي على 11 ورقة من البردي عثر عليها سنة 1908 في جزيرة الفيلة قرب أسوان، وهي ترقى إلى القرن الخامس قبل الميلاد. وهناك قصص أقدم من هذا التاريخ مثل قصة الخليقة والفردوس، وقصة الإنسان الأول، وقصة الطوفان، وقصة تمرد الشيطان، وقصة الملك أطنى ملك كيش الذي نقل إلى السماء على أجنحة النسر. واستفادت البشرية من هذه القصص في تكوين المعرفة والحكمة منذ الأزمنة السابقة واللاحقة. أما قصة قلقامش التي كتبت في 1000 الرابع قبل الميلاد فلا أثرها في المعاني الإنسانية، وأصبح بطلها أنكيدو رمزا لقوة الإنسان وعظمته وتقرير مصيره ثم كفاحه من أجل البقاء والخلود، وبذلك أصبحت مصدر الحكمة والمعرفة. وهناك قصص نشأت أساسا في الرها مثل مغارة الكنوس ويوسف الصديق، وانتشرت في الغرب عن طريق اليونانيين واللاتين مثل قصة أليكسيوس، وقصة شفاء قسطنطين من داء البرص، وقصة أهل الكهف، وقصة برلام يوسف، وقصص أخرى دخلت إلى السريانية عن طريق يونان كالألياذة والأوديسيا للشاعر الضرير هوميروس، أو كالشاهنامة الفيروزي، وهي ملحمة طبعا بالنسبة للأوديسيا والألياذة هي ملحمة عن حروب طروادة. وقصة اكتشاف الصليب سنة 312 ميلادية من قبل الملكة هيلانا. دخل الأدب السرياني مرحلة الخمول والهبوط لأسباب سياسية بعد غزو المغول والتتر لبلاد النهرين، ويظهر أثر الزمكانية على القصاصين السريان في الإطار الزمني في القصة. فبواسطة الزمن تتوضح الحركة ويتم إظهار الأحداث واتصال بعضها ببعض بغير لبس ولا غموض، حيث كان الكاتب السرياني يصور نقل الحوادث المستحدثة من واقع الحياة أو المخيلة بعد أن ينسق في جزئياتها المختلفة ويعمل فيها فنه وإبداعه لتأتي القصة نابضة بالحركة والحياة. والحركة في العمل القصصي تقوم على نقطة ابتداء ونقطة انتهاء، وغالبا نقطة البداية تختلف عن نقطة النهاية. وأن الحديث عن المكان غير موشى بزمان أمر يرفضه العمل الذاتي ذاته باعتباره كلا لا يقبل التجزئة والتشريح.
وهذا ما شغل القاص السرياني برصد المكان باعتباره مؤثرا فكريا يلعب دورا فاعلا في تشكيل الذاكرة الجماعية للمنتمين إليه، وغني برصد تجلياته في فضاء السرد وموقف شخوصه منه استجابة أو تمردا أو خنوعا. وقد اخترت قصة من قصص الشاعر والقاص الآشوري دكتور روبن بيت شموئيل عن مجموعته أحلام تبحث عن رأس، وقصة الرفش كنموذج لبحثي وترجمتي من اللغة السريانية الشرقية إلى العربية. بطل القصة هو أبروهوم. وختاما لذلك فإن سمة الإبداع تخلق انتماء للأمة، هذا ذا منحى إنساني، وهذا ما عرفناه من خلال كتب السير وما يعرض من حوادث. والقاص السرياني يتأثر بالإطار الزمني ووقع مكان الحدث، ويستمد الألفاظ الجزلة من الشعر السرياني وما كتب في البيئة الاجتماعية والطبيعة والحكايات الشفهية والتراث الشعبي، وما ظهر من قصص قديمة في أسفار العهد القديم، وما زالت آثار آباؤنا وأجدادنا السريان تشهد الحذر القصصي من خلال ديناميكية الزمان والمكان. فالزمان يحدد الفترة الزمنية التي تدور فيها أحداث القصة، سواء كانت ماضية أو حاضرة أو مستقبلية، ومن خلال الزمان تتشكل تسلسل الأحداث وتطورها، حيث يحدد متى تبدأ ومتى تنتهي وما هي الفترة الزمنية التي تفصل بينهما. ويشمل الزمن التاريخي مثلا زمن الحرب العالمية الأولى، وأيضا يشمل الزمن السردي هو زمن الأحداث كما تروى في الرواية، ويكون خطيا أو دائريا أو متشعبا. وكذلك الزمن النفسي هو الزمن الذي يحس به الشخصيات، وقد يختلف الزمن السردي عن ذلك. أما المكان هو الفضاء الذي تدور فيه أحداث الرواية، يشمل المكان الجغرافي، مثال يعني مدينة القاهرة أو مثلا قرية نائية. كذلك عندنا المكان الاجتماعي مثل الطبقة الاجتماعية، الطبقة الارستقراطية أو غيرها التي تنتمي إليها الشخصيات. المكان النفسي أيضا له دور الذي تشعر به الشخصيات في الرواية، وقد يكون مكانا داخليا أو خارجيا، يعني مثلا محتمل تكون الشخصيات داخل باطن الأرض جن أو تحركات معينة أو خارج بالفضاء وإلى آخره. وتظهر براعة الكاتب في استخدامه الزمان والمكان لخلق جو من السحر والواقعية للقارئ. شكرا جزيلا. تودي رابي كريم وفعلناتي يعني كم يوتلن 5 دقيقة تود بسيمة هو كريم فعلا. ودي تدريب بس مجان خطوة كله أودي وتدريب أنا خامن ناشة يعني ضبط إخواله. شكرا رابي كريم اللي تحدث عن موضوع القصة وأهميتها بصراحة. لربما هذا واحد من الجوانب اللي نحتاجها في أدبنا، لأنه بشكل ما جانب ضعيف إلى أسبابه، بس مع ذلك شكرا جزيلا مرة أخرى رابي كريم على التزامك بالوقت وموضوعك. الآن والمحاضر الثالث ننتقل إلى الأستاذ الدكتور عبر الزوم دكتور يشار كابلان اللي هو من جامعة هكاري أو أكاري، والدكتور يشار حاصل على ماجستير من جامعة يوزنجيل في يوان، دكتوراه من جامعة أنقرة، وكانت الأطروحة موسومة عملية ترسيخ المعتقدات والممارسات الأساسية للكنيسة النسطورية بين القرنين السادس والثالث عشر الميلادي. حاليا دكتور يشار يعمل كبروفيسور في قسم تاريخ الأديان جامعة هكاري. جنابي دكتور اگر توی حاضری گلمه تا 15 دقیقه هی دشي دسبك قالك ممنون. كرمك سيدة. شكرا. أحييكم أولا أيها الحضور الكرام. أشكر كل من ساهم في تنظيم هذا المؤتمر. أعتذر عن عدم تمكني من حضور المؤتمر اليوم. سيكون مؤتمري بعنوان النصوص الكردية والسريانية في البارشونية. سأقدمها باللغة الكردية. أعتذر عن هذا. بشي سپاسیه ما سمپوزیوم و مؤتمر آماده کردیم. مدوید به دردا بکردی بحث پیوندین کرد و آشوران جعالی ادبیات نویس و خواندنی بکم.
از لحکاری دمینم حکاری جهتی قدیمی برای المین مسیحی آشوریه و مگلک حز کر از بخوشی بشتار ببم مؤتمری ولی مقابل امکان من چه نبود. پیشی مدوید از بکرتی بحث پیوا گارشونی بکم. پیوا گارشونی پیوا که سوریانی آرامیا قدیمه بس وکی تریم جبو بيتش تتبكار إينان أو متن كو بألفابيا سورياني وتتنويسين بل بزمان بيان جارات دسبي كي بصالة 1154 دا تفسير كا ربولا در كنار ويدا جملة كا قارشوني عربي هاتية ديتن وبشتهم كي أف عادة نويسينا قارشوني سالا 14 و 15 وی بتر بلافتر و زیدتر بویم. گلک زمانم به الفابیا سوریانی هاتیه نویسین وکی ارمنی وکی عربی گلک زیده کردی و ترکی و مالایی و گلک زمانندی به الفابیا سوریانی هم به هاتنه نویسین. جبر کو کرد و مسیحی آنجی آشوری 2000-3000 سالان زیدتر دورکی دادشین و جیرانن اکودونه گلک پیوندین خورد دنابرا واندا درست بونه. اب پیوندین سرکشی ین چاندی و هنری ادبی و فولکلوری درست بونه. متن کردی کو با الفابیا سوریانی هاتنه نویسین. چاوی متن دین عربی کیمن. لبلی دیسا اول نشانه هنده کن دیگه کبنتا متن کردی یم به گرشونی هاتنه نویسین اولی نشان آوی چندیه کن کردان و مسیحیان آشورین مسیحی جیناری و پیوندی کافرت و کبناره دیگه اکده هبویه متن گرشونی کردی که هاتنه نویسین بدو نویسین سوریانی هاتنه نویسین ایک مانهایا ایک جیاسرتا یعنی چوان کو کنیسا شرقی و کنیسا غربی سوریانیان دو نویسن جهب دو جدا هبونه جوان هر دو نویسانشی نویسن گرشونین کردی هاتنه نویسن اگر ام کردی بحثیوان بگن کانی چه بواران دا چه واران دا او نویس هاتنه نویسن ام گلک وارنشی اکو دو جدا دیم جوکی چوان وکی کده گوتن حکمتی هاتنه نویسین دورختا و قول هاتنه نویسین لیتورژی و آیین متن گرشونی کردی هاتنه نویسین ین انجیل و تورات متن گرشونی هاتنه نویسین و هر وسطا ریزمان و گرامر کردی وکی تو راسماملا گرشونی هاتیه نویسین جبلی وانه جدی سا گلک نویسن دربار استران و فولکلورا کردی دا به گرشونی هاتنه نویسین به کردی مدبت از وانه وکی نشان چند دکانشی بدمه ناسین ای کمین نویسا کو کردی گرشونی هاتیه نویسین یا بردسته ما و ام پید زانین یا ما فریون باسلیوزی ترعبدین اکو او بخواد بنابرا سال 1607 و 1740 دام وکی مافریون لدورا ترعبدینی السرکار بوم اوی دورخت آنجی قولک دریش هیا بناوی لاوشت تناسین معروف و مشهوره ای کمین نمونه گرشونیا کردی کویا بردستیمه اوه بجا وانا مدوید پیشی بابت دابش بکم کانی لسرچه هاتنه نویسین یا اولی لسر زمان و ریزمانی کردی گلک متن و نصوص گرشونی هاتنه نویسین یا اولی توراس ماملایک و جعالی عبدالاحد القوشی با هاتیه نویسین تقریبا سال 1888 ده هاتیه نویسین اوه گرامر و ریزمان که گلک برفره و پیشکفتیه کن دربار داناسین زمانی کردی چوانی زمانی کردی و فرهنگ زمانی کردی دا آگاهی این گلک علاقیمت بدتن اف کتاب اگر از خلط نبن بگاوه جبوت چاپی تیتا آماده کرن امش دبنده بین حتی تیتا آماده کرن جبلیوه
gelek ferheng hene, قاموس هنا قاموسين آرامی و کردی و دیگل عربی خصوصا به دووکا صورت آنشی فلهیا در دور القوشی و تیتا آخفتن اولا طایبتی جعالی ادوار شاب و بحاطنه فهم کرن و فرهنگ دیسا علا قیمتن کو دبرا عنکاوا و بادینان حکاری و القوشی چارچوبا بده بریدا فرهنگ سازیه که آماده کرد جبلی به گلک متن کردین ادبی یعنی آیید ادبیات کلاسیک یا کردی جه الفابیا سوریانی و گرشونی و هاتنا نویسین بو نمونه امشین بیجین مموزین احمد خانی به گرشونی هاتیه نویسین که اوش جعالی ادوار شاو و هاتنا پاراستن و نویسین و قید کرن بیسا ادوار شاو وانده اکستران فولکلوریک وانده تیروک خصوصا جعالی یرمیا شامیری انکاوایی و بحاری کاریا و کریه افتشتنه جدیسا به گرشونی هاتنا نویسین جبلی به هنک دعایم کو به دیره دا وقتی دیگل آیین او هاریستیانشی هلکفتن جدا جدا تینا خواندن دعا و ممرا و افتشی دیسا به گرشونی هاتنا نویسین خصوصا سوریانیا روش آوای یا شرقی دبرا ترعابدینی دا کتاب آنافوری یا دیونیوس بارسالیبی دوی آنافوری دا هنگ دعای کردی جهاتنا نویسین به الفابیا سوریانی و هر وسا شعرکا یعقوب سرودی ورگراندیه به کردی و اوش دیسا به کرشونی و هاتیه نویسین و جبلی بیشی خصوصا دبرا ترعابدینی چه استنصاف هاتو بیده کرن آنجی هش دفکی بیتا پاراستن gelek da'ayên ku bi Kurdî têne kirin di derê da ev jî dîsa hatine qeyd kirin û tomar kirin. Babetek diye gelek balkêş derbarê metnên an jî nastên Encîlê yên ku wergerandine bi zimanê Kurdî û bi gerşûnî hatine nivîsîn hene. Ev jî xusûsan Yusuf Akrevî, Yusufê Akrevî ku ruhbanekî qeşeyekê devera Akrê سال 1855 دا هنک بابتن انجیل ورگراندنه به کردی و به گرشونی نویسینه و هر واسه هنک درختای گرشین سوریانی جی ورگراندنه کردی و به گرشونی نویسینه اوش نمونه گلک بالکش و علاقیمتن پس بابتش همیان برفرهتر کو به گرشونی هاتنه نویسین درختانه درختا tam mukabili beyt anji kavlen kurdi diket gelek vegeranın direş dini sen yem bi kurdi bin anji yem bi Suryani bin hatına amada kirin bu henek durakta bu kurdi bu hatına dres kirin durakta meşhur ya kubeli nehme bahsleri kirin ya mafilyon Basilyos bu bas jibili ve Davud Barzanîşî çend helbest an jî dorexta bixwe nivîsîne û bi Kurdî nivîsîne û bi gerşûnî dalav bûne hatine çapkirin jî. Evene jî dîsa her nîşana Kurdbûna peywendiyên Kurdan û Mesîhiyan ji alî û nahiyên cuda cuda ve îşaret û zanînên baş veteme. Ji bilî vê xusûsan devera Turabdînê نویسین آنجی متن گرشونی کردی گلک برفرهتر و زیدترن تایبتی دو سالا بیستان دا سال 1945 دا گلک سرهاتی و قول آنجی دورختان و شفاهی تینه بگیرن جعالی هنک قشه و راهیبان به زمان گرشونی دیسا هاتنه نویسین جوانا مثلا قول مسيح هيا وسرحاتي عيسى مسيح وهر سي ماغوين ايراني دكتن بحث ريفينجيا وان هاتنا وان يا قدسي لدستيرا عيسى مسيح وبيدا كرنا عيسى ومريم
اوی سرحاتی به کردی ود گلیدن و وگیران کاتریشه و اوی گلک به کیف خوشی دنابا مسیحی تور عابدین دا هیت وگیران هر وسا قصة يوسف د ناب مسيحيا تور عابدين دا هيت وگیران و اوش بگرشونی هاتیه نویسین اوش سرحاتیه یوسف و براینوه و ببختی آلوی هاتیه کرن به هوای که هلبستی شعیکی بد بشن جبلی به دیسا سرحاتیه دی هیا درباری صلباندن مسیح خدا اوش دیسا بگرشونی هاتیه نویسین و بکردی تیتا گودن گلک بلاوه بنا مسیحیین مین تور عابدین دا ده هلکفتان دا مناسبتان دا بدنگ و سلیقه کاملود تیتا خواندن جبلی به قافی جمجمو اوشی سرحاتیه که کو عیسی مسیح یک قراله کی قدیمی مره او دیسا بد جینید احیاد کتر و کتر سربیان و او کس بحث احوال جنت و جهنم دا آگاهی هم ده عیسی مسیح و حوارین من نمونه به بس تا 5 دقیقه من دبزانی باشه سرچاوان نمونه این کردی داشت یعنی متن ایزدیا داشت یعنی مسلمان داشت یعنی هر وسای مسیحیانی جی افرنگه هنه اوش دیسا نشانه که او پیوندیا کردان و مسیحیان جوه کردتر و کبنتر و پر آلیتره یا کوه گاوه ام تخمین دکن و گلک سرحاتین مسیحیان هاتنه نام کردان دا و گلک سرحاتین کردان جی به شکل که در باز بونه نام مسیحیان دا نشانا به چنده دادن بس متن گرشونی ام بشین بشین زیده تر در دورا القوش و بهدینان و عنکا و دا بربلافن و هر بسا منطقه و دبرا تور عابدین گلک بلافن بس مخابن ام به ترادیسیون دناوا مسیحی بین حکاریه دا زیده نابینیم جبر کو متن عاید مسیحی حکاری آشوری حکاری دبورینا زمان دا گلک شوتاندن و سوتن سردهات ممکنه که اگر متن گرشونی کردی حبنشی او نگهشت بنا روشاما آنجی هات بنا شوتاندن و داری دامده بیتن از هنک تصویرین متن گرشونی پیشکشی حوالا بکم اگر دیار ببیتن و داری از دهن در کام بکم کانه دی چوا بله درست اما بس وینه و داری دا هندک متن گرشونی هنه وکی هند بینن اول میشه تور عابدین ورگرد شکار بیاد آخ بیست ورگرد وینه وکه وینه دیار ناکتن وکه open the image tamam از نه open ببوره من وینه دای سر دیار ناکتن دیسا نه بچی که بس وکه وینه وکه باشتر وکم نه هتی بسر آنه نه دیار بو آنه نه دیار نبویه وکه دکتور وکه سر لیده بلا وکت open the image دکتور بقیه که از دینه دیسا وکیم نه دبل کلیک سر لیده دیوه بی دکتور یک دقیقه شیر هر سر شیر نه دیار کرد اوکی بله ببور عفوا درست و آلوزی هذا رسمكي جه مدكي جرشونية كومشيكا بيال أكتيز بقى بنتقاد تور عابديني مدك درباري وان دورختان كردي دا بحثي واتشتاد جاتن وجبلي واجي هناك مد ديجي هنا كوي جرس بكردي أباجي ديالت كت عنا يتوزن
هاتون كرا واوي إيكيا هر یکی از دیونها دیسا گرمه و یکی دیوه کم اگر چی بیتن عفوا اوه یکی دیسا در متن کی گرشونیه درباره لاویش دا کلام لاویش دا کردی هاتی نویسین و که هم ببینه هر وسط دیسا یکی دیشی بکردی بحث اویدیا داوود بارزانی اوه بکه داوود بارزانی اوشی شعرکا دو شعرین و دو رختاین و بخانک و بکردی هاتنا نویسین او هر دو کنه هاتنا ترانسکریبه کرن و به انگلیزی هاتنا وشاندن شعرك شيء أبيا وهروسا شعرك دي شيء أبيا أبو شعر منا تشتيك ومدبت أزلو بيجم أبيا كو پیوندید کردان و مسیحیان آشوری پیوندین گلک جبناره و کورن دویدن ام آلی اولایان تاریخ آفای حفار یم باشی یم چاکی یم پیوندین قدیمی در بیخین و نشانه ایک بدین و هیوی دارم اب داخاز مجه همه جهبین وکی دی ماهی مدویدن از بیشم سپاسید که با هوا با گهداری هوا و سرکفتنید خازم با مؤتمره همی زور سپاس ينقلك ممنون بو جنابي دكتور يشار. شكرا جزيلا للدكتور يشار لمشاركته. وكان الحديث عن بعض النصوص القرشونية بالكردية أو الآشورية اللي تعكس طبيعة العلاقات في هذه المنطقة سواء بين الآشوريين والأكراد أو بين بقية الأقوام. نعتذر عن الخلل الفني اللي هو له علاقة بموضوع الترجمة، لربما الغالبية من الأخوة القادمين من بقية المحافظات لا يجدون الكردية، بس عندنا ناس من دهوك سواء آشوريين يجدون الكردية، وعندنا دكتورة جيار وجماعتها أساسا هم فمن تنين. أنا شخصيا حاولت على الأقل قريت، بس العنوان كان مكتوب بالسرياني، الباقي أحرف آشورية سريانية بس الكلام كردي. قوهي خوب دني الإنجيلة طورة أنبياء شريف وراح بيها، كلمات كانت كردية بس الخط قرشوني. جارك ديش قالك ممنون بو جنابي دكتور. اختدمنا بالضبط التايتل كان اي يعني هو الباقي كله بكلام كردي والخط قرشوني. شكرا للمتحدثين الثلاثة. الآن ننتقل إلى فقرة المداخلات والأسئلة، وأنا راح أضبط ساعتي على ما أعطيكم مجال مباشرة حتى أسويها 50 و15 دقيقة، وتعذروني إذا أكون مزعج جدا. راح نبدي ناخذ أسماء إذا ماكو زحمة. رابي نمروت. أنا همين راح أكون معاكي. يقال أنه رئيس الجلسة إلى حق يستخدم صلاحياته، يعني فأني أستخدم صلاحيات، أعطي الدور إلك أول شيء، بس راح أكون شديد يعني. فدكتورة جيار 1، بعدين رابي لورانس 2، ناخذ منه ونرجع لرابي أوديشو. رابي نمروت رجاء، ترى يعني صرتوا هواية، فكل واحد راح يكون عنده دقيقتين. رابي أكت، دكتور عامر، أنا مسجل اسمك سابقا، دكتور عامر وشبلة، رابي شبلة، رابي وديشو كاتبة قبل رابي أكت، شما شاروني، سنور. البقية آسف جدا ما راح أشوفكم يعني، لأنه ما أتصور يبقى وقت. دكتور جيار. نعم. فرمو برس. شكرا للأساتذة الكرام على المحاضرة.
شكرا على للأساتذة الكرام على المحاضرات القيمة في هذه الجلسة. وسؤالي إلى أستاذ وليم. أستاذ، أنت حضرك يعني تفضلت وبجانبك بالمحاضرة تأكدت كتابة البحوث يعني كتشجيع للغة الآشورية وترجمة المؤلفات الفنية والثقافية إلى اللغة الآشورية. أنا ودكتورة ابتهال طبعا هي اللي كانت أستاذتي ومشرفتي، وهسه أنا قاعدة أيامها. هي عندنا عديد من المؤلفات كتبنا باللغة عن التاريخ الآشوري في كافة المجالات، ورسالتي الماجستير والدكتوراه، وألفنا كتاب قبل تقريبا 9 أشهر عن دين وطقوسه في العصر الآشوري الحديث. هل بإمكانكم مركز يعني ترجمتها إلى اللغة الآشورية والاستفادة فيها من ضمن مؤلفاتكم؟ وشكرا لكم. شكرا دكتورة جار، شكرا جزيلا. واحدة من الصلاحيات اللي راح استخدمها اني راح ناخذ كل الاسئله وبعدين نجاوب. تعذروني يعني ممكن نغير. رابي لورانس. اوكي. ايش قد؟ هم الى اضافه او نقطه مدخل رابي ويليام، اساليب التوثيق او حفاظ على اللغه. برابا اساليب كلها مهمه للدسوثه، بس انا زي خمن اساليب تيله بش مهم هديه وتقيله هديه جو واقع العلماء. مبلغ التوثيق رقمي او تكنولوجيا رابا مهمه لو من دي بس مرابا. ابي نمرود. سؤالي الاستاذ كريم، عنوان البحث كان اثر السريان، اثر الزمان والمكان في قصص السريان. كل الامثله اللي جبتها اعتقد كانت ما لها علاقه بالسريان، مثلا من الادب الهندي، قلقامش، اساطير عالميه، فما زال اخذت مساحه السريان. فاذا المفروض كل المتعلقات او كل الامثله تتعلق بالسريان، باستثناء اخر فقره اخذت قصه نموذج لرابي روم الشاموي. شكرا. لاحقا رابي، يا ريت لو تكتب رابي اوديشو فقط. بسيمة رابا خيتون مملة بسيمة. راح اضطر اسال سؤال، ما اعرف الدكتور ما حاضر وده يسمعني، ما اعرف الاساتذه الكرام التدريسيين من الجامعات العراقيه المختلفه. اريد اسال حضرتك قلت الكتابه باللغه القرشونيه. خلينا نركز على المصطلحات. لا انت قلت باللغه القرشونيه، هاي وحده. ثانيه، احنا ممكن تعرفونا شنو هي القرشونيه؟ هاي الثانيه. الثالثه، العلاقات والتعايش بين الاكراد والاشوريين، هذه جمله اجتماعيه سياسيه اقتصاديه بشريه ما لي شغل بها. هذه الحاله اللي اللغه الكرديه تفتقر الى الحروف وتلجأ إلى الحرف الآشوري، حرف آشوري يكتبه قس آشوري يعطي لفظ كردي، هذا واضح. لكن هذا الموضوع يعطينا دلالتين. أولا ليش ما يكتب بالكردي؟ لازم نبين سبب، احنا أكاديميين بدنا ندرس مو، وهذه النماذج اللي جبتوها حديثة يعني مو عمرها 150 200 سنة. تمام؟ اي. وارجع واقول بدي انه واحد من الاخوان حاضرين ان يفسر لي معنى القرشوني. انا شخصيا في قاموس برعم اللغة مفسرها القريشي القريشوني. إنا أنزلنا القرآن قريشيا، العفو تعذروني، عربيا، بس إذا اختلفتم فالجأوا إلى القريشية. أكو فتشي هيك. فأنا أتصور أصل القرشوني هو قريشوني بلغة قريش، هم ما عندهم حروف أو ما يعرفوها أو ما متطورة يوم هم مستعمليها، التجعوا إلى ألف باء الأبجدية الآشورية وكتبوا بها لفظ عربي. أصل هالعملية هو جاي من هالنقطة هذه. هذا رأيي أنا، أرجو التوضيح. شكرا. تودي رابي أوديشو. برضه قلت لن رابي أكت.
شلام الأخن بسيم رابي مقروانة أموريا كالين كزرابي ويليام. خلي أحكيها هم بالعربي حتى الزملاء أيضا. قبل فترة سوينا استفتاء، من اثنين من الزملاء كلفناهم يشوفون اللي يدرسون أو اللي يعرفون اللغة السريانية 100 شخص. مع الأسف وصلوا إلى 71 شخص اللي يعرفون السريانية، منهم طلبة ومنهم أساتذة ومنهم رجال كنيسة ومنهم مثقفين اعتيادي يعرفون السريانية. الهدف كان هل أنت تستخدم اللغة السريانية في التواصل مع الآخرين؟ من مجموعة هم جابوا لنا 71 شخص، من 71 شخص طبعا طلع 11 شخص يستخدمون، ولكن هل 11 شخص 5 منهم بطريقة قرشون يكتبوها، مو يكتبوها بالأبجدية السريانية. 3 منهم يكتبوها بالسرياني ويجاوبون ويتجاوبون مع الآخرين، و3 منهم مجرد صوتيا يتواصلون لا بالكتابة. هنا على ملاحظة أستاذ ويليام، شوف درجة الضعف في تعامل السلوكي مع اللغة عندما تتعلمها. هذه مؤشرات أنه اللغة ما لم تستخدم عند الناس ما فائدتها يعني للتعليم. أنا أريد أفهم، فلذلك ودخلنا تجربة بهذا الموضوع. أنا أتذكر وفاة مدام ميتران. لكل الموضوع باقي 10 دقائق، فبليس إذا ممكن تسرع. يعني ما أكمل هاي؟ أكملها ولا لا؟ بس بسرعة. لحظة وفاة مدام ميتران كنا حاضرين، قبلي كان شخص مطران، كنا نكتب في سجل اكو سجل خاص مخلينا لهالغرض. مطران قبلي قلت له سيدنا قبل ما يكتب، قلت له سيدنا بأي لغة راح تكتب؟ قال طبعا بالعربي راح اكتب. قلت له سيدنا انت مطران تعرف السورة السرياني، وهذا السجل راح يبقى مئات السنين لان مال مدام ميتران، ليش ما تكتب السرياني؟ قال يا معود ماكو داعي، وفعلا كتبها بالعربي وانا اللي كتبت بالسريانية. فهنا اللغة ما تبقى حية اذا لم تمارس، واكو نماذج كثيرة اخرى. وشكرا. شكرا جزيلا. دكتور عامر. سؤالي الأول دكتور يشار، كيف تعامل الأخوة الكرد الكتاب الكرد بالتعامل مع حروف بقد كفت؟ لأن العرب يتعاملوا مثلا الباء انطاها ذ، ومرات الق انطاها غين، والدال انطاها ذال، والكاف خاء، والفاء ب، والتاء ثاء. كيف تتعامل في هاي الحروف الستة الروادف اللي نسميها؟ طبعا أنا سأترك الحديث للدكتورة إطلال على مقترحات دكتور أستاذ ويليام على الحفاظ على اللغة الآشورية، وكذلك كنت مقترح أستاذ أكد وأستاذ راوند يتكلمون عن دورهم بالحفاظ على اللغة الآشورية. بقدر تعلق الأمر نجحنا في جامعة الموصل بإدخال اللغة الأكدية بلهجتها الآشورية في أقسام اللغة العربية منذ 3 سنوات، باعتبارها شقيقة اللغة العربية. اليوم كلية الآداب وكلية التربية تدرس اللغة الأكدية بلهجتي البابلية والآشورية في أقسام اللغة العربية بالآداب والتربية منذ 3 سنوات، لأنها لها علاقة باللغة العربية شقيقتها. أنا نجحت يعني كوني بوزارة الثقافة أدرجت في ملف لليونسكو في حصر بعض عناصر التراث غير المادي التي تمارس إلى اليوم، وقدمناها لليونسكو بتسجيل العناصر التي إلى اليوم ما منقرضة: عيد نوسرديل اللي هو رش رأس الماء، أكلة الكبة التي تنافسنا بها دولة تركيا مدينة ماردين، ودولة سوريا الشقيقة في كبة حلب، وقلت أنها عراقية موصلية آشورية وردت في وقدمناها قبل 6 شهور. وأيضا اعترضنا على أنه إيران تقول أن الكباب إيراني وأنه سومري، كبابه سومري بالضبط. بالنسبة لسؤال الأستاذ كريم، بعد عندك سؤال دكتور عامر؟ بليز. مدام إيلينا كاسان في مجلة سومر مفهوم الزمان والمكان نشرتها بال75 ترجمة المرحوم وليد الجادر. كتاب الرؤساء لتوما المرجي القرن التاسع يفيض بالمكان، نهر دجلة والزاب يعني يمشي عليه الطوباوين خصوصا مار نرسي وغيره، هذا أيضا أرجع له. كل الطوباوين والقديسين أجروا معجزات وكذا،
وعلى نهري دجلة والفرات، أبرشية السن، أبرشية حثة، أبرشية غيرها. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. بيقرأ شبله، أتوقع شاب أدخل خواثخ عملي ديجيتالي دقيقة كلهم دي برقتله. رابد خجاء. شكرا جزيلا حضرات الباحثين. رابي ويليام، بصراحة أنا يعني عندي مقترح وراح يعني دا أقوله بالعربية حتى أيضا الأساتذة النصوص المسمارية بلغاتها أو لهجاتها ينخرطون بهذا الموضوع. التكنولوجيا جدا مهمة صحيح، وأيضا أتمنى اقتراحي يجد مكانا في اقتراحات المؤتمر. الذكاء الاصطناعي هسه حاليا جدا دا ياخذ مكان بالعالم أجمع، فكيف نقدر نوصل السريانية أو الآشورية الحديثة، السورث وأيضا الآشورية بالمسمارية، كيف نوصلها بالذكاء الاصطناعي، ثم كيف نوظف الذكاء الاصطناعي لصالحنا. هذا أولا، وتعليمها أيضا. وحاليا دا نشوف فيديوهات جدا وخاصة للأغاني دا تنزل بالسوشيال ميديا عليها الفونت أو النص السورث، يعني هذا شيء كلش جميل بالرغم من عدم دقتها اللغوية، لكن شيء موجود أحسن من لا شيء. ثم أخيرا موجود مؤسسة بيت كانو اللي هي تنشر أغاني أو كرتونات كلها بالسريانية أو السورث والسوريت، المعربويو والمدنخايا، لتعليم الأطفال. وأيضا ندري أنه تعليم شخص لغة جديدة لازم يبدي من البدايات، فحتى الكبير ممكن أن يتعلم من هذه الأشياء. شكرا جزيلا. صارت دقيقة رابي؟ أكثر من دقيقة بس تستاهل. شكرا. يعني هاي فائدة وجود الشباب، أفكار جديدة لها علاقة بالتكنولوجيا، بس الشيء الملحق جيبوا بعد أكثر شباب، ما يكونون 4 5 فقط. رابي روني، the floor is yours فقط. بالبداية شكرا جزيلا للباحثين. صار لي اهتمام قبل فترة بالقرشوني الكردي، فسؤال هو الأستاذ ياشار، أقدم نص حسب رأيه أو إن وجد بالكردي القرشوني، لأن الأستاذ أوديش ذكر أنه أقدم نص هو تقريبا، يذكرون الباحثين عدة مقالات قرأت أنه القرن ال19، بس قبل فترة اكتشفت نص كردي قرشوني بالخط السرياني تقريبا مكتوب 1662. طبعا هذا الشيء جديد، فهو ما ذكر أنه أقدم نص كردي قرشوني مكتوب لحد الآن. شكرا جزيلا. شكرا لك رابي روني. سؤال محدد ومؤطر. آخر السائلين رابي سنور. بسيمة رابي طبعا أي محاضرة ياشكار إلى دليل قد اللغة الآشورية إلى الأبجدية قاندية منطقة يعني وخا لغة ثوال أساس دية إن أوقم وصف لا قد الآشورية إلى الآرامية، مصطلح الآشورية إلى من الآرامية إثيا، لأن ذا على ما أساسي المعتمد أو ويدخل الآشورية إلى لغة تاريخية عريقة صرت بأكيدية تختمر الفصائل. خجخة فنيا من منظومة سورة لس أو ينعرب ينكب. أوكي. بسيارة من بوكاك سيدة يزقار وصف كركو بيبا آشوري كوش آرامي هاتية نظام الأساس شيا هم همي ظاني الآشورية أقدم من الآرامية، وممكن الآرامية هي لهجة من اللهجات المستعملة في المنطقة وليست لغة رسمية في المنطقة. سفاس. النقاش الذي لا ينتهي للأسف، بس إن شاء الله نحسم قليلا راح نتساهل. احنا قلنا يعني المفروض وربع ننتهي، بس 5 دقائق ب5 دقائق. هسه احنا 1 و3 دقائق. منو اللي يبدي؟ اخذوا راحتكم، عنده 5 دقائق للإجابات. شكرا جزيلا. أستاذ نمرود،
ذكرت أنه البحث اللي تكلمت عنه أنه ما ذكرت الشيء الأصلي اللي هو اسم البحث. البحث يتكون من 15 ورقة A4. حقيقة أنا لخصت يعني أخذت مقاطع من كل عنوان. لازم احنا نستفاد من تجارب الآخرين. يعني ليش ذكرت أنه تجارب الآخرين المؤلفين واللي هم في الدول؟ أنت مثلا إذا تريد تسوي جمعية مثلا خلينا نقول للشعراء، تسوي له نظام داخلي، لازم أنت تروح تشوف الآخرين شو مسوين وشنو خطواتهم حتى أنت أيضا تسوي هذا الشيء حتى لا تقع بالأخطاء. فإحنا أيضا نريد نستفاد من تجارب الآخرين. هاي التجارب الآخرين هي اللي تزيد معرفة مالتنا. هذا بالنسبة له. وبالنسبة لدكتورنا الغالي، أينما توجد المياه توجد الحضارة، إذا ماكو مياه ما توجد الحضارة. فكلامك مضبوط 100%. شكرا جزيلا. شكرا رابي كريم مرة أخرى لالتزامك الدائم بالوقت. أنا ممكن سويت خلل فني، إذا دكتور ياشار ويانا مو 2 متحدثين هم 3، أعتذر جدا. رابي لورانس غير موجود. شكرا لك وإلى إذا 5 دقائق راحت لرابي ويليام. فاقد رابي ويليام. شكرا دكتورة جيار. للأسف أنا في مركز الثقافي الآشوري ما عندنا قسم الترجمة، لكن حبذا لو هذا البحث أو عندك أي كتاب إذا تنطي لأي واحد من هذول الأساتذة الكرام يترجمون البحث أو الكتاب، وأنا في المركز الثقافي الآشوري إن شاء الله راح نقوم بالواجب ونطبع الكتاب والبحث. وهاي دعوة لكل الأساتذة الكرام، أي واحد عنده بحث عنده كتاب عنده شيء من هذا القبيل، نحن في المركز الثقافي الآشوري راح نقوم بطباعة كتابهم والبحوث وأي شغلة من تخدم ثقافتنا وقضيتنا القومية. لكن كقسم الترجمة للأسف ما عندنا. رابي لورانس بالتوثيق الديجيتال اكيد رابي انا من وين قاودي يعني اخت تكنولوجيا الى خمن راب انا قايو رابو مهم يعني تكنولوجيا اديه وسائل التواصل رابو مهم الى خمنا الى اكيد الى ان طريقه الترقيم تسجيل البيانات وموثقتها ديجيتال الى خمن راب انا قايا هنا اخ اني قنطر الليله مهم لمسخ انا يوم ديالو خبد يعني ان السؤال موجه قديا هنا أخبرونت أمتدين تيل دي بخياجو أثروات معروة أنا يوم دي مهم قداني تام ماسي يعني تلاقي وسائل تلاقي أنهم إمكانيات أنهم ديار ماسي أنا مدير بالزود وذيل منني. بالنسبة مدري السؤال يقرأ شبله مبلغ الذكاء الاصطناعي أنا لين بداية ما أمرنه حقيقة أي تكنولوجيا خذت لدي ورتقوا مجتمعات قرك أنا اللي شان دين عشان أنا أثواثي أنا من ديانة تتل الموثقين كل أوريجو جوجل أوريجو وسائل التواصل ممكن تام استفادة مني إن أنا خشاون هالأدية مثلا دي أنا بياني ما فرن رابع قاية الذكاء الاصطناعي بدنا بلشان عربايا اتلن هتخا من دياني ما صوت استفادة من دي إن أخنا خشاون أنا من ديانتي خويل هل دي ليلة فيش موثق جو وسائل التواصل جوجل قد أنا وسائل البحث ما طلع مصايب هذا استفادة منه إن أنا حروف السريانية فيشي مولقو تكنولوجيا أنا خشاون وممكن بالمستقبل رابط تدخل استفادة منه. سيداتي سادتي بداية شكرا للمتحدثين الثلاثة شكرا لتحملكم. أعرف أكو هواية من الأسئلة ما تم الإجابة تعرفون هاي ما تنتهي القضية مرات هواية على هامش المؤتمر أفضل ممكن نكمل ما نطول. ممتنين جدا لتحملكم شكرا جزيلا. ننتقل إلى بريك آخر ونلتقيكم شكرا جزيلا. مساء الخير السيدات والسادة الكرام. هسه راح نبدي بالجلسة الثالثة وراح نبديها مع الأساتذة الثلاثة دكتورة بروين بدري توفيق ورابي هيدو ودكتورة هند فتحي عبدة من المصر. داود هيدو فخلت رابي. دكتورة بروين هي باختصاص دكتورة في تاريخ الكنائس والأديرة في ميزوبوتاميا. رابي داود هيدو مشرف تربوي متقاعد. دكتورة هند فتحي عبدة من المصر هي دكتوراه في اللغة السريانية وآدابها وتعمل في عدة جامعات مصرية جامعة طنطا وبني سويف. هسه راح نبدي الجلسة ويا دكتورة بروين بدري توفيق. تفضلي دكتورة. وأرجو الالتزام طبعا بالوقت كل باحث عنده ربع ساعة 15 دقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. لنتعرف اليوم أخيرا
على مار إفرام الذي كانت الندوة في يعني هي عنوان له وتاج على رأس هذه البحوث. مار إفرام طبعا الإنسان يتحير في عدة يعني هالقد ما حصل على ألقاب وحصل على صفات، يعني يتحير الكاتب اشياء يختار منها. فأنا حاولت أن أختار يعني الأشياء المميزة في هذا القديس. سمي نبي السريان وقيثارة الروح القدس. مار إفرام في هذا المؤتمر يجب أن نكرمه ونذكره، يعني لأنه يعني فعلا هو إنسان يستحق لعلمه وتواضعه. اخترت بعض من ألقابه، فهو من آباء الكنيسة ومن النساك ومن الرهبان المشهورين في القرن الرابع الميلادي. قوته كانت بما كتبه، هو الدعوة للكمال. شخصيته امتازت بحبها العميق للسيدة العذراء والسيد المسيح، فكتب عنها تعبدا أشعارا حتى سمي بالشاعر المريمي. كلماته للعذراء والسلام وتوحيد الكلمة كان له الأثر الأكبر في شباب عصره، في زمن تعددت فيه الوثنية وتعددت فيه الأديان والمعتقدات. وسط مجتمع وثني نراه يؤسس أول جوقة بألحانه، وما كتبه عن عشقه للكتاب المقدس جعله ترانيم وأنشاد للعذراء يعني تلقى في الكنائس في الأعياد والطقوس. وشرح سفر التكوين، وأيضا عمل على شكل ألحان. وفي زمن انتشار الأفكار اليونانية لم يكتب مار إفرام ولم يتأثر باليونانية والثقافة الهلينستية، فكتب بالآرامية يعني السريانية. ومثلما تأثر يعني بينما نرى بقية الآباء اللي في عصره تأثروا بالفلسفة اليونانية مثل يوحنا فم الذهب كتب باليونانية. احتفلت به كل الكنائس الرسولية، وتجمعت على قداسته كل الطوائف النسطورية والأرثوذكسية والحبشية والقبطية. تبدأ سيرته في حلمه الصغير الذي تحقق منذ صغره، حيث حلم أن في لسانه نبتت كرمة وحملت عناقيد وأورقت وملأت الأرض، وطيور السماء تلتقط من عناقيدها وتزداد وفرة العنب. نظم حلمه في لحن، هذا الحلم اللي شافه وهو صغير نظمه في لحن، فهو الذي جرت على لسانه البلاغة، فكان أفصح علماء السريان وما زالت أشعاره تشد القلوب. في القرن الرابع الميلادي ولد مار إفرام في نصيبين، وكان أبوه فلاح، يعني حسب النصوص قسم تذكر أنه كان وثني، قسم تذكر فلاح، يعني نشأ في عيش في بيئة بسيطة فقيرة. نشأ على قراءة الكتب المقدسة وترك الدنيا وتتلمذ على يد أسقف نصيبين يعقوب، وشارك في مؤتمر نيقيا ورد على البدع الضالة التي انتشرت في عهده مثل البدع الأريوسية وغيرها، وهي المخالفة للعقيدة المسيحية. وعاش صراعات الفرس في 363 ميلادي في نصيبين التي كانت بين الروم والفرس، حتى استولى الفرس على نصيبين. فأنفذ هو وتلاميذه وطلابه، فخرج من مدرسة مار يعقوب التي درس فيها واتجه إلى ديار بكر ثم الرها التي هي أديسا أورفا. تبدأ المرحلة الثانية من حياته في مدينة الرها، المدينة التي أسمتها الحوليات الآشورية أدما، وفي 135 قبل الميلاد إلى 131 كانت تحت الحكم السلوقي. المدينة التي حكمها الأباجرة حلفاء الفرثيين وتكلمت بالآرامية. الأباجرة طبعا هم سلالة نبطية يعني كانت من القرن الأول الميلادي، مع وجود اليهود في مدينة الرها عفوا. كان مار إفرام يقضي أكثر أوقاته المرحلة الثانية من تنسكه وبدء للتدريس في مدرسة الرها هو في الرها في المدرسة اللي أسسوها الأباجرة اللي كانت هي قديمة طبعا، فهو اتجه لها. بس قبل أن يتجه للمدرسة كان أيضا يزور النساك والرهبان والمؤمنين وتأثر في حياة الرهبنة. هنا في الرها يعني أكو قسم بعض المصادر تذكر أنه تنسك هو في نصيبين وجاء للرها، لا أكو قسم لا مصادر قريتها يعني أنه كان تنسكه وبحث عن طريق الطرق
الرهبنة هي كانت في الرها. ولقداسته طبعا عرفت بمدينة الرها ومدرستها، لقداسته اختاروا اسقف ان يكون للرها يعني كنيسة الرها، لكن هو رفض لأنه كان متجه للتعليم والعبادات والتنسك، حتى أصبح شماس للكنيسة. درس في مدرسة الرها في هذه الفترة اللي قلنا هي كانت متأثرة بأفكار قديمة بالفلسفة اليونانية، والمدينة كلها هي أصل مدينة وثنية. الرها كانت يعني هي مركز لعبادات وثنية قديمة، مثل يعني عبدت فيها الآلهة البابلية والآلهة ترعتا وبعل شمين وإله القمر، مع وجود اليهود. يعني مع كل هذه الحضارات في الرها هو كان ما متأثر بها، وإنما اتخذ اتجاه الرهبنة والتدريس اللاهوتي في مدرسة نصيبين. هنا نرى مار إفرام الدور القوي في مدرسة الرها، يعني الدور الثاني. درس في اللغة الآرامية، اللغة المحكية في المدينة، فازدهرت المدرسة وتوسعت، وكانت مثل مدرسة الإسكندرية وأنطاكيا. وسع مار إفرام المدرسة ودرس فيها شرح وتفسير الكتاب المقدس بعهديه، معتمدا على الترجمة البسيطة، واتبع بالتفسير طريقة مدرسة أنطاكيا. فسر الإنجيل دياساطرون الذي وضعه تيطانس، نظم المداريش الأبيات الشعرية على البحر السباعي اللي هي كان يكتبها ويلحنوها. مواضيع شعره كلها دينية روحية، كما ذكرنا عن السيد المسيح والعذراء والأولياء الصالحين. مدح الصالحين ورد البدع اللي كانت مثل ما قلنا منتشرة من بدع أريوس ومرقيون ومانيا. أدخل الطقس البيعي في الكنيسة السريانية، ترجمت أعماله لليونانية فيما بعد يعني، وللآن هي ألحان ما زالت يعني تنشد في الكنائس، تتضمن كلها الحب للسيد المسيح والحكم والأقوال وتعاليم الكنيسة. فلهذا احنا نعتبر مار إفرام من الأوائل الذين طوروا سلك التعليم. يعني في هذه المدرسة، في مدرسة كانت اللي بدارته، تثبت لنا مقدرته على الإبداع على أسس التعليم، خاصة في تاريخ المسيحية السرياني، ومثل ما قلنا في مدينة وثنية يعني اللي هي الرها، كانت مركز للعبادات الوثنية. درس يعني ظلت حتى بعد أن وفاته ظلت المدرسة تدرس هذه المواد اللي هو ثبتها. درس في المدرسة اللاهوت، في هذه المدرسة اللاهوت والدين، تلاوة المزامير، هاي المواد اللي كانت تدرس، ترجمة للكتاب المقدس، دراسة طقوس الكنيسة واللاهوت، وأصبحت تعاليمه تعاليم أسس اللاهوت. يعني درس الخط، الكتابة السريانية، درس شروح الكتاب المقدس. يعني وهي في هذه المدرسة أيضا كانت تدرس الأدب والفلسفة والتاريخ واللغات والفلك والهندسة، وكل الطلاب المدرسة كانوا يكتبون بالسريانية، لهذا سميت أنها مدرسة آرامية الرها السريانية، الخطوط مالتها يعني. ودرس فيها بعده، يعني بعد هذه الفترة صارت المدرسة تدرس باليونانية بعد وفاة مار إفرام. بعد وفاة مار إفرام نكمل سيرته التواضعية، أنه وصى أن يدفن بمقبرة الغرباء لتواضعه. يعني قال ليش المصاريف الدفن والتكلفة والهذه خلي تصرفوها على الفقراء. أصلا هي كانت وفاته بسبب الطاعون اللي من جراء مساعدته للفقراء ويعني المرضى اللي انتشر بالمدينة في عهد 373، هو أيضا أصاب بالطاعون وكانت سبب لوفاته من كثرة يعني هو حبه للمساعدة ومساعدة الفقراء. إلى القرن الخامس الميلادي انتهينا من سيرة مار إفرام. نرى هذه المدرسة 489 أغلقت مدرسة الرها بأمر الإمبراطور زينون، وغادر نرسي الذي درس بعده في 502 إلى المدرسة إلى نصيبين. هنا نشوف راح تعود المدرسة النصيبين اللي قلنا أغلقت بسبب الفرس والحروب، راح ترجع مرة ثانية تنفتح. يعني هم طلاب الرها نفسهم اللي راح يروحون مرة ثانية للنصيبين ويعيدون فتح المدرسة، لكن أعيدت يعني شوية اختلافات، مو مثل الأول. كانت المدرسة في نصيبين على كنيسة المشرق، لكن في هذه المدرسة حصلت انشقاقات بين مؤيدين للطبيعة الواحدة والطبيعتين للسيد المسيح. فهكذا كانت حياة مار إفرام بين نصيبين والرها. وبعد 10 أعوام
نرى، يعني أنا عجبني هذا الخبر أن أذكر لكم إياه، أنه أكو سائحة اسمها إيجيريا، هي إسبانية، زارت الرها فكتبت عن مدرسة الرها، يعني كتبت عن آثارها وحضارتها، فكانت متعجبة، وحتى بعد يعني 10 سنين من وفاة مار أفرام وزارت آثار الرها وقصور الأباجرة. فهي موجود هذا الكتاب يعني توصف به يعني كوصف حي للمدينة. هذا عندنا أقرب مصدر يعني اللي دون عن حياة مار أفرام والرها. هنالك فد خبر يعني ثاني عن مار أفرام، أنه هو كان مثلا يزور الأماكن المقدسة، ففي إحدى زياراته إلى مصر يعني تبارك بالمتنسكين والمقدسين هناك، فزار مار الأمابيشوي في وادي النطرون، فترك عصاته على باب الدير ودخل، يعني من تواضعه أنه قال ما يصير أني أدخل عليه وبيدي عصاية، فدخل عليه وترك العصاية في باب الدير. بقى 3 أيام وبعدين خرج، فكانت معجزة، صارت العصاية مالته شجرة يعني للآن طبعا موجودة، أنا زرتها، موجودة شجرة عالية جدا وجذعها متين، بعدين مسوي لها غرفة يعني وياها أثار مال عصر القرن الرابع الميلادي، يعني شوي مال المنطقة المصرية، ويتباركون بها ويزوروها يعني. فالشجرة ضخمة جدا، فهي على أساس العصاية مال مار أفرام. فلهذا يعني أنا يعني أتشرف أنه أنا يعني كتبت عنه ودا ألقي لكم هاي المحاضرة عنه، لأنه إنسان فعلا يستحق أن يكون عنوان لمحاضرة ومؤتمر خاص بس إله، يعني مو محاضرة واحدة. يعني هو إنسان يعني مقدس في كل الوطن العربي، في كل الكنائس، في كل الطوائف، فلهذا يعني يستحق أن نسمي الندوة القديس مار أفرام. شكرا. شكرا جزيلا دكتورة بروين وعلى التزامك بالوقت. ننتقل الآن إلى الأستاذ داود هيدو. رابي هيدو بشأن مثله ناس بادت آتي. الحضور الكرام، ملبانة ميقرة هل خبرت ملبانة إلي كلها مشقلة وكلها دراسة. غاية يسرنا أن نقف هنا. طبعا محاضرة دي أي موضوع دي ليلة بحث إلى سيرة أو ذكريات مسيرة ديا مازلت ديا مقرات لشانا جو وبركية نهضرة من مشاريع ديا تغمشورية. يسرني أن أقف هنا لأسترجع بعضا من الذاكرة التي مضت عليها أكثر من 3 عقود عن بداية التعليم بلغة الأم في محافظة دهوك تحديدا. وهنا أود أن أقدم خالص شكري للمركز الثقافي الآشوري لإتاحة هذه الفرصة الذهبية الثمينة كي نوثق ما باستطاعتنا لما جرى من إجراءات على المستوى الشعبي والرسمي لوضع عملية التعليم السرياني، التعليم بلغة الأم، على سكة المسيرة التربوية استجابة لما جرى في الإقليم بعد الانتفاضة الجماهيرية في آذار 1991. البداية طبعا متخرج أكمل من ربيان يجي ذكره بعد انقطاع التعليم السرياني في مدارس تم تأميمها في أواسط القرن الماضي، مثل مدرسة الآثورية في كركوك وفي بغداد مدرسة وحبانية وسرسينك وغيرها. انقطع التعليم السرياني بشكل يعني شبه رسمي كان، لكن وغيرها من مناطق تواجد أبناء الشعب لأنها انقطعت عن التعليم بلغة الأم بعد تأسيسها تأميمها من الأنظمة السابقة من قبل الأنظمة السابقة. لكن بعد صدور قرار الحقوق الثقافية في 26 نيسان 1972
قرار مجلس قيادة الثورة بتوقيع رئيس الجمهورية أحمد حسن البكر، والذي تنص الفقرة 1. طبعا القرار موجود عندي. فقرة 1: منح الحقوق الثقافية للمواطنين الناطقين باللغة السريانية من الآثوريين والكلدان والسريان وفقا لما يلي، وعدة نقاط 6-7 نقاط ضمن هذا القرار. هذا كان نقطة بداية للتعليم الرسمي باعتراف بأن تعليم اللغة في مناطق تواجد أبناء شعبنا في بغداد ومناطق أخرى من العراق. ذكر القرار فقرات لآلية تطبيقه كما ورد في نص القرار، إلا أن التعليم كان مجرد شكليات ولأغراض الدعاية والإعلام الذي أعمى العالم بأسره، حيث أن مواقف النظام وسياسته تجاه القوميات الأخرى في العراق كانت على عكس ما يدعي به، وعلى ضوء ذلك كانت مجالات المبادرة والتطور محدومة في مجال التعليم باللغة الأم. طبعا أول قرار صدر قرار، بس المناهج وأي طريقة تعليم وحتى الحصص كانت توضع في جدول الدروس اليومية في آخر درس، وآخر درس كان إما الدوام الثاني وقت الغروب أو آخر درس قبل يعني نهاية الدوام، يعني شيء شكلي كان. وأن المناهج والبرامج التي وضعت كانت مشلولة ومجرد دروس ثانوية لا قيمة لها. استمر هذا الوضع بضع سنوات، ومن ثم التف عليه التفافا تاما ووضع على الرفوف. احنا نعرف يمكن وايد من عندكم عايشين هذه الحالة. بعدين التف على الموضوع ونسوا، يعني نسي الموضوع. بقي الوضع هكذا إلى ما بعد الانتفاضة الجماهيرية التي عمت معظم مناطق العراق شماله وجنوبه بداية عام 1991. ومن القرارات ومن إفرازات تلك الانتفاضة انبثق المجلس الوطني البرلمان الكردستاني بعد انتخابات عام 92. طبعا في أيار 92 أول انتخابات بعد الانتفاضة، تلته تشكيل حكومة الإقليم والهيئات والمؤسسات الإدارية لملء الفراغ الذي أحدثته الحكومة المركزية بعد سحب الدوائر الحكومية الرسمية من شمال العراق أو إقليم كردستان. عقب ذلك سنت قوانين خاصة لكل وزارة من وزارات الإقليم لتمشية الأمور الرسمية، ومن تلك القوانين قانون وزارة التربية رقم 4، طبعا وزارة تربية الإقليم رقم 4 لعام 92 الذي يعنينا في هذا المجال، وبموجبه بدأ التعليم السرياني في محافظتي دهوك وأربيل. طبعا قانون وزارة التربية رقم 12 رقم 4 في خشان الإثامة أو الإثامة. قانون وزارة التربية طبعا الصادر استنادا إلى الأحكام الفقرة 1 من المادة 56 من قانون المجلس الوطني إلى آخره، رقم 4 لسنة 92. المادة الرابعة فقرة رابعا تنص جعل لغات الأقليات لغة التعليم في المرحلة الابتدائية لأبنائها في المناطق التي تقطنها، على أن يكون تعليم اللغة الكردية فيها إلزاميا. طبعا فقرة رابعة من المادة الرابعة. بالهوامش بالشرح كاتب الأقليات. المادة الأولى طبعا يقصد بالتعابير التالية المعاني المدرجة أزاءها. سادسا الأقليات يقول الآشوريون والتركمان والعرب وغيرهم، طبعا اللي كانوا في الإقليم. كانت تلك نقطة البداية في مسيرة عظيمة وتاريخية هائلة نحو بناء مستقبل مشرق زاهر لأبنائنا التلاميذ للتعلم
باللغة الأم التي هي الفرصة الأولى التي أتيحت لأبناء شعبنا في تاريخه النضالي الطويل والشاق. بعد صدور القانون المذكور أعلى بدأت النشاطات المكثفة لتطبيقه وإخراجه إلى حيز الوجود الفعلي وتنفيذه، فعقدت عدة ندوات مع المعلمين وأولياء أمور التلاميذ في المحافظة، نذكر منها الندوة التي عقدت بتاريخ 4/11/92 في نادي نهضرة الاجتماعي، والندوة التي عقدت في قاعة اتحاد معلمي كردستان بتاريخ 11/12/92. ونتيجة لذلك تم تشكيل لجنة متابعة من عدد من المعنيين، وقد قامت اللجنة المشكلة بعقد عدة مؤتمرات تربوية واجتماعات في دهوك وأربيل. منها نذكر على سبيل المثال مؤتمر موسع في أربيل في 4/1/1993 على مستوى رئاسة مجلس الوزراء برئاسة السيد رئيس الوزراء الدكتور فؤاد معصوم، وشارك في المؤتمر السيد وزير التربية ووكلاء وزارتي التربية والصحة والشؤون الاجتماعية وممثلية من أعضاء البرلمان من قائمة الكتلة الآشورية وسيادة المطران استيفان بابكا، ووفد يمثل محافظة دهوك وآخر يمثل محافظة أربيل، وعدد من ذوي الخبرة والكفاءة والتجريبيين في مجال اللغة السريانية. وجرى خلال الجلسة مناقشات وحوارات واقتراب وجهات النظر والوصول إلى حلول وأسس وأنظمة خاصة بتطبيق وتعميم التدريس باللغة السريانية. بعد التوصل إلى آلية لتطبيق النظام، وذلك بتشكيل 3 لجان انبثقت من المؤتمر، وهي اللجنة العليا للدراسة السريانية في وزارة التربية، واللجنة الفرعية في أربيل، واللجنة الفرعية في دهوك. على أثر ذلك بدأت اللجان فوراً بإعداد المناهج وطبعها، وتم كل ذلك في وقت قصير جداً وقياسي. وقد تحملت الحركة الديمقراطية الآشورية جميع النفقات اللازمة لوضع الكتب الدراسية بين أيدي التلاميذ، وهذه كانت حقاً أعظم هدية لهم. ومن جملة النشاطات التي قامت اللجنة الفرعية في دهوك حصر وتعداد لكافة المعلمين والتلاميذ الآشوريين في مدارس المحافظة، طبعا سنة 91-92 سنة دراسية، والأسماء موجودة عندي للتلاميذ والمعلمين، وتحديد مراكز تجمعهم، وقدمت قوائم بأسماء المدارس وأسماء التلاميذ إلى المديرية العامة للتربية. افتتاح المدارس وبدء الدراسة السريانية. على أثر ذلك صدرت أوامر إدارية من المديرية العامة للتربية في دهوك لفتح شعب الدراسة السريانية في المحافظة. ويمكن أن نقول أن التاريخ الرسمي لافتتاح المدارس الرسمية للتعليم في محافظة دهوك في المركز، طبعا قصدي راح يكون، كان في 6/3/1993، والأمر الإداري موجود. أستاذ لونات، الأسماء ال6 والمدارس. لا المهم راح نشوفوه. كان في 6/3/1993 بموجب الأمر الإداري المرقم 1288 في 2/3/93 الصادر من المديرية العامة للتربية في دهوك، حيث تم افتتاح لا أخينا لا طبيب بس أنا لا أخينا أيوة أنا مدار لا مصل لي أو هذا أمر إداري. الأمر الإداري طبعا 6 شعب دراسية في الصف الأول للصلاحية المخولة لنا، طبعا كتاب المديرية العامة للتربية، 6 مدارس في كل مدرسة شعبة للصف الأول ابتدائي. الأسماء موجودين: 6 اسمر يوخنا، 11 أيلول، 6 لوسيا، داود فيليبس،
زوزك داوت هيدو بشرو شليمون إسحاق المرحوم المتوفي سيقركا سميرة عزيز خديجة الكبرى وجانيت جميل مدرسة البنات لا مواد منصورية مشيريك. هذا الكتاب صادر ببدء الدراسة في مركز المحافظة. علما اكو قبلنا بكم شهر 3 أشهر 4 لان في دوك بموجب مديران المقام حيث تم افتتاح 6 مدارس في مركز المحافظة ومدرسة في كل من الشمال ومجمع المنصورية وبرسفة وكوانة طبعا وديرلوك طبعا أوامر متفرقة وعقرة ومدرسة في كل ومدرستان في زاخو رزقاري وزين. علما بأن مدرسة سرسينك كانت قد فتحت في شهر تشرين الثاني من عام 92 يعني قبلنا احنا فتحنا بداية شهر الثالث يعني الشهر الثاني الأول 3 أشهر وكسر بداية الشهر الثاني من عام 92 بموجب الأمر الإداري أيضا لاستناد إلى القانون نفسه أمر الإداري المرقم 8736 في 24/11/92 بواقع شعبة واحدة للصف الأول ابتدائي واستنادا إلى نفس قرار وزارة التربية. إن المدارس التي تم فتحها والمذكورة أعلاه كانت تشمل على شعبة واحدة فقط للصف الأول ابتدائي حسب القرار لتستمر الدراسة بالانتقال إلى الصف الذي يليه وهكذا إلى أن وصلت الدراسة في العام 97-98 إلى الصف السادس الابتدائي واشترك تلاميذ السادس الابتدائي لأول مرة امتحانات البكالوريا يعني الوزارية أي الامتحانات العامة وقد حصلت المدارس السريانية على نتائج باهرة حيث حصلت أغلبها على نسبة نجاح 100% وكانت من المدارس الأوائل في المحافظة. طبعا لأول مرة في التاريخ كان طلابنا رسميا يشتركون في الامتحانات العامة و جبنا كرابي زين. استمرت الدراسة بعدها بدي بريخة جلدة خاصة استمر الدراسة بعدين طبعا اكو صار عندنا مشكلة بعد تخرج الطلاب من السادس الابتدائي والفقرة اللي قلناها بالقرار بموجب قانون وزارة التربية للإقليم يقول المرحلة الابتدائية فصار عرقلة ما قبلوا أن طلابنا يستمرون بالدراسة فصار عندنا حلقات دراسية الحلقة الأولى أهمها في هذه الحلقة طبعا مواضيع طويلة هي مشكلة بس لو ينطونا شوي مجال. الحلقة الأولى أقيمت تحت شعار لغتنا وجودنا واجب علينا أن نحافظ عليها للفترة من 21 إلى 22 كانوا الأول 95 والحلقة من إعداد وتين مركز ثقافي. اكو حلقة للتواصل محاور الحلقة طبعا والحاضرين كان الحلقة الدراسية الثالثة أهم شيء كان برعاية السيد شوكت شيخ يزدين وزير المالية والاقتصاد في الإقليم وتحت شعار من أجل تطوير وتواصل التعليم السرياني. أقيمت هذه الحلقة من قبل مدير التعليم السرياني في وزارة التربية وعلى قاعدة المركز الثقافي الآشوري في دهوك للفترة من 12 إلى 14 آب 97 هذه اللي تهمنا للتواصل. وكانت انتقالة نوعية في مسيرة التعليم السرياني محاور طبعا عديدة وأريد أختصرها يعني تسمية زين. طبعا في هذه الحلقة تم التوصية
لاستمرار للتعليم السرياني، فرفعت توصية بواسطة من قبل المديرية العامة للتعليم السرياني، رفعت إلى وزارة التربية ومنها إلى مجلس الوزراء، وأقر استمرار التعليم السرياني في واستمرت إلى أن وصلنا إلى السادس الإعدادي في إعدادية نصيبين، ويمكن عندنا هواية أساتذة وأخوة أعزاء خريجين النصيبين وصلوا إلى مراحل جيدة ومناصب وحتى درجات علمية كأطباء ومهندسين وموظفين ومدرسين وإلى آخره. كان بودي أن طبعا موضوع شيق وطويل، لكن شو نسوي، الوقت يدامنا. شكرا جزيلا لكم. شكرا رابي داود هيدو. ننتقل الآن إلى دكتورة هند فتحي عبدة من مصر. السيدات والسادة الكرام، أيها الحضور الكريم، يشرفني ويسعدني أن أكون معكم اليوم في هذا المؤتمر الموقر الذي يقام على أرض العراق الحبيبة، مهد الحضارات واللغات العريقة. أقف أمامكم اليوم لا بصفتي باحث فحسب، بل كشاهد على إرث لغوي عريق يمتد جذوره لآلاف السنين، يحمل بين طياته تاريخا غنيا وثقافة عميقة. كما أتقدم بجزيل الشكر للقائمين على هذا المؤتمر لإتاحتهم هذه الفرصة لتبادل الأفكار والخبرات في مجال كتعليم اللغات وتطوير المناهج. ويسعدني أن أقدم لكم ملخصا للبحث بعنوان تطوير المناهج التعليمية السريانية، دراسة تحليلية واقتراحات علمية، والتي تهدف إلى تسليط الضوء على واقع تعليم اللغة السريانية واقتراح رؤى حديثة لإحيائها وتعزيز مكانتها. تعد اللغة السريانية من أقدم اللغات السامية وأكثرها تأثيرا في تاريخ الشرق الأدنى، حيث شكلت وعاء حضاريا وثقافيا ثريا، وجسدت هوية روحية وأدبية لشعوب متعددة، لا سيما في بلاد ما بين النهرين وسوريا. لقد ازدهرت السريانية في العصور الوسطى كلغة للعلم والفكر، وكان لها دور محوري في نقل الفلسفة والعلوم اليونانية إلى العالم السرياني منه وإلى العربية. ورغم هذه الأهمية التاريخية والحضارية، تواجه اللغة السريانية اليوم تحديات جسيمة، أبرزها تراجع استخدامها اليومي ونقص الكوادر التعليمية المؤهلة وغياب المناهج التربوية المعاصرة. من هذا المنطلق يأتي هذا البحث ليسلط الضوء على أهمية تطوير مناهج تعليم اللغة وتقديم إطار نظري ومنهجي لصياغة مناهج تعليمية حديثة تلائم المتعلمين في العصر الرقمي. يهدف البحث بشكل أساسي إلى تحليل واقع مناهج تعليم اللغة السريانية الحالية وتحليل مناطق الضعف فيها، واستعراض أحدث النظريات في تعليم اللغات لتطبيقها على اللغة السريانية، بالإضافة إلى اقتراح نموذج منهجي حديث يدمج الوسائط الرقمية والتكنولوجيا التعليمية ويعزز الوعي بأهمية الحفاظ على هذه اللغة. واعتمدت في ذلك على المنهج الوصفي التحليلي من خلال تحليل ودراسة محتوى بعض المناهج السريانية المستخدمة حاليا في سوريا والعراق، والتواصل مع معلمي اللغة ورجال الدين، إلى جانب إجراء استبيانات لمتعلمي السريانية. وقد حدد البحث 4 تحديات رئيسية تعيق تقدم تعليم اللغة السريانية، وهي: 1. قلة الموارد والمناهج الحديثة، حيث تعتمد معظم المناهج المتاحة على نصوص قديمة لا تواكب التطورات التربوية والمعرفية الحديثة ولا تلبي متطلبات المتعلم المعاصر، وغياب التدرج العلمي. 2. نقص الكوادر التعليمية المؤهلة، هناك وجود محدود لمعلمي اللغة السريانية المدربين على أساليب التعليم الحديثة والمبتكرة. 3.
عزوف الأجيال الشابة عن تعلمها. 4. غياب الدعم المؤسسي والتقني، حيث تعاني اللغة من ضعف في التمويل وتجاهل في السياسات التعليمية الرسمية، مما يؤثر على قدرتها على التطور والانتشار. فقد قدم البحث تحليلا نقديا لثلاث سلاسل تعليمية رئيسية تستخدم في تعليم اللغة السريانية. أولها كتاب النحلة الجزء الثاني للمطران يوحنا دولاباني، حيث يعد هذا الكتاب وثيقة تاريخية تعكس مناهج التعليم في بدايات القرن العشرين. ثانياً سلسلة القراءة السريانية للشماس نعمة الله دنو، التي تتألف من 3 كتب تعكس تطوراً في مناهج تعليم السريانية للمراحل الابتدائية والمتقدمة. ثالثاً سلسلة القراءة السريانية للملفون وعبد المسيح طرباشي، حيث تتكون هذه السلسلة من 12 كتاباً تم نشر 8 منها، وتغطي مستويات تعليمية متعددة من المبتدئين حتى المستويات المتقدمة. بشكل عام تظهر المناهج التقليدية لتعليم اللغة السريانية قصوراً واضحاً في بنيتها ومحتواها وأهدافها، فهي تعتمد على التلقين والحفظ وتفتقر إلى التدرج العلمي، وتعاني من ضعف التوجيه وجمود المحتوى وغياب البيئة اللغوية التفاعلية. ورغم دورها في حفظ اللغة عبر قرون، فإن استمرارها بنفس الصيغة يهدد مستقبل اللغة ويضعف قدرتها على التواصل مع الأجيال الجديدة. فيقترح البحث رؤية تطورية شاملة لمناهج تعليم اللغة السريانية تستند إلى أحدث النظريات التربوية، وتركز على المتعلم كمركز للعملية التعليمية. وتشمل هذه الرؤية النظرية التواصلية التي تركز على قدرة المتعلم على التواصل الحقيقي والفعال، لا على مجرد حفظ القواعد. النظرية البنائية التي تفترض أن المتعلم يبني معرفته من خلال التفاعل مع بيئته، مما يجعل التعلم نشطاً ذاتياً قائماً على التجريب. التعلم القائم على المهام الذي يشجع على استخدام اللغة لتحقيق هدف معين في مواقف تحاكي الواقع، مما يعزز الكفاءة اللغوية والتواصلية. ووفقاً لهذه النظريات يجب أن يعاد تصميم المناهج الحالية التي تعتمد على الحفظ والتلقين. وقد اقترحت إطاراً منهجياً يتضمن تقسيم المتعلمين إلى المستويات وفق الإطار الأوروبي المرجعي لتعلم اللغات CEFR، وتقديم محتوى متدرج ليشمل منهج تواصلي يربط اللغة بالسياق الحياتي والثقافي للمتعلم، أنشطة قائمة على المهام اللغوية تنمي مهارات الكتابة والمحادثة والتفاعل، محتوى رقمي تفاعلي يعزز مشاركة المتعلم ويقدم اللغة بطريقة حيوية، توظيف التكنولوجيا الحديثة مثل الذكاء الاصطناعي والواقع الافتراضي والتعلم المدمج والتعليم عن بعد لفتح آفاق جديدة في تعليم اللغة السريانية. ويجب أن يتحول دور المعلم في المناهج الحديثة من مجرد ملقن إلى ميسر وموجه لعملية التعلم، حيث يقوم بتنظيم موارد التعلم وأنشطته لتشجيع التواصل والتفاعل. ويجب أن يكون المعلمون مدربين على أحدث طرق التدريس. دكتورة هند، بس باقي 5 دقائق للعلم. خاصة المنهج التواصلي والتعليم القائم على المهام. فإن تطوير هذه المناهج ليست مجرد تحديث تربوي، بل هو ضرورة ثقافية وتاريخية تهدف إلى صون الهوية السريانية من الاندثار. وفي الختام يؤكد هذا البحث أن تطوير مناهج حديثة لتعليم اللغة السريانية أصبح ضرورة ملحة للحفاظ عليها وإعادة إحيائها، خاصة في ظل التطورات التربوية والتقنية المتسارعة. لا يمكن أن يتم هذا التطوير إلا باستراتيجية شاملة تضمن بناء محتوى تعليمي مدروس وتكوين كوادر تعليمية مؤهلة وتوفير بيئة
تقنية داعمة تشجع المتعلم على التفاعل معها وفهمها بعمق. وشكرا جزيلا لحسن الاستماع. شكرا جزيلا دكتورة هند. راح نبدي الآن فقرة الأسئلة أو المداخلات. هم عندنا وقت بس 15 دقيقة. نعم عين، تفضل. راح نسجل الأسئلة وبعدين الإجابات. نعم. نبدأ بأستاذ نويل. نويل، رابي نويل. هو ليس سؤال وإنما مداخلة الأستاذ داود هيدو. بالنسبة للتعليم السرياني وقرار الناطقين بالسريانية اللي صدر بداية السبعينات 72 أتذكر، أكيد الدولة أنطت القرار، لكن حرضت عناصر من جماعتنا، يعني عناصر حزبية والفرق الحزبية، وهذا أتذكر جمعونا كنا أطفال ب 11 سنة 12 سنة، جمعونا بالفرق الحزبية وقالوا لنا هذا القرار لا تقبلون به، هذا راح يدمر مستقبل عوائلكم، تقبلون لو لا؟ كلنا قلنا لا، لأنه احنا ما نعرف شنو القضية. وثانيا جمعوا تواقيع الشياب والعجائز بالقهاوي بالشوارع، تواقيع بأنهم يرفضون التعليم السرياني. النقطة الأخرى، من بدأ التعليم السرياني بال 2004 بعد كان ما منتظم، أنا كنت معلم وقتها، اجتمعوا المطارنة، مجلس مطارنة نينوى، وصدروا قرار قالوا بأنه هذا التعليم كارثة إنسانية واجتماعية. هذا كان البيان مالهم، ملخص البيان. فالقضية ما كانت بس قضية الدولة، وإنما كانت مناصفة بين الدولة وعناصر بالبيت الداخلي للشعب الكلداني السرياني الآشوري. شكرا. نعم رابي ميخائيل. نعم دكتور عامر. باسم ترابة دكتورة جيان. دكتورة بروين، ولو بعض شو اسمه يعني سمعتك تقرين بشكل سريع، بس ذكرتين اسم يعني ولا مرة ما سمعتك تقولين أورهاي، كلها الراها، الصيغة العربية الراها، الصيغة السريانية أورهاي، بس ذكرتي اسم المدينة ايش بالعصور القديمة سميتيها؟ ايه؟ أورسوم. لا بالعصور البابلية، بالنصوص الآشورية القديمة، العصر الآشوري القديم، أورسوم زين وزلماقم. أورسوم هي الحقيقة أورشوم بالأكدية تقلب الهاء شين، الضمير هو وهي تصير شو وشي، وكذلك أورسوم. إذا اسمها القديم فعلا أورشوم أو أورهم. أوكي. للأسف أنا زرت هذه المدرسة، مدرسة مار يعقوب النصيبيني. ما ذكرتين أنه تركيا هدمتها 1947 وحولتها إلى ماركتات وأسواق. أنا من زرتها قبل سنتين، كان مركز نسائي لتعليم الخياطة. زين، هاي الكنيسة التاريخية القديمة تم هدمها 1947، بس أنا من زرتها كان مركز للنساء للأسف لتعليم الخياطة. شكرا جزيلا. شكرا دكتور عامر. دوري لدكتورة جيان. شكرا للأساتذة الثلاثة الباحثين. أود أوجه تحية خاصة إلى الدكتورة هند من مصر، وعندي سؤالين جدا سريعين دكتورة. واحد، تحدثتي عن تعليم طبعا بلفظك أنت السريانية أو السريانية، هل في اليوم مدارس معينة تدرس السريانية في مصر؟ واحد. السؤال الثاني، في دراسات معينة مقارنة ما بين السريانية والقبطية؟ أنا مو اختصاصي ولا، بس أنا من بعيد لما أسمع أنت بتعيط ليه، أنا أعرف عياطة موجودة كلمة بالقواميس السريانية، وحتى العزبة اللي كتير نسمعها في الأفلام المصرية، في العزبة هو العشب
بالسريانية، ومتأكد في العشرات من المفردات، وما أعرف إذا أكو يعني باللغة القبطية لأنه هي لغة مصر القديمة أكو دراسات معينة حتى مقارنة خلينا نقول. شكرا جزيلا. عندي بحث دكتورة هند، عندي بحث أنا ناشره المفردات السريانية في اللهجة العامية المصرية، أبعته لك إن شاء الله بعدين. أوكي، يعني العزبة، البردعة، يعني ذكر عيط وكثير، حتى عزبة ولا كثير، يعني حتى إنه نقول يعني كلمة أخرى من الكلمات اللي هم والله نسيتها هسه، راح أطلعها بعدين. ياكم مداخلة ثانية بعد. شكرا للباحثين. سؤالي للدكتورة هند، بس قبل ما أسأل السؤال بس عندي يعني تعقيب على دكتورة بروين. دكتورة بروين ذكرتي أنه مار فرام الكبير كان راهبا. مار فرام مات شماسا إنجيليا لم يكن مقدسا، وإنما أعلنه البابا بندكتوس الخامس في عام 1925 قديسا. أكو فرق بين المقدس والقديس. شكرا جزيلا. دكتورة هند، مصر فيها كثير من المناهج ممكن أنه نعتمد عليها في تدريس اللغة السريانية. إلى أي مدى ممكن استخدام الأدب الذي استخدمه مار فرام السرياني في تدريس مناهج اللغة السريانية؟ وشكرا. ايوه بس انا الصوت عندي بعيد، او ممكن بس تقولوا لي سؤال. دكتورة أطلال، دكتورة أطلال. شكرا للباحثين الأعزاء. روان بولس. بس للتوضيح، عقنا مؤتمرين دوليا في نصيبين، وكان آخر 2006 2007 أنا حضرت المؤتمر، وكان عندي بحث عن النصيبين ومدارس نصيبين وأربيل يعني. فاللي نسق بهذا المؤتمر كان المرحوم دكتور البروفيسور أفرام عيسى. أي فكان عندنا زيارة، مؤتمر عقد في نصيبين ناحية هي، كان لنا يعني مشاركين من كل الجامعات بشكل عام 42 يعني. زرنا هذا الدير مار يعقوب النصيبيني، ومقابله اكو مدرسه، فكان معانا اعضاء البلديه هم 10 8 من عندهم سيدات يعني، وكلهم كرديات كانوا. فكان الخطه انه البلديه راح تمنح منح وتشتري البيوت اللي بانين فوق الاساسات مال الجامعه. فكانت الخطه مال نصيب انه يشترون على مراحل وثم ينقبون ويطلعون الاساسات والنقوش الموجوده. وطبعا كان معانا بروفيسور من جامعه كامبريدج، صار عنده مشكله لان عنده خريطه وصور، كان اكو حجر مكتوب عليه بالسريانيه اسطرنقلي، وشاف انه هذا الحجر ما موجود، يعني سوى مشكله وهو سوى منه سارق هذا. الى ان دخلنا كان اكو يعني زوج وزوجه يعني شيوخ ساوى، هذا وحده من عندهم هاي المراه ماخذه هذا الحجر مدخلته جوا بالدير مال الصيبين، ما اعرف شو تسوي به. يعني شوف المتابعه مع العالم لهذه الاثار، واحنا الله يساعدنا يعني. وسؤال الدكتوره هند، كان عندنا اكثر من مؤتمر مع جامعه القاهره كاتحاد الادباء وكتاب السريان، كان اكو توجه انه يعني هذا الدراسات الكلاسيكيه على يعني التوراة وغيرها، انه تتوجهون تنفتحون على السريانيه الحديثه المعاصره كنا نسميها سورث. وحسب علمي قبل
شهرين انه طالبه اخذت رساله دكتوراه في شعر الشاعر السرياني نزار الديراني. وشكرا جزيلا. شكرا استاذ راوند. شكرا للساده المحاضرين، شكرا للدكتوره بروين، انها مبدعه حقيقه ومتواصله في عملها لخدمه الادره والثقافه الدينيه التي لها باع طويل في هذا المجال. بس عندي فد ملاحظه بالنسبه للمار افرام. طبعا مار افرام هو كان شماس حتى مو قس حسب معلومات اللي نعرفها، لكن عمله وابداعه هي اللي خلته يكون، احنا نقولها بالسوري كنارة روحه. كان مبدع جدا. يا ريت لو تكون كتابات عن قصائده اللي كما نعرف هي ارقامها كبيره جدا، قد تصل الى مبالغه نقول مليون، لكن هي بالالاف، وبعض قصائده بها روح وطنيه نهرينيه وروح قوميه حقيقه بشكل جميل جدا. يا ريت تكون دراسات على هذا الموضوع وهذا مهم. اما موضوع رابي داود هيدو حقيقه هو لانه عمل على عجاله فيما قراه، لان الموضوع فعلا طويل وكبير ومتشعب. بس انا اريد اقف لحظات عند قرار منح الحقوق الثقافيه للناطقين باللغه السريانيه. كان من اجمل القرارات اللي صدرتها الدوله العراقيه في السبعينات. كان يحمل الكثير من الفقرات المهمه، ومنها بتوقيع احمد حسن بكر طبعا، منها فتح مجمع العلمي السرياني، وكان به تفاصيل رائعه جدا، وفعلا بدأوا خطوات بها. إضافة لهذه فتح إذاعة وتلفزيون وكذلك إصدار مجلة، بس ما نفذ هذا القرار. والأهم من هذا منطقة سهل نينوى آنذاك كانت مليانة بالسريان. كان عدد المدارس لو طبق فيها أكثر من 40 مدرسة، ولكن النظام التف على الموضوع بشكل آخر. حرك الحزبيين أنه لا تدرسون اللغة السريانية، يكفي بالكنيسة فقط، واعتبروها يوم الأحد يكون عطلة أحسن. فهذه كإضافات وملاحظات مع الشكر الجزيل. شكرا لكل المداخلات. نبدأ الآن نبدأ بالإجابات. نبدأ برابي داود هيدي. نعم تفضل. كلها مداخلات فعلا. ان شاء الله. يلا دكتوره بروين، يعني المتعارف انه نعرف انه هو نرساي هو لقبه قيثارة الروح وليس مار افرام. وكنا بالكنيسه نسمع ترتيله او فشيء انه ابرم ملبانا ربا ونرسي كنار دروخه، اكو فد ترتيله موجوده. فوين هو اللقب؟ وبالنسبه لي يعني ابو نرساي، فيهمني هذا اللقب. من هو قيثارة الروح، مار افرام او نرساي؟ تمام. راح نبدي بدكتوره شكرا. الاجابات. دكتوره اليش دقيقتين. اي لا مو مشكله. بالنسبه لمار افرام هو لانه هو اصلا انا اختصرت شوي بالبحث. اول واحد كون فرقه جوقه موسيقيه لترتيل الالحان بالكنيسه، فلهذا يعني كلماته كانت ترتل، هو اللي يكتبها الاشعار وعلى الوزن السباعي ويرتلوها، يعني هو اول واحد، فلهذا يسموه يعني قيثارة هاي قنارة الكنيسة، يعني هو الأقدم. يعني هو شيء دا يمشي مثلا بالانترنت ويكيبيديا او مواقع اخرى ودا ياخذوه البقيه كلها كوبي بيست. فوين تكون يعني وين تكون الحقيقه؟ ليش بالكنيسه اكو هيك ترتيله انه نرساي ترتيل، خصوصا بمصر. مصر كلش معجبين يعني به ويحبوه، الكنيسه القبطيه. اي لا لانه يمكن اشعاره وهذه ويلحن، فلهذا سمى قيثارة. بالنسبه للدكتوره اطلال اكيد هو يعني لانه بكتاب السنكسار القديسين اعتبر واحد من القديسين، ودوام تذكاره يوم 28
فلهذا لأنه هو أصلا ترهب في صومعة، فلهذا يعتبر قديس. يعني مو لأنه مثلا صار في درجة قس أو بطريرك أو جاتليق، بس لأنه ترهب وقابل القديس باسيليوس. اكو يعني هواية روايات عنه واي فعنده كرامات، فلهذا اعتبر قديس. يعني هو صح شماس، بس هو اصلا رفض الاسقفيه، يعني هو رفض هاي الدرجات الدينيه الكنسيه، فبس لانه اختلى بالصومعه وخالط القديسين والرهبان وتاثر بهم، ووصل ابلغ درجات الكمال من التخشب، بحيث قاموا القديسين مثل غريغوريوس هو اللي يوصفه انه يعني هو مثال الرهبنه الكامله اللي دخلها. يعني شكرا. رابي داود. مسيو مرابا. ايه فرخ ياباني بخارغيق. رابي نويل يتخا خبره يمرخي تول عد قياسه من قياس بقانه كرمي داريش داري بخويا هايدوز يتوان قرار ويتوان مدارس ويتوان كذا، بس ان ناشتي لقيمة در كل دو قرار يتوا ملكي مباطل خاصة والزيبي فهو الالتيف الدومندي مع متأسفين الدومندي هل بت أغني أبوخا يعني خزخ يعني خزخ در قلا يوثا ما قودان مشاريات مقرات الشانة من رابع بلكي يذيتو مدرسة ديين تريتو خميوا خاءت شيء مقراتها بكل ملوءة بيتسورث وخكمة مدرسة خيني مدرسة خيني ايوه بس لشانه وتوديثه بين خراي اب توديثه خمذيه بعربي وبين اي كرمي دارج داري بخويا. بالنسبة لرابي نادر رابي اكد مراد صدور القرار طبعا كان قوة، يعني صدور القرار هي تمام انطلاقه خلال تواوا بس شمه ويوا بردقه ويذوى الالتفاف اللي دي وكل ان مدرسه ويوا مشوريه مقروي سورة قم دختميري له متي ولا درس خرا يوم قنيا 5 دقائق لما قراو من درس قيمه سباثه ينهار لما قراو مقروي يجي ف شمه قوره ويوا بس نافقي قران ومالكي ويران. بسيم رابا. بسيم رابا، شكرا للأساتذة الأعزاء على مواضيعهم، شكرا جزيلا على إصغائكم حضوركم. تمام، راح نبدي الجلسة التاسعة. مشارخ توتت تشا بتمشارخ من رابيثة سوزان خوشابة اتلا درغت ربانوثة ين ماجستير جو صبروثة انجليشيتا ومخشخته للدرغت ملبانوثة PhD من بيت صوبة سلامانكا قوملوءة صبروثة سبواتنيتا أطوريتا ملوءة إديو إلي بود اللهجات الآشورية ين لعزة أطوراية بهاقد رابيثة. شلام عليكم، مساء الخير. راح أبدي بالعربي شوية لأنه أنا أحكي على اللهجات فلازم أقلب بعدين الموضوع. صادف خلال هاليومين يعني مفارقتين وياي، فيعني شوي حتى نلطف الجو، انه الموضوع اللي انا دا احكي بيه حكوا بيه هوايه، واخص بالذكر يعني استاذ ميخائيل واستاذ يعقوب هاليوم حكوا عن هذا الموضوع، فما بقوا لي شيء حتى اقوله بصراحه واهنيهم يعني. هاي نقطه. النقطه الثانيه انه من المفارقات الحلوه انه انا بهالعمر راح اكون مع 2 شباب حلوين يعني على منصه واحده، حتى كل واحد يدلو بدلوه بالموضوع اللي هو يحكي به، فهذا يعني فد مستقبل واعد بالنسبه لي انا اشوفه، انه شباب بهالعمر وبهيك طاقات اتمنى يعني نشوفكم في درجات اعلى واعلى ان شاء الله. هذه من الامور اللي عجبتني في هذا يعني بهذا المؤتمر بصراحه، مشاركه النخبه الشبابيه. اوكي، الموضوع لانه تكرر اكثر يعني من مره نحكي بهذا الشيء، فاني ما اريد ادخل في كثير تفاصيل حتى لا تتكرر تصير ممله اكثر. راح احكي بالنقاط اللي ما انذكرت. ابديها بشيء واحد،
انه موضوع اللهجات اني اشبهها بفد تشبيه بسيط، يعني حتى ما ادخل في تعريف وشنو المعنى وشنو المعرف ايش. اللغة هو نهر، النهر حتى يعني يزيد منسوب النهر يحتاج الى تغذية من الروافد، فاللهجات هي الروافد اللي تغذي هذا النهر اللي هو اللغة، حتى يصير بها إثراء أكثر وزيادة في المعلومات. هذا حتى ما أدخل في تفاصيل أخرى يغني عن كل الموضوع يعني بالتعريف. لعزة ليلة شخلابة برثمة ين بخبرانة بالخذ. طبعا أخني لعزة يذخ إلي لعزة قالاية، لعزة بخبرانة، لعزة بخخجاي قالة يعني رثمة تخبرة، وقالة تمرت الدو خبرة أبا وإذ شخلابة من دوكا لدوكا. ليلة مرة ليلة أختي برثمة وين خبراني بالخذ إلا إلى تخصلي شنايم شملية إذ بهاويثة مردو ثناتا وشوتا باتا ومغزة بريشوثة أي كنواثة تصير إلي بي مبلخانة دن لعزة قطوسة خازة خكمة رثمة مشخل بيت خكمة أثواثة مثلا ومتخروا على يعني رابي بيثا بيشا بيسا بيا بيذا كل أن خبراني إن خبرة شرشدية خائلة إلى يعني بيتا مختمرخ ينشو خلابة بيض مبلغ خكمة خبراني دي لا بخكمة بنياثة قطوسة أمرخ رابا دكانة رابا شوطة يأمري خبرة من واحد يبرد يعني يكون جو بارد يأمري هون قرارة هون قيارة هون قلاجة هون قاشة بقاشة يعني بوبصلة أوكي. وإيثن خكمة شخلابة خينة يعني قولابة أثواثة مثلا تمرخ شخلب يأمري خشلب إثت خمنتي وإيثن خبرانة يعني مخت أمرخ أخني أمرخ خدشة خمدتي لبصورة خدشة قو منجيشة أنا وش بيتا يمري خبشة يمزيدي خاثو ثخيتا جاودية ولعزة بيش يخشيوه خسامد لا بارش من يرتوثة مردو ثناتا ولشانيتا يعني واضحة لا كاد مشوتة بي بمتعرصة هاويثة برصوبة وكنوشية وميذ عيب والتاريخي وعياذي أوكي. مودي لأن قايوثة لعزة ما هي أهمية اللهجات وأرخد مخاميتين من تلقتا من دي قامع مذعب وتهاويثة وهي يوثة مردو ثناتا وأب أرخد صرتا بكنوشية دوك ثنايا دتريك ثوت التاريخ وديلاياثة ديلانايا بنياثة بريشة هر هذا لعزة معادل لمشانيتها ديولبانا وديلاياثة بين ثيوبالة وكثوت التاريخ عمايا وهر هذا لعزة يعني لعزة مشوتة بالمعتر تدليشانا بيثبرشتد ملة واستخصير ثماية مودي لأن قايوثة دم خامثة لعزة دخشي ولي لعزة إلى هاويثة مردو ثناتا أي كلا ميرالا إلي طوعا مردو ثنايا معاذر مروخت الطوعا يرتو ثنايا ناشايا ومعتر ميدعا دراشة لشنايا ومردو ثنايا وإلي هاويثة قومناثا بخكمة أي كنواثة بيش يخشيوه العزة خامن استخصد هاويثة قومناثا ومخايط تاي مخيلا الإصورة شوتاباية إلي العزهر هذا خامن إصورة شوتاباية ما بلختد العزة أخشق اليوتا يوماتا بمزيدة ومقوية إصورة شوتاباية بين 12 خكنوشية أرخاثة مخامثة العزة نومي قوثة العزة بيدراشة وكثوياثة معورت العزة بطخصة يلباناية ومدرشياثة سنتا مثقد مانوثة مثقد مانوياثة كنوشياية يعني المبادرات المجتمعية وشوتاباية ومخاميتي مبلختد مصعد علامة خاثة قابرستة ومقويثة العزة هر هذا بأرخد ملبتة وتربيثة يعني إنجباثة إنجو مدرشياثة طقسة وديلاياثة مبلغت العزة جزوياخة وعذعيذة وعذواثة وطقسة تودي ثنايا كل بدم خيلا لدايموثة العزة يعني قد باشي شوتا بوياثة كنوشياية إيثوثة شوتا بوياثة مردو ثنايا علماية ينتودي ثنايا آني تبلخي قبرستا وسنتد العزايا لشانا ديلانايا
مع بذانوثة شخلابة شوتاباية على اللعزة وبصير واثة كنشة لشناية موديلا يعني أول لخة مصوثة لباسة شخلابة شوتاباية اللعزة وبصير واثة كنشة لشناية يعني لعزات إلى الأمريل الأقليات اللهجات الأقليات يعني ناشئ أخني أخت خشوي لنقول آثرة كأقلية فيعني أي خشو تلخا من دوسامة مذينا يوثا وعلما يوثا عم ذينا يوثا وشقلها وتعم كنوش يخريني نبلي لعزة برقل يقرد لشانو رشماية يعني أخنا نقدو أثرة بخايخ إدخالي شانو رشماية لعزة ولشاني خيني ساما زودة قدنا بصير واثد كنوشياية تخمارة بتلاقى للشانة بتلاقى للعزها من سبب ما بلختت أول لشانو رشماية بياشي لآون إسا الجوجي يعني أثرة كل جواجة لأله ما يلبتو علامة ما بلختت لشانو رشماية خي خيتا يوم درشياثة ومصعد علامة مزبن ما بلختت لعزة دوك ثاناية نخرايوثا ومشانيتا أي نقطة بش أساسية لا وأي كلن يعني مساسجرة خلو إديو رابي ويليام تونيلي باسا مشانيتا بارسوبي من بنيثا لخريتا يعني من أثر أخرينا شونا ينطارس موزاغة بين لعزة يعني شق من لشاني يعني مطالق حكمة استخصي خذايد لعزة عتيقة وما تخازخ دخزايا ويخ بأثروافة قالوثة يعني هم ماشا تاما أبن يعني لا أختي لشانة اللي بتلاقى يعني لعزة بجاندية بتلاقى لي سبب شاري لي يقولي شانة خينت دو أثرة بولطيقي ومردوثة سوياسي كالي درقل مخايتت لشانة ين مقروتة خالي شانة بقطيرة معوذ المنشيتة العزة وأبنايثيها طلقت شكله لشاناية أي مخيلوثة العزة دوك ثاناية بصري اجت بيشي العزة يعني زبن يعني باصر خالها أب بصلة يعني شكله مردو ثاناية بصري يعني وتالق خسامة من يرتوثة عمه مخايثة لشانة برابع جاها مع بدي شو خلابة شو تاباية لمزقتت لعزة بخالي شانة مخيدة مبصر يعني مزبن ديلانا يوثا مردو ثانية تأسب لشانة يعني قد بيت شغلت لي خالي شانة هامل لشانة ورشماية لمست ما بلخيت لك كل العزة قاويدية بيش مندي على حساب مندي يعني بشغلة مخه بشوقة أوا فالهذا خرابة من خبراني رابة منها العزة بتلاقى لقدنا مديانة خو باطق مخامثة العزة خيك مكنوشية مخبوطة ليتكالي درقل شخلابة بيد ما بلختة العزة بيغلي بريشة أخا خامندي أنا يعني أنا من ديانة ميريلي بالكترابة بيشة لميرة يعني ما هذا بثاوي مسور هوا إلها إنا بصلة العزة ماسخ صدرخ لعزة البصلة رابع إذ لعزة أخداناية يعني إقليماية بريشة لما بنيثة لخريطة جوخا أثرة يعني جوخا أثرة مخان تمرخ أثرة عراق إن أمرخ متجلدة إتلن دشتا وطورة لا تخي أمرخ يعني تترشخ لا مغدادة لعزة ناشط طورة رابا مشخل بلن ناشط دشتا وأيا يعني رابا يخزيخ لا رابا من ناشط دشتا صوثخ أخني ناشط طورة يعني تأمري لن برمي إلن وإثرابا ناشا من ناشط طورة لن برمي لصوافد ناشط دشتا أوخا شخلابة إيثن لخا إذ لعزة شو تاباية مشخل في بين شو يكنو شاي العزة ناشا عميرة بمديتا واني دعميرة لبمثواثة يعني أبدي لقمذيتا قلتي لهم شنو يساق الماثا يعني خواطة بناشد ماثا هرب غزايلة عسقوثة بلعزة ليلة مصايا مبرمخة خجال خكمة خبرانة سب أنا خشون شرشايوثة إلى قمثواثة بالزودة من مديناثة مودي لموراية ين أسقواثة تبقي قم لعزة أم عتيروثة العزة تبقي برقوا العزة عسقواثة مخمثة دينا مصعد علامة خامن دن من ديانة سبب مختمرة جو علامة مبلوخة خالي شانة أو لشانة ليلة خواش اللي كل العزة قاودية فالهذا خبياشة لي يعني خكمة خبرانة بتلاقى له بصلاية لا من قولي شانة هر هذا
زيادة مدينايوثا وعلمايوثا يعني العولمة من دي منطش وخلافة شوتاباي ومردو ثناي رابا ودي لنا بزونا علمايوثا معوذ التوخرت لعزة دوك ثنايا وروخت لشانا رشمايا سامو زودا من لعزة خويشة لقو يرتوثا سبوا ثنيتا أو من دي رابا أنا نقايلة وأي يرتوثا مخميثا وبيتسوا واثن وكد أي يرتوثا لا بشلك ثيوتا الخامث خياريخة عم زونا نطلق لون رابا منها يعني إن آثخ أوذخ من دي قدم خامخلة إن مشارخ مخا أخنن جو يرتوثا عميثا تامل أخوشتا سام زود أخويشة للشانة يعني لعزة بالزودة إن تدم خامخلة أول لعزة جرق مخامخلة أي يرتوثا ومكبشخلة تلا آزا وتلقى وبلقى منن ومنشخ رابا من ديانة خشون برقلة 5 دقيقة يعني لبين بيضا بالزودة بياشا لا بس خامن دي أختي ما تخرنوا إن تخرخ أخت مرن أخنن أبقو خادوكثا جو خابنيثا إمن تخواطة لا عما بأغذاذي عما بريشة بلعزة مغذاذي جودي بنيثا مخيودة له بخالعزة يعني إن تخرخ ناشت حبانية ينجو كركوك حبانية انتي لخيه جو كركوك حبانية من خمشية واشتي هل ادي يوم بخالع زي مصوثي انتي لبزناية انتي لطياراية انتي لدشتاية انتي لكل من دي كل اللي شانها ابن أرمي ين اللي شانت نوتشياية أتخشت أمرخلا قد بشباشة برمتا كل مصوثي بدولة عزة وهل ادي يومه وأب جو كركوك هر هادخ يعني جو كركوك أنا يذن إثواناش الشقلاوة شقلوناي العزها بريشلة إن جو كركوك تي لخيه تاما بيشلة اللي شانت أرمجناي فأبنا من ديانة معوذة يعني إمن تي خواطة رابا العزب أغذاذة براشة لأختي خالة عزا بياشة لأول عزم خيدقة كلها وكلها باليابة لو بجواجة لخاطة ورد شنة يعني بدأوا بصلة برقلة داني خشون ومبخليتوا لي وهاي تبسيمة رابا بسمت رابا رابيتا سوزان وبسمت رابا صيرتها خبدانا بسمتها ولدها ابو صايا بين أسرنا ختمتها بشوراية مرخ اللغة نهر لشانا نيري مرخ حبانية كل غزالة خال عزا مخيدة قد طرمي الإغدادي أبنيرا يجاوج مخت أو بي قد خزالة أرخد قاني بسمتها رابا باصوية تريانا إلى رابي يوسف أوديشو يوسف أوديشو إلى خكثاوة خماخورة وإلى مخشخة الدرغة ربانوثة من بيت صوبة صلاح الدين بوصاية يوسف إلى خدشمة النقد النفسي وتطبيقه على بعض من رباعيات هانيبال الخاص باقة يوسف. السلام عليكم تودي شبلا مخت متخرى أخوني شبلا بوصاية إلى بقدشمة بوخانة نوشاية على الخكمة من أربونة هانيبال الخص النقد النفسي على بعض من رباعيات الشاعر هانيبال الخص قمت مشارن طلابي ومبخلتا سيامي لي بلطيقو باوربوينت من هذا لما تشخيتو سيامي وكثوتا طلابي مبخلتا إن ليلة أومدي ليلة وايب إيدي بصورة وانتخيمة بخازخ شارة قد أومدي خدشا بوصايد قمدانا كله ويلا بوتليشانا ومندي هدي خدشا دي رغبت شيري وصبروثة يعني ها مو زاغة بسيمة ومجربخ أوذخ نقد نفسي قل دوا كثاوة نقورة يعني قما يشق ماذيخ بوخانة نوشاية مودي له نقد النفسي بني له الشراية أو بوشارة نوشاية التلويذ اللي سيغموند فرويد كلن يدخل مني له بني له المادي لبليخ اللي فرويد وكي خازي بتمندي تلكثي وأوسخا خصبراي خازي له بخائنا بوصاية نوشاية يعني إلى بحث نفسي ليه خازي بالدواء من دي كثيوة بخور خخيتا متبصلة لكثيوة متأثواثة لكثيوة متلشانة كثيوة يعني خازي من دواء جيبة نوشاية قاموا قد ماطي مبوعة طشيت إلى قلبت كثاوب قاندية قاموا دي أباي قد ماطي البرسوبايوث الدو كثاوة أو كثاوة موديلة من موي زدي موي مخب
مودي ثمديانة يمطاشيلا قمناشة إني مبيني قو كثوتي دية أو قول إني بالخانة أمنايت هذا قبت هادخ بناي المودي الثلاثة درغة رخشانايا إلى أو جيبت أخني ريش غبية قو تخمنتن قو موخن قم رخشانايا إلى بيل وبيل بالريش تدبية ولا ريش تبية أو هونة برناش خمارة لا رخشانايا أو تيلي طميرة يمرخ لي هونة طميرة إلى أو هونة العقل الباطن تأخني ليذخ مودي لبرايا قاوي إلى الدين لخا بوصايا مباللك قدوه بشي أو بشي خازل الساية من دو خينا قليا إلى الدو طشيا زدوثا خاذوثا خبا أسقياثا تخرين الدين تاما يا مطشي إلى مخسر داب خبيثة ناشا مختي يامر فرويد أولا رخشاناي إذ قاودية أو وإلى أن متخمنياثا التي صيرة بخيوثة وبيشتا وإلى مخ خيواثة مخ حيوانة وإذ أنا الله إلى صيرة بد إسي وريشواثة ومبادئ برناشة إلى أمندي أولول أو إلى مندي ختايا وبيبلقي إذ أنا أو تأثر بالدوا ودوا سب خم من الخوذة اللي ما سخنا برناشة خيس باي يعني قوت هذا ماسخ أمرخ سخاخ صبرايا نوريلي الدرجة لرخشناية صبرا يعني أو من دي لكثيوة إلى نورا الدو من دي لمطشيا جوهونا الدوا كثاوة أو من دي مدوق خلي بتكثاون مهيرة هانيبال ألخص طبعا خيوثة دي لما صن كلهم تانو بدية داني رابا كريثلا بريل بكرمانشاه البو ترموطلاثي ومنيخي ليجو أمريكا شترالبو أسرة إلى راشوما رابر يشايا يعني ذي إلى بعلمة وإلى أب كثاوة بسورث وأب فارست وإلى أب جالوبا نحات من أرخت يعني قصة لخانة دخن بلاخر الخسامة من كثياثة دي قاريلة شما أربونة إلى أربع جرقة أختي أربع جرقة أي هون صيار الله بلخياثة الرشيم الله قد ماسخ مبلطخ مو أذقى من شوماه قاودي مو أذقى من صفات غزاي وقت إلى برسوبايوثة دي إلى تايورتا إلى ثورية إتل ثورية وإلى مغبانة شخلا برابا الخمس بتقمث أوت إلى هانيبال ألخص إلى أو أمانة قماية بثخلة بذقلاخة أمنة دارايا معرض الفن المعاصر قو إيران كلها قو تشعيثة إيران كلها إلى أو قماية يعني دوم دي غزايخ إلى مغبان الشخلابة وخارث غزاية وخ موشمة بخازخ مغبان الشخلابة وتايروثة بأرخة أربونة وأبلو خياثدية قطوسة لخ غزايخ أي لختدية إلى مغزوية باثي أو جيبت إلى ميلانتا إلى باثي أو جيب خيانة إلى تشيغيفارا إلى خارمزقة تايروثة لخ إلى مغزوية خبدية قدوة من دي ومن دي ماسق قارخ من أربونة دي إلى مارا تانخ لتلا هيج خشرارة إيتوتا مخشة لتلا خبرشانة خاذوثا تشتي خمري شقل أمرقة قاشة لبا خذية أختشيك ماشخ بمشتوثا لخ غزايا وخ أي تايروثة لدوايا الإيتا والكنوشيا والمديانة تخليبة إلا أتأخني بيخلئين أو بي شقلابة شقل كل خمندي وتم بسمخ من دي غزايا وخ من دوا ومن دوا أربونا أتقم قارني وأي لختتي تغزاي لا لخ مغزوية لي أخت إن أو تيلشقي لك ثاوى كهنا لمودة إيله ولم كابوش إلا ناشي أو ليبيا أو من دي مغزوية أي إلى كبشتا بخا أرخا ريزا أبخا ليلم تخموني كل زالة لبطر دية لهونا من هذا خمار شوف كل خمندي ومبسم خرطة غزايا وخجيبة خينا من هانيبال ألخص أو إلى خبدية قكيانة وخبدية طبيعة وشبرة وخا إلى خسامة من دية غزايا وغبدية ولختدية دخت إلى مجروبة أخت إن أرى تيلي بيد لا تخجلولتا مغزوية أو جيبة شابيرة دية إلى إيلانة وقينوثة لذقا وبنيانة ولذقا ومندي ومدوقة لأول مندي بخا من أربونة دية تيلي متخورة بتمشختنت مغدورة بت مخروتة بيئة يعني فمارلي دجدوش أنا هقويات خاماثة طلوش أنا كيانا يعني مشختوني أنا كيان هاوا وياماثة
قربوننت مبقي ومقدي الإيتوتا أوديشو لبلاشم إيشو بتماثي يعني أمارا ناشي مقدلة أغذاذي وأخني يعني وخلدي بليقي بأغذاذي إنا مغدور الدين كله هو لقياذة وهو لخراوة وأخني تري بليش بليقي بخكم ديانة خيانة خجب خيانة من دي إلى الصيرة رابة برمزة بثنهر برمزة أثرة آشور أتيقة آت إلى من تخزاي قولوا قياثة دي أختيتم خزاي لخا إلى قلقام الشيلة وأنا مديانة وأخ السيارة اللي بتأربون دي تشوي تريت إلى ماري وقو خلمي آنو آلاها أرخى يا عليما لا آيلا ولا آها كربة ألطاوة ليلة خقرة خبقة خربة إلى خقناها لخ خزاي وقت إلي صيرة بترمزة ديان تيويق وأثرد آشور أتيقة وهربيدانا هو مغزوية قائم ديان سب أوجي بخينة دي لختها إلى بنونة أمتن أختن إلى بلاطة من خدوك ثوراقة وزالة فمغزوية لي آنو آلها مودي لمار اللي فأي أو أربون رابل الصيرة أختن إلى هرأية لختها إنا كثوتها يعني لرشمت خجي بخينا مغزوية لي توتاوث الديان نردوبيا الديان مغزوية لي أي يما طنتها بنونة ديا وإين بيشت إلى خاضروانا أختن بي مرقالي وأختن أي يما إلى يما أمتا أخه لم بشوقي ومغزوية أو جيبا إلم تخمون رابا بيدي قاموس بن خازق خيوثة ثاني بل رابي ومشونيا من إيران لأمريكا من أمريكا لإيران ومن الأثرواث خينة يعني لخا قياثة لبية بتخيوث ديت إلى خيلة قتو تاوثة صيارة لأو من ديت إلى طشيا قهونا طميرة تخمار اللي بلاطة لقدية لختة وأبقوا أربونة اشتيوطلا تي لمارة قاودية يما رشتا أدمال بالقاتي طليتها ششلة وجوجلة طماطنوة أنا الشليتها بخيلة بطشوة بخشكة شوقالي بشينا دبرهطة تخي دلهو يا مجخة كليتها لخا غزايا وخ كميلة غزايا إيقوثة قمشانيثة إن مش خطة أمتدية أو مش خطة دية أو بيانة إينا بثر كل آها خا سامخينا من برسوبايوثة رابي هانيبال إيوا مغبانة صورة هماشة أي كوموثة كلتي لمغزلة هر إداير الصورة قو أربونا تلمارا تبخبن دا شخلب للبارة خشكة باشت إيدوخ مرم لم أرى خا بريكا لتلخ مصيت الناشي ممطت بوصايا ممطل سبثة خبشيمة قخكة يعني أختي ممطل قخكة ولخ غزايا وخل ديا لختديت إلى مغزوية جيبت التخ إلى سموقة دمانة مغزوية بلاشا إنا أولل رشم لقاندية رابا بثواثة مروملي الأخت إن خابرية خاثة أو إلى صورة خاثة بقونا ميلانا تي داير المية داير الشمية داير الخيروثة داير الخاذوثة فأوجي بخينا أن يعني أقوهونا طميرة دية هو البلاشا بالمشخط بلطة وزلتة وقانت أمتي وهربيدانا نجاروبي لتيول الصورة هلا أنا رابا بكريوث أو بصايدي رابا يريخة وإنا بيلي بس ممكن خمدي سورة بود مالبان هاني بالألخص البت هاني بالألخص أن أربون دي إلى كثيو وكثاوت لوقت مشخاثة تهاني بالألخص إلى بود كل ما إلى كثيو رابي هاني بال خسامة سورة منا يمري لأربونة مختمري إنا كثيو إلى أبو راوي كثيو إلى هوماسة ملحمة وكثيوة زمرياثة كثيوة شخياثة قميرة إني الرابرة بصل كثيوة شق من أن الخياثة شبيرة تغزايلة ويعني قومت أخني عراق لرابة يدخل رابي هانيبال إنا تبي لا أي ذية له بالخياثة دية يعني لا أختشي قبني أمتن وبني أمتن جي وبني أمتن جي يعني يطيله إنا بالزود عراق نخشى ورابة يدخله وأختشي أي لا وشاوي وين يعني أي أرخد بوخانة وشاي نقد النفسي ماسخ رابا كثاوديا ما بالخخلة وبرابا بلاطة أخني ماسخ خازق بدية رابا نتائج وهاويتهم بسيمة رابا تودي بسيمة رابا يوسف وأبقاد بسيمة صرغ بدانا رابي لورنس
هذا الرواق منزوم. هدية بتهاوخ عم باصويا دطلاثة ميقرأ جابرييل جيورجس. ميقرأ جابرييل جيورجس إلى خا باصويا جو خقلا تصبروثا أطوريتا سورييتا وإتلي كثيواثا وترجامة بأها مشق بأها خقلا. ملو أدرابي جابرييل إلى دانيال داوث بد بنيامن بريالي ألبا أطشمو إسري 8 ومنيخالي تري ألبا وشوسر. رابي جابرييل شمايت سباي اسمعي باقد اتلوخ 15 دقيقة باقد رابي مشاري رابي ناس مشاعر مديا مشاري راب سباي من دي قماير بين دانش لامل كلها شو تفاني يداه الومادا وبريشايت باكستاني أنا تينا هدامة قنطرون مردو تنايا أطرايقي ومديث إنه هدرة تلمطو بالطيبوتا دا برستي ولا خدين شاركي خموخن يداها أو دوتا مردو ثانيتا بت أخت متخرف من قبضانا ملوء دي إلى الرابي دانيال داود بن بنيامن ملوء قمني يعني جوانايت سام زودة منا يمناتا ربطة منا إيوا اللشانة وبوصاي لشاناي أنا بريشلي خاور خيتا تخمس من بوت يعني بوت لشانة إنا بورقة خام لشنانة يعني خبر صوفت إتلي جرة وكشيرواته وخوباته يداها جغلة لشانايا ومطورانوتة لشانا انهاوي سبرايت يعني بورقة كتاوتا الكترونيتا عبت بين شرايا خا مدانوتا كريتا يوين بوت رابي دانيال أبن ليل سنيقة رابي دانيال إلى بينا مشان رابي منه اوكي رابي دانيال ليل سنيقة المدانوتا يعني خا كتاو مشامهلة على من يخلى إنا بيون خا نهارا كريا ودية رابي دانيال برون شماشة داود صومت بيت بنيامن في وليدة بشيد قلبه تصامو اسري شوى يوم ديتا تنينوي بأطرد بتنهر العراق مشوريلة قريانة بلشانة أطرايق وبدراشة قشيشة بانفل مدرسة أمريكيتا بمديتا موصل ينينوي ايكت شماشة وارجس مامونة إيوا ملبانا جوداي مدرسة يعني جو مدرسة أهتا بخارتا جو بدراشة شروايا رشمايا يعني مجموعة اليلبانة شروايا جو مدرسة رشميتا إيوا بشمة مدرسة فلاح يعني مدرسة الفلاح ايكا قشيشة يوسف بيت قليتا إيوا ملبانا ادلشانا آطرايا ويلبانا مشيخايا بسبب يعني باب رابي دانيال شماشا داود رابا مهيرة رابي الماس سورياتا شخلفت له مطير نصر تطلع شماشا داود باب رابي دانيال مهيرة وبلشان السوريايا خبوتادخ ملب وخرابي دانيال يومايت خا صات يعني خا شاتا وبريل بداها ورخا خبد لشانا وديتا ويلبانا الله يجو غلت لشانا سبراي لشانا سوريايا بياشو مفلخة جو اتمدنخا وتمم لي رابي دانيال راحت قريانة جو بدراشة رشمايت مديتا تنينوي الموصل ببراقة شيت 1948 فلخ لجو شركوت تنوطة جو مديتا كركوك وتاما قنايل سهدوتة لشانا انجلسنايا بياشا لقريتا لور كامبريدج سيرتيفيكيت LCC وبشيت 1900 اشوق لرابي دانيال أطرة عراق وغزق للأطرة كويت ومن أطرة كويت بشيت 1988 بشواقع للأطرة كويت وقمديت بشرايل جمديت شيكاغو بأخدان بخيدة أمريكا هاي وخانو هارا كريا الخيوط رابي دانيال أبن ليلة أهم لوئي اليوم يعني تياون خا مدانوته بتخيوته إن بين مقدين قد رابي دانيال إتولى أودياته وكشرواته مشامها جرابي جغلة أخطاوة وجليونارا وسبرا وسايوما ورسايوما مغلة وهرادخ مخورة وقتي ولا مشخاته يعني مدخل شنة بين 1954 وهلا 1900 دادان براسي ومغالطة جلجامش جو أطرة إيران رابي دانيال شوتبه لجوداها مغالطة بخشمة مشخاته من يانا طلا مشخاته
بلشانة سبرايا وهربديد أنا مقدرانة والبابة جو شولانة مطوعة نينوى آية بشتوشت استا بيد بابة شمشة داود بابة رابي دانيال قوم ديت تكركب بشيت 1954 وصار تشتيتة يعني بشنة 1900 الدارت إسري ويلي رابي دانيال مشتقلانا كلنا يدي مطوعتها من بار سيبوتة بابة وجو يغلط جليونوتا أبريسي لأخت متخري مشخاتة يوم غلطة جلجامش اتبراسة وجو أطرت إيران من 53 ل 1900 ومشوت إسلي رابي دانيال بشيت 1900 اختار سئتة 5 برصوبة من خورواته آنت إيوا يو أو تو مكنا وأويشي إسخريا لعازر وشاول سيمون إيشا أسكر وشليمون عيسى بنيشة برستا دغدم غلتا بلشانة آطورايا أدخل شوماها بيت نيسانة إينا ألتطاشمتوا أبنت قنية وبساسة رشمايا من سلطانة عراقها بشيد 1900 أهم غلتا لا تيلا الإيتوتا لمصي لبرسي أبقى منيانا منا بألتجوشيت ويلا يؤطرت عراق بشنة دشتية بشيت 1900 طلابش لرابي دانيال رشيما أخمص آيا ومبرنسانا بين شريكوتة نوطة يومديتة كاركوك وغدا سئتا أدبخيرة هولنداي يعني يصوبي هولنداي وأمريكاي آنت مورن طقسة قامايا أتخاشوا كمبيوتر يعني سيستم كمبيوتر مورن جو شريكوتة أتنوطة يعني جو كل مدن 5 آية وتاما إيوا إيك دخنيلة دعتا قاميتا ينشروتا أبقاها تقنوتا خطة بزالة رابي دانيال متخرج لقطرة كويت بشيت 1980 من كويت بلاطة لقاء أستراليا تاما تباقي لخوروات خامن خوروات إيوا مشوت بانجي ودم غلطة متخرالا أو إيوا ميقرايو أو تو مكنا تشاقل مشتقلانوتا قميويلة مشتقلانوتا انتارستا اتخطاوها يعني آلة كاتبة تايب رايتر بلشانة آطورايا رابي دانيال شقل الداه واليتا وغزق لسنغافور قد ترستا الدنا اتواتا ومريستا الداه شولا إن تام الزيلة قد خاشو خاته بليطينا وطاوقتا ليزر شوريتا بالخانة مصيا مكملة الداه شولا خاورتا بشبشتا من طاوقتا اتإيداين آلة كاتبة بشيت 1983 مطيلة طاوقتا ين برينتر خدتا قامتا اتليزر لأطرة كويت وإيجا مشوريلة رابي دانيال متاروسي أتواتا بلشانة آطورايا أتبيشي مبلغة جو كمبيوتر أم طاوقتا اتليزر ين برينتر اتليزر خطة بشيت 1984 مصيلة رابي دانيال متارس خاخرزة ين سوفت وير بروجرام بشيطة لطواقة لشانة آطورايا كمبيوتر بطاوقتا ين برينتر ليزر الجاها قامتا جو تشقيتا دطوعتا الكترونيتا بلشانة آطورايا هل بتاها ايوا خا باسوقتا رابا اروختا يوم طورانوتا الطوقات كتاوة آطورايا بلشان فيشو من قمدان مبلغة يعني بطوعة ميكانيكايا اختياطخ بشيت 1988 فيش لطلبتها من رابي دانيال الشاق المشتقلانوتا ضمناتت لشانة آطورايا بمغلتا شوتابوتا أكاديميتا أطوريتا هاي اللي يعني بلطلي من جغلة طاوعوتا دي من أوديات رابي دانيال همزون بود جغلة جليونوتا ات إيور السايوما اداها مغلتا تبشلا من برا تغديتا بشرمة هرجي أكاديمايا أطورايا جو أغدان بخيدة أمريكا بدأت أنا بلخ لرابي دانيال كشيروتا أزريزوتا المقليتا الشوية اداها مغلتا أخ سايوما ضمناثت لشانة آطورايا جاوانا ايت سايوما وقد لشانة آطورايا المدخل استروخاشيتا يعني من شيت 1988 هل شيت 2000 وبمصاياتي الله يترابي دانيال وبيدعت رويختا أبخو كامد لشانة آطورايا وسوريايا مصيلة الشاخلبلا مغلتا من قدام مغلتا بشتا بخامنيانا باصورة تبتواتي بياشو بريسي بلشانة آطوراي وإنجلس نايا أتبيشا طويقتا بتريل الشانة وتريل الشانة برويخوتا وتري جاي بشيتا يعني كل اشتارخة
بالط خامنيانا من داها مغلتا متخرن إيو شمت هرقي أكاديمايا أطوراي شيت ألبو تشومو وتشطلا متورس لرابي دانيل أتواتي خاتي ترو تايب قا ويندوز اتلشانا أطوراي تبالخي أن تحسا خاتا كمبيوترز من باطر دها خيوتا يرختا وأن خباطة كشروات رابي دانيل جوجيغل بريشيا متخرن طاووتا وجليونوتا وسبرايوتا وماخوروتا ورسايموتا دمغلة ومطورانوتا الطوعة أطورايا من طوعة ميكانيكايا الطوعة إلكترونايا من يخلى جو غدان مخيدة أمريكا يوم تسري 4 بنيسن شيتري ألبي وشواسة قبل دها بين ما تخرن قاتاتك برصوبة اتلا جرى يوم طورانوتا لشانا وطوعة لشان وبرستة ثاوي بلشانا أطورايا خشيخنا أمينائية الإخارة وخشيخنا المدخورة كل برستة ومردو تناي ابن عمان بريشايد آني اتلون الصورة بلشانا أطورايا لم بذا دانك ما بياشلن خمسة دقيقة رابي هل بتجرت رابي دانيال إيوا خا جرى يعني قد ما يعني خيرة يوم طورانوتا الطوعة أطورايا أخبر تخرن من دي شولا يعني نصيخوتا تويدا لرابي دانيال قداها جغلا يولاقا كل كتابة أطورايا ومغبانة لشانا خا برست أروختا قد أوري الدنيا انترنت وهاوي أما مطورانوتا التقنوتا خطا جوتيول وهذا دخ ماسك مبلغ خلداها يعني بصيتا الدنا بصياته الكترونيه الدنا اتورات مصاك مبلغ خلقوا انترنت يعني جو نص اشقالياوه قاملبتا من رقه وملبت للشانة يما قد يبالدي انت اتي بشوي اين شغلتها الاتواتن ولا خشويله يعني رقه من داها للشانه وبشهوي لهم برسته قاليبتا للشانه عشان أنا بقاتل الختامة بسيمة رابع هذا برست إن إيتن نوهاري شوالة بتاوخ قناة من تمنخ بسيمة رابع بسيمة رابع رابي جابرييل شكيرة على جلسة ديا قم عوضالة خدشة مرقلتن أنا خشولي بيقرك بلشن بس لم لبلش لي بسيمة رابي جابرييل هلبت رابي دانيال تروسم عثرنا للصبرايوثن وللشانن بتشقلق شمانة تلاقي بوقاري ين شو ين اوكي رابي بنيامن رابي أكد أوكي اوكي لا خلنا نروح قلالين بشوي مصورين مصورين ولا طلابة قد همزم اتلبوا قارة قايم كالي زهمت له يا فاقد رابي بنيامين بسيمة رابا خيختا قطلامة قروانة ربيت سوزان مشريالة مرة ترونتن أنا وجاك هم زملا بدلعزة لشوقلن بس آتي ما شاء الله للدخ مدي تاوي قال خر إيثن يعني رابس زجوري من قال خمن سبابة بوش خلاني قد لب يشتد في شعيد لعزة الأمريق للشاني إيلم شنيثة يعني هجرة يهوية قصرية أو هارت خب يعني مجانب رزاد جانب التريسة بابي ريشاي خمنا يا صلمن يأمري بعربي اللغة بنت بيئتها يعني أتيلم شنوي جمذيتا سوري من ماثا خاشلة جمذيتا خواطلة بخكنش يا رابر ويخا خرطة ويا ملبانا ويا مخارة ويا بلاخلة
اوتوماتيكيا خبرنا مش مبلخ لا اخيتا اديوم يوم ان خبرانه بش طيمانه اتلن اخنا الى ان خبرانه تنسيره بقره تنصيره بزرعته اني سامزود انا قلت اسقن جو بالروجه ولا اوذن هذال ولا اوذن جروه ولا اوذن قبصا وان كل اني مبلخ يعني كل مياتن اوتوماتيكيا سبب لشي ون بلاخه رابس جوري منخ وبس مجانخ امه قوم اويله من سبابه رابا خلانه خبو قاره كريه اتلي راب يوسف قالوا رابا بشامن لم صير يشمنا خشلي مديسيتا امور يديوخ إن انا اخشي غزيلي مخويانه ملوء الديوخ كثير تلاقي 40 بقور لخ 40 الى زعاره قا اربا بس اني رباعيات لخش ايبه بعربي زعاره انا انه يعني مخشختي وياه رويعاياثا خمدي هات قامو 40 بقور انه يعني قامو دويد لا تصغير رباعيات هانيبل يعني رباعيات الخيام الى نوع من التصغير اذ خمدي تدويد التصغير لو الى خمدي خينا بس بقورا قليبته وبسيمه رابه انا مخبلي او طخست برقخله بوقاري خرثه هاوي بونايه رابي اكد بسيمه رابه مقروانه اها ملوءه بدزوت بكالين كز ميقرا يوسف انا ملوءت رابي هانيبال الخص هلبت انا برسوبايت شيتت 1999 تبيقيون بي برسوبايت جو طهران هانيبال الخص الى خاشمه رابا خيلانا رابا بين خاطري من ديان زعره مزمن باصه الى خا برسوبا اكاديمايه اولا يعني مقريوه جامعه اتله قميه والوالي خاسور قاده اتوجاوي اما وتشعي وشوا من لاثه بلشانه برصايه اون ان متويله ان خشخاثه دي يعني لثوه خكمه خبرانه اجنبي يعني خكمه خبرانه خاتيه اون قدي صعتت اثوه مخشخيله اما وتشعي شوا من لاثه وشقيل انا شوبه قلشانه برصايه تقينا من شولة اون برصوفايت ايخا تتري اون ايوه ملبانا يعني هن اخا امانه ديعه وجو جامعه طهراني مقريوه من الديا جبيته قلت ويلن جبيته خامن اوانا ربطه جبيته دي ايوه فيديو مخديقت خا معرض خا بثقلاخا بثيخا كل خدويه اتي يالب هل ايقت اخنيتينا سخبرن كسله توال طلا اربا يالوب ويالبياته مغزويه وداخي رشمي من ديانه تخمونه نبيه وبزوده من ديا خكمه لوخه قميه ولن خكمه لوحات دي وقميه ولن خامن دن لوحات قمو دخله اهداء برلمان اقليم كردستان بخشاون هل دنشن خراي ومتوتج خامن قاعات برلمان وبسي مرابه تودي رابي رابي يا جاك هلبت بسيمة رابا تروانتين ثلاثة ادبوصاية لين قالي بلاطة درست له من دي قما يا ربي تسوزان ظاهرة القلب المكاني متخرخ باسة ديثا إلى خمندي رابا أني قاية أتي متخرخ خبرة ليش بتخارة موي وإينا إتلن رابا باللعزة وليش أنا هاوي أو من دي قطوسة قليلة ينقليلة رثخ أو من دي ظاهرة القلب المكاني إلى طبيعية يقولوها طلمو من سبب هل بتقولها جبش بيشة طلمو سب لهجة هم خزي أرخة متخر ولا أخن أرخة بالسنة يتقلي شانة قد ناشط لفظلة بقى يبايش وبزونة يبايش وشخلة بهالبت من دي خينا لعزة أي إضافة لهالبت ليلة بقارة لعزة ينمرخ لعزة لشارع ثرايا مخمية لقى خكمة خبرانة هلبت إلى للا متخرج يقول لك سيقوند للشانة سوريايا ين متخرج لما يرى لقالي للا مبلخه قطوسة أنا جو بوصايد تبلخوا لي جو ماجستير إثوا خبرة إثوا كشب كاب شين بيث طيلي باسا دي ذخزيلي إن قوتوم أودو هولي مرة لا متخشخين بي سورياي قوغن من هولي مرة لم تستخدم أوكي أنا أقول أزدي ذي بيش لمو بلخخ نمرخ رابق يقو لعزة تيراي مرخ لقنالا كأمرخ كشبلة شقيثة يعني كشبلة قاري
قولي شان أرباي لكشفة اكشيب ليني تلخله قام خد شموت خير ربي مخاي خا خبر خينا وتيو ميوري قد ميوري يعني مدحروجي خامندي من لب عربي لا قهادخ إيثن خكمة خبرانة قول لأزي بيشلم خمية قهادخ لأزي إلى رابا نقايا قد رشتا بوصاية رابا نقايا وهلبتها بسمت رابا سبقاتي بلخلق بو ملوءة يوسف اتلي خبو قارة هلبتها بقارة لقد شق المود عنوثة بالدليل رابا بسيمة ودزوثة ملوءة سبراي سبقني متخرخ من قدام تهلدي كل ملوءة ايوه بدل الشانة آتن مغزيلوخ درجتا نوشانيتا امرخلا بدنا رباعيات اينا شويلة درجتا نوشانيتا ايوه بتأويل امريلا بالشانة اربايا النصوص ينسخاخي اين او بتشكليا ان سورياثة آتن ويدلوخا امرخلا تأويل بيه قد مغزت انه مودي ويقول لبت شاعر يقول لبت ماخورة قد كاش كثير انترو انت بلكت فبيخش مخو بجزودة بداية وبتبسيمة رابا بسيمة رابي نويل أويتم بسيمة أمور مهيرة وبصورة مهيرة أنت لي خمن بالنسبة للتهجير يعني من ناشد دشتا رق بوقت التهجير فيه المثواث السراي بأربل وبعنكاوة وبدهوك وهذا ايوه خمندي يعني ثوالم عبدانوثة مسيمنتا تأثير إيجابي ليب لشان دغذا تروه يعني ناشي شغله الناشي ده حل يعني بغداد بش لبش لي مشكلة يعني أن دودي تفاهم أي برنامج أو شخص بطورة كذلك ناشي الطورة وشغلها مغذاء هم يعني قوارهم ناشي هو الهدى ناشي فهذا خمندي باشيو يعني مصايب قوم عند قوم فوائده هذا خمندي وتلمندي خلنا بالنسبة لل زلم بالي دي رعاية بسيمة تودي رابي بسيمة اتلن شو دقيقة قد يا وخبوناي فقط رابيتا لث خابونا يعني لث لي خبو قارة يعني جزوثة أختي طينا منتا من رابي ميخائيل ورابي ياقو ثيل البالوخ دي الله تخور يعني أنا تأخرنا بسبعينات يعني أنا بديانين وتامة سرايد بغداد كمشدري وهي ليه بعطلة صيفية كزوري بينت يعني نشوث وبيثوث دي وتامة ديلبي لشانة منها لأن بغداد يعني زحمية وأن هذا فهذا من دي خازن ولا أنا حيلك مشدري ويالدت لديانا لاني مثواثل هذا ديال بيوا سورة أو لشانة السورية رابي جاك أنا بالنسبة يعني الصوفخ آتي تتمارى شخلابة أي دوسي يعني إن أمرت شخلب وإن أمرت خشلب أني هر أنطلث أثواثه لقاوي يعني من دي السايا جو لعزة موديلة لعزة لإيبا وإذ خبرانة بلكي تويرة من شواوي يعني بادوك ثتي لخية الناشة ويرة لقولي شنو بيشة لخا من دي عياذا يكس لها إينا اجت هاوي خبرة شرشاية وأصلاي ولكسيقاية أيضا آون قولي شانا نيلة يعني بزالة لهربي أرخا فإن هاوي هدخا وقلابة يعني قلبتا جو أثواثة أي إيثن قولي شانا دختيت مختمر قذيلة وقليذة يعني جو سوريا يثيث لقليذة إن أخني أمرخ لقذيلة دوسي ترابب أكيد من ديت ديلة بش متهلوقي اللعزة أختمر يعني إلى أيام مشاناثة يعني مشاناثة من ماثة المذيتة أو من مذيتة الماثة بتلاقى لشانة تامة وأب مشانوي من أثر الأثر أي بش ممكن بختالة أي هر لشانة كلها تلاقى لا بس لعزة مغدمرخ رابي نويل يعني اي رابا دوسي وذ اي دبريلا دانت داعش انا خام الناشي مري انديله جنخه بريا يعني الناشي سب الى بصري قتله وموثه واي بس من خبر خينا اث وخطوته جاوديه الشوق لناش دشت وطوره خوطي بغداده دليبي لشانه بغداده كد انا مهمون ان الناشي دي خيه قدام مثواثه مستحيل فهمي لشان بغداده يعني رابا بزحمه بتوياوه بس قدي خوطه
بريلخا أو يوثا يعني تأمرغ بلغة هذا الشمالة من شمد يعني بلابد فأيضا بنتروت جيبانة بريلا خص يعني طوطة إنه أول شمالة وأول لبلة وذيلا يعني إنه خلي شانة لكل مغذاذة وشق من داي إنه بلكي أو لشانين أو لعزم وزيد له بالزودة قد خوطت هوي بالزودة ممطية إنه قوري مغذاذة يعني ذا الدخي سبب أيضا رابا من ديانة بيشيذية كد بلكت رخقة ومن تخمنتها أنا خشون أنا إثوى من ديانتي لا إثية يعني بخصوص لو أديها وتبسيمة رابا تودي رابيثة يوسف من دي قمايا تبسيمة رابي أكد متخرب خسامة نقايا من خيوثة من ناخذ هانيبال الخص دوزوث انا يعني داني رابا وكريثه لمصغري متخرنو انا مدياني رابا قوري وشولانا رابا تلويذ الله اتناشى مشوهر بيا ان قبت هذا خمار ها بسيمه رابي قد متخرن بنا مديانه وجيب خيني وبقات بوت اربونه ترجوا بلا من دي قما الى او بقانه متل شما اربونه اخا ادتري هي الى زعاره بلكي ويذ هذا خسب بي مغزى ايام شخته الى رابا كريثه يعني سب الى اربع جرقه اخشي ليله خم شخته قمرتها قبت هذا خلا مبلوخ لخ سعاره ويلي اربونه لروي عياثه الى بلكي يعني اوكي رباعيات هي قربه لإنا بسورث ويلا خسر عبخينه اربونه من جيبت زعاره اربا زوري او مشخته زرتها ويلا هادخ وقم من اتلي خكثاوة مترجمة أربونة تخيام يعني رباعيات الخيام مترجمة لسورث هر أو خبرة لما بالخي أربونة تخيام مخ مندي مختس زلم بالي كثاوة أو مترجمانة وبقارة خونا جاك دوزو ثرابة أن نقاي وأباو يعني خمن قبوخانا خمن قصر دي إلى أوا هي وخم بشوقي إن كل إلى ديارة تأويلات سب دخت هويات لما صور تقول بتناشا هي أخني بأمرخ خشاوخ هدخل جوهونا طميرة دي خشاوخ ولا زداية من هدخل من دي خشاوخ ولا مخوب هدخل من دي بأرخت بلخانة أمناية من لخت دي يعني من مخرة دي إنا آثي خا وإذا بخانا نوشاي آمر إما أقوم هذا خيلا خلطة له ليه ما صخ أمرك لو من دي إلا بقاني كثاو بقاني آثي أمر هي أو من دي شريرة أيضا أنا بماسخ كالخ أمرك هي دوسي لوية أما قومة يا أختي يعني أن إلى خمن قصرت بوخانا نوشايا فاقد رابي فاقد ملبانا اتلم بياشا خدقي قرابي انا بس قبل طيبوثه من ناخل طوافتي تبرقولي وتربتي لقسويت او خرزه او متوى هي جلسه ايواوا اطي امه بش قربه نيشه لماذا من دنخيني كلها من سبب رابطه سوزان درشلا لشانه واكنا يوثي لشانه قما يابي لعزه خرثة كابش سبري قوري أخوة أقولهم كبشيلهم بالخيلة خرثة هذا ناشي بطيلة أخوات اندر اللي يقولك سيقوني أو باش لشانة يعني لشانة شرشة دي إلى خمير لغاتي أنا دمية شقيث دمية خرثة باش نهر ربا أي ذا ميقرأ يوسف قاني بسمتا ويلي قو صمامة قو لبت صبروثة أفوراتها قو خشاوة ناشا بلطلة من قلبة لشانة ويلي قو قلبة موخت هو جاية يقرأ قورية ليني لي بشمايل كل أكتي لدرولي خشلا مامالي منه أباون ويلي قو دراشا نقت صبروثة أفورتها دارتها ديابا الطيمة تذوم دي تيلي بيشا كثيوة ومخيوت لي ومغزويت يثراني تتقاوي وبصرواثا ينزوهاري تتقاوي يعني أخت ميري وأباتي مقروانة دوا خلقتها تاد بسيمة رابن طرق دانا رابن طرق لشانا كلهم لا
مقبلة ولا المبصرة من والي ثاقن وخيتون بل كذا خني خيني رابع من انتقم شوت بي إخوة رخقة إخوة خارج السياج مصوفة بس أختو لا حنقو تخويث خرزتوها تادون بسيمة رابع بسيمة رابي تودي إقارة لقالا أن خبرانة بسيمة رابا هلا خاخ تامخ توتا ادقطشا ينتشا بشغلخ من يختا رب الصائد 15 دقيقة بمار ملبانا ربا مار أبرم ملبانا عليو البانا دهوة أسامة انتقني لا تتريم ولا تشتوهر إلا بخلهن أرخاثا مكي خائث اثهبخ دهوة مزقة ألصانا وهانا نياخو بسامة شلاما لوخن أرخم يقرأ شنة تنتية مساء الخير الأساتذة جميعا نرحب بكم في الجلسة العاشرة للمؤتمر الثاني للمركز الثقافي الآشوري مار أفرام الكبير للغة الآشورية لشغلا رابا من دانا بآزخ قا رابي نمرد قاشا أو مبهاويجو جلسة قام قدية جلسة قد مقرولا بوصاية ديو عنوان البحث ديو بتاوي الإعلام الإذاعي السرياني في العراق إذاعة صوت السلام نموذجا. طبعا الأستاذ نمرد قاشا هو شاعر وإعلامي ينشر منذ منتصف السبعينيات، صدر له 3 مجامع شعرية، معاون مدير إذاعة صوت السلام، عضو اتحاد الأدباء والكتاب في العراق واتحاد الأدباء السريان ونقابة الصحفيين. أعد المئات من البرامج لقناة عشتار الفضائية وإذاعة صوت السلام. أهلا وسهلا فاقد رابي. فاقد. شكرا ربيثة أوديسا، وشكرا للمركز الثقافي الآشوري، وقد عنون ختام هذه الدورة باسم مار أفرام السرياني، هذا الملفان الكبير كنارة الروح القدس. وشكرا مرة أخرى، وقد اختتمت هذا المؤتمر بجلسة مخصصة للإعلام السرياني. نحن في لهجتنا نقول من يبقى بالأخير يأكل أو بداخل قرشته. القرشته هي القشفة. بهذه المحاضرة اللبن الحليب كله تبخر، تبقون كلكم قرشته. إذا مساءكم جميل، ونبدأ مع محاضرتنا بعنوان الإعلام الإذاعي السرياني في العراق، إذاعة صوت السلام نموذجا. كاتب مقدمات حقيقة عن أولا مدخل في الإذاعة والإعلام، هي تعاريف لغوية. إذاعة من أذاع الخبر أو شاع الخبر، وكذلك الإعلام، فما أريد أتطرق لها لأن مخصص بوقت قصير. بعدين الفقرة الثانية عن كاتب عن اختراع الراديو وتطور الإعلام الجماهيري، أيضا معلومات غير بحاجة إلى أن أذكرها. ثم سمة الراديو، ليش الراديو رغم التطور الكبير الذي حصل في التكنولوجيا والاتصالات لا زال الراديو يحمل نكهة معينة، هو أبسط وسيلة وتقريبا أرخص وسيلة اتصال مع الناس. فلهذا الراديو رغم كل ما حصل تطور بالصحافة، بالتلفزيون، بالإنترنت، يبقى الراديو إلى خصوصية خاصة. هناك فقرة أخرى عن انطلاق البث الإذاعي في العراق. إذاعة بغداد تأسست سنة 31 في 1 تموز، وهي كانت تسمى سابقا في محطة بغداد اللاسلكي، وهي ثاني إذاعة عربية تؤسس بعد إذاعة القاهرة.
الموضوع الرئيسي هو منح الحقوق الثقافية للسريان. الحقيقة قرار مجلس قيادة الثورة المنحل بتاريخ 16 نيسان 72 حمل الرقم 251، وقضى هذا القرار بمنح الناطقين باللغة السريانية من الآثوريين والكلدان والسريان. ونصت الفقرة دال من هذا القرار استحداث برامج خاصة باللغة السريانية في إذاعة الجمهورية العراقية ومحطتي تلفزيون كركوك ونينوى. واستنادا لهذه الفقرة تم تأسيس إذاعة القسم السرياني في الأول من تموز عام 72. حقيقة هذا القرار لا أعرف يعني رأيي الخاص به، لأن الدولة صدرتها ربما بعد ما صدر القرار ما توقعت راح يصير هيك تفاعل معها، لأن في بغداد قبل تأسيس قبل القرار الدولة أممت المدارس، لغت بعض النشاطات اللي خاصة للمسيحيين بسبب أسمائها، مثلا نادي الثقافي الآثوري، نادي الأرمن. كثير من المدارس تأممت، من ضمنها مدرسة قرقوش متأسسة 1008 وقصور، أول مدرسة تأسست أممت. بعدين ربما القيادة ذاك الفترة اقتنعت بأنه لابد أن تنطي بعض الحقوق للسريان. في بغداد كانت عدد النوادي الثقافية ما تتجاوز عدد أصابع اليد قبل القرار. بعد القرار أصبحت بحدود 30 نادي. كذلك المجلات والجرائد كان ما أعتقد كان أكو مجلة، أصبحت أكثر من مجلة وجريدة تصدر عن مؤسسات ثقافية لهذا. النوادي كل مجموعة، يعني السريان شكلوا نادي، الأرمن شكلوا نادي، الآشوريين شكلوا نادي، بعدين قام جماعة تركيف شكلوا نادي، جماعة قرقوش، جماعة القوش شكلوا نادي، فصارت حركة بالثقافية استنادا لهذا القرار. أجي على الموضوع المهم، هو أنه إذاعة القسم السرياني في إذاعة بغداد. هذا القسم تأسس في 1 تموز مثل ما قلت 72. أول إعلان لهذا البث كان بصوت الشماس شليمون بولس رئيس القسم السرياني، معلنا افتتاح الإذاعة، ولأول مرة يستمع العراقي العربي والسرياني صوت بلغة سريانية يقول لخا البرسقالة بلشاند آتورايا. من هنا تستمعون إلى صوت السريان بلسان آثوري. هذا القسم أو القسم السرياني ضمن أقوال الصحف طلبات المستمعين، إضافة إلى بعض الأغاني المنوعة مختارة. هاي برامج يومية. أما البرامج الأسبوعية فكانت برنامج الأدب والحياة، الركن الثقافي من أحد إلى أحد، تمثيلية أسبوع، ركن المرأة، إضافة إلى برامج الفن والرياضة والمواهب وأسماء تاريخية. هذا القسم حقيقة، لأن السريان بشكل عام، أقول المسيحيين بشكل عام، من شافوا هذا القسم اندفعوا بشكل غير اعتيادي. يعني القسم ما كان يعتمد على الأشخاص العاملين فقط، يعني بجوز كانوا 10 من مخرج إلى معد إلى هذا، فقام المخرج هو يعد وهو يقدم في سبيل أن يسوي حركة في البرنامج، إضافة إلى العديد العشرات من كتاب شعبنا خارج الإذاعة قام يرفدون الإذاعة ببرامج لقاءات، برامج أو أغاني. الأغاني ما كان محصورة على عدد قليل جدا، نشط العدد كبير من المطربين لتسجيل بعض الأغاني من خلال إذاعة بغداد. هذا القسم شكل فرحة لأهلنا في داخل وخارج العراق، بدليل أن القسم كان يتلقى، وهذه إحصائية مع القسم، يتلقى أكثر من 100 رسالة أسبوعيا.
100 رسالة يتلقى هذا القسم من داخل وخارج العراق، مما يؤكد تفاعل المستمع مما يقدم من برامج، إضافة إلى أنه وقف على إمكانيات جديدة ومبدعة في المجالات الثقافية والفنية والأغاني. هذه الإذاعة خلقت متنفس كبير لأهلنا في كل مكان، سواء بالغربة أو أهلنا في داخل الوطن. بعد تجربة 17 يوم باشرت الإذاعة برامجها الاعتيادية، كانت بث لمدة ساعة يوميا، لكن لكثرة متابعي هذه الإذاعة والرسائل الكبيرة التي اتصلت دار الإذاعة العراقية أصبح البث ساعتين. أكثر اللي عملوا في الإذاعة كان ما عندهم أي خبرة في مجال العمل الإعلامي، لأن الدولة ما كانت تسمح لأي شخص أن أو عدد الأشخاص اللي يعملون بالإذاعة محدودين جدا، وماكو وسيلة إعلامية غير حكومية حتى، فلهذا من اجوا للقسم اجوا متعلمين كلهم، فتعلموا من خلال القسم. اتطرق إلى الرعيل الأول من هذه الإذاعة اللي كانوا حقيقة شكر وتقدير وباعتزاز نذكر أسمائهم، لأنهم كانوا الرعيل الأول للإعلام السرياني في العراق. أذكر منهم الشماس شليمون بولس، كان رئيس القسم السرياني وأول صوت يعلن عن تأسيس الإذاعة. شموئيل إرميا كان مقدم ومعد العديد من البرامج، واستمر إلى بداية التسعينات من القرن الماضي، وكان آخر مسؤول للإذاعة قبل أن تغلق. زي نمرود كانون، شخصية معروفة في مجال الثقافة السريانية، شاعر عمل معد للبرامج الثقافية إضافة إلى عمله كمترجم من العربية إلى السريانية. صبر يعقوب، مترجم ومقدم أخبار وأقوال الصحف، معد ومشارك في العديد من التمثيليات الإذاعية. شميران مروكل، مقدمة البرامج الإذاعية ومشاركة في التمثيليات القصيرة التي كانت تقدمها في برامجها. بنان البازي، إليشوا أوديشا، جوان البازي، جميل رفائيل، المرحوم بنيامين حداد، وكثيرة هي الأسماء اللي عملوا منها أركان ياقو، شيمون بولز، جرجيس بولز، دنخا أوراهم، صبر ياقو، يوليجيان موشا، وردية دنخا، سناء إيلشو شمعون، جوان البازي، داود موشي، وزي داود، كثيرة هي الأسماء. هذه قسم من الأسماء ساهمت بدون مقابل، يعني تعمل بإذاعة في سبيل حبها لهذا المنفذ الوحيد أو المتنفس الوحيد للإذاعة. الحقيقة صار تراجع البث الإذاعي السرياني. في بداية الثمانينات بدأ اهتمام الدولة الرسمية بهذا القسم يتراجع، وقد يكون انشغال الأجهزة الإعلامية للدولة من سمعية ومرئية ومقروءة تسخر بشكل كامل باتجاه مساندة حرب الخليج الأولى بين العراق وإيران التي بدأت في أيلول 1980. هذه الحرب كانت سبب بطلبات السلطة في تغيير سياسة العديد من البرامج بما يخدم الإعلام المركزي. هذا التغيير لم يرق للكثير من العاملين في الإذاعة في إذاعة القسم السرياني، مما تسبب إلى ترك الكثير من الإعلاميين القسم وسفر الآخر. في أواسط التسعينات تم إيقاف البث نهائيا، وأغلق القسم السرياني في إذاعة بغداد، وبنفس الفترة أيضا ألغي البث التلفزيوني الخاص بمحافظتي نينوى وكركوك التي كانت تبث برامج سريانية إضافة إلى برامج بالكردية والتركمانية. عن هذه الفترة تقول الناشطة والإعلامية شميران مروكل، تقول: تخرجت من كلية الإدارة والاقتصاد عام 72 وعملت في مجال الإذاعة والتلفزيون الإذاعة السريانية، ولكن في عام 1978 بدأت المضايقات ضد القوى التقدمية والديمقراطية، وتحت شعار تبعيث مؤسسات الدولة تعرضت مؤسسة الإعلام إلى هجمة بعثية شرسة، فعانى العديد من الغير البعثيين في تلك المؤسسات إلى مضايقات مختلفة والأشكال، مختلفة الأنواع والأشكال، وتهدف إلى إبعادهم عن تلك المؤسسات. تقول: فنقلت على أثرها إلى مقر الوزارة
وأيضا هناك تعرضنا إلى مختلف أنواع المضايقات وقدمت استقالتي. بإيقاف البث الإذاعي باللغة السريانية التي كانت متنفس وحيد لشعبنا بكل مسمياته، الحقيقة كانت بث بلغة بشكل يفهمها الجميع، يعني لا هي لغة سريانية، كانت سورث وبحيث كل القرى تفهم هذه اللغة. الإعلام الإذاعي بعد 2003 بدأ عهد جديد في الإعلام العراقي بشكل عام، والإعلام والإذاعي منه بشكل خاص، فقد شهد تحولات كبيرة ولكن بخطى غير مدروسة بشكل مخطط له. وكان أبرز هذه التحولات رفع القيود التي كانت مفروضة على أجهزة الإعلام، وخاصة المسموعة والمرئية التي كانت مقتصرة على أجهزة الدولة. يعني احنا نتذكر وصل عدد الجرائد في العراق في بغداد إلى 250 جريدة، وحاليا عدد الجرائد في العراق ما تتجاوز 10، أقل من 10. يعني كان الكل متحمس أن يصدر جريدة، لكن كانت الخبرات الإعلامية محدودة، الإعلاميين محدودين، فما معقول أنه 250 جريدة كل جريدة تضم أقل شيء 10 إعلاميين، يعني محدود 2500 إعلامي. ماكو بعد بالعراق 2500 إعلامي، يعني أكثرية الإعلاميين اللي كانوا تقريبا تابعين للسلطة في قبل 2003 انسحبوا عن الإعلام وقسم منهم سافروا. أكو إحصائية عن الإذاعات السريانية في العراق. أول إذاعة انفتحت حتى اسم إذاعة آشور، تعتبر إذاعة آشور أول إذاعة مسيحية تبث بعد 2003، فقد بدأت هذه الإذاعة بثها من قبل إقليم كردستان عندما شكل وحدة سياسية شبه مستقلة بعد انتفاضة 91. فكانت إذاعة آشور من أربيل باشرت بثها التجريبي من عنكاوة عام 72 حتى نيسان 73، حيث بدأت البث الرسمي على موجة FM من الساعة 6 صباحا وحتى 9 مساء. وقد استلم هذه الإذاعة السيد أكد مراد في 1/8/93، وكانت تعرف باسم إذاعة آشور من أربيل. والله باقي دقيقتين. أنا لحد الآن الموضوع الرئيسي إذا ما واصل عليه إذاعة صوت السلام نموذجا، فراح بس أذكر إذاعات من إذاعة آشور أيضا. إذاعة آشور في بغداد أيضا صارت على موجة FM 2006 نيسان. إذاعة هيزل في زاخو، إذاعة عهد الجديد، وإذاعة مريمان. وقبل شهر شكلت إذاعة في البصرة أبرشية سريان كاثوليك مطران دردور. إذاعة صوت السلام حقيقة تأسس إذاعة صوت السلام في صيف 2005. كان الفكر الإسلامي منتشر في الموصل، فوقتها قررت الأبرشية الموصل السريان الكاثوليك أن تفتح محطة إذاعية مخصصة لمحاربة هذا الفكر بطريقة هادئة جدا. فبصيف 2005 بدأ البث التجريبي للإذاعة بدون أن يذكر اسم الإذاعة، يعني كانت تختار موسيقى عالمية، أغاني مختارة، تراتيل. فكان مرات بالموصل أسمع طالب من شو الإذاعة، ما تقول إذاعة صوت السلام. فبقت إذاعة تذيع تقريبا سنة من دار ماربورس للخدمات الكنسية، لكن ما كان مقر في غرفة 4x4. بعدها انتقلت إلى البناية الجديدة اللي تأسست بعد 6 أشهر تقريبا. وبعد انتقالنا إلى البناية الجديدة الكادر الإذاعة كان أي واحد ما عنده أي علم أو معلومات بالعمل الإذاعي، أنا من ضمنهم. أنا كنت مقدم برامج، ما مارس أي عمل إذاعي قبل هذا، لكن اعتمدنا على نفسنا. قعدنا خلال 6 شهور قعدنا برامج بحيث غطينا أسبوع يوميا كان عندنا بحدود 3 برامج
اختصاص أو عمل الكادر الإذاعة. إذا أكو مجال 5 دقائق أستاذ نوى تعطيني استعارة بس أقدم نماذج من الإذاعة. دقيقة ماشي شكرا رابي نمرة قاشا الدواء بحث الإعلام الإذاعي السرياني في العراق. بس مرابا رابي بس مرابا أدي بديرخ بأتخ يقرأ رابي نويل بولس جميل إلى خريج كلية العلوم قسم الفيزياء، إلى مدرس لغة سريانية، شاعر سرياني عربي، مدير ثانوية متقاعد، وهو مدير إذاعة آشور نينوى بغدادة. عنوان البحث الإعلام المسموع في سهل نينوى بعد عام 2003، إذاعة آشور بغدادة نموذجاً. فاقد رابي وين بسمت رابيثة آلاها هو يلبانا الأين دراخم يلبانا ولا ربا ملف شفير نهوي ربا ملكوثة مار أفرام السرياني. أهلا بكم حضورنا الكريم. الحقيقة ليس لدي بحث وإنما لدي تحقيق عن إذاعة آشور، تحقيق يعتبر كوثيقة. قد أدوخ رؤوسكم بالقراءة بعض الأسماء العاملين بالإذاعة، لكن هذه أمانة توثيقية للإذاعة، للعمل الإذاعي. الإعلام المسموع في سهل نينوى، إذاعة آشور بغداد نموذجاً. الإعلام أو ما يسمى السلطة الرابعة فورث ستيت هو مصطلح يطلق على وسائل الإعلام عموماً، منها الصحافة التي يطلق عليها صاحبة الجلالة ومهنة المتاعب. من الجدير بالذكر أن للإعلام الدور المؤثر ليس فقط في تعميم المعرفة والتوعية والتنوير، بل في تشكيل الرأي وتوجيه الرأي العام. الإعلام يستطيع التغيير في الكثير من المسارات وتوجيهها للوصول إلى الهدف، وفي كثير من الأحيان بإمكانه أن يكون مصدر ضغط على مركز القرار لإحداث التغيير نحو المسار المطلوب. الإعلام القومي لشعبنا الكلداني السرياني الآشوري لم يكن ترفا فكريا أو نزهة جميلة خالية من المخاطر والتحديات، إنما كانت وما تزال رسالة شعب صاحب حضارة ومدنية يتوق إلى التعايش مع الآخرين بكرامة على أرضه التاريخية، وعلى مدى التاريخ تعرض للإبادة لكونه حمل الإيمان المسيحي وطالب بحقوقه وفي إثبات وجوده القومي. كما واجه ويواجه الرياح الطاردة من منطقة الشرق الأوسط عموماً، وإعلامنا القومي كان مواكباً لكل المتغيرات، شاقاً طريقه في أحلك الظروف ومطالباً بالحقوق المشروعة لشعبنا. نظرة سريعة على مسيرة إعلامنا مع دخول الألفية الثالثة، نرى بأنه كان بعضه إعلاماً افتقر إلى توحيد الخطاب، إعلاماً خائفاً خاضعاً إلى إملاءات القوى المتنفذة، مما جعله عرضة للمساومات والخضوع للصراعات الإقليمية والمذهبية والقومية والمصالح الضيقة، مما أدى إلى تحوله في أغلب الأحيان إلى بوق النشاز وسكين خاصرة لتمزيق اللحمة الداخلية إرضاءً للتوجهات الجهوية والحزبية والفئوية. لست هنا في صدد رسم صورة قاتمة لإعلاننا القومي، لكن كانت هناك جهود جبارة وأقلام شجاعة وصحافة ملتزمة بالمسار القومي الصحيح، أبرز هوية أمة خدمت البشرية ورسخت قوانين الحياة الإنسانية. من الجدير بالذكر أن الإعلام ما قبل 2003 كان إعلاما مؤدلجا وشموليا وموجها لخدمة السلطة في بغداد، وكان لشعبنا نصيبا يسيرا من الحقوق الثقافية، عدا ما شهده الإقليم من الحرية الثقافية، والتي تمثلت بتنشيط الإعلام القومي لشعبنا وإصدار الجرائد والمطبوعات والمجلات التي كانت تمثل الصوت القومي الصادق لشعبنا. تأسيس إذاعة آشور نينوى بغداد. بعد هبوب رياح التغيير على العراق في نيسان 2003 وسقوط بغداد، انتشرت الفضائيات والإذاعات وتشكل شبكة الإعلام العراقي مع اشتداد الصراع الإعلامي بكافة أشكاله. دخل مقاتلو الحركة الديمقراطية الآشورية زوعة وفتحوا مقرا لهم في بغداد، وتم نصب جهاز بث بدائي يعمل بمنظومة اللمبات بقدرة 1 كيلووات، يبث ضمن مساحة محدودة من سهل نينوى، يقوم ببث الأغاني والأناشيد القومية.
تأسست الإذاعة يوم 12/3/2003 باسم إذاعة آشور من نينوى. كانت الإذاعة 12/4 العفو 12/4. كانت الإذاعة تبث يوميا عدة ساعات غير منتظمة تتضمن إجراء لقاءات مع المواطنين وبث أغاني قومية وبعض البيانات والتوجيهات واللقاءات. وبعد أكثر من شهر انتظم البث مع الحصول على جهاز بث حديث، وأصبح التبث من الساعة 7 صباحا إلى الساعة 7 مساء. من المذيعات ومقدمات البرامج الراحلة نادية سلاقة وريتا الشيتو ونورة سالم ومها حنة ورافضة سقط وجنينة سالم وسوزان فرج وإيفلين شيتو. والتسجيل الفني بيرس ميخائيل والفنان الراحل مثنى بتق وعدنان سعيد ووسام أدور. كان البث يتضمن استعراض البرامج ثم مقطوعة دينية وتأملات بالسورة بعنوان صباح الخير قدمت برختة، وبرنامج تعلم لغتك إليوب لشانوخ من إعداد وتقديم الشاعر نوئيل جميل. مسلسل مشاهد تمثيلية، برنامج للأطفال خرزة شورة، برنامج لغة الأم لشانة يمة، برنامج قاموس اللغة لكسيقوند لشانة. هذه البرامج من إعداد وتقديم الشاعر السرياني إبراهيم خضر مع فواصل غنائية بالسريانية والعربية. وانتظمت بعد ذلك البرامج منها برنامج أدبي شاعر الأسبوع مع حورة شاوعة من إعداد وتقديم الشاعر الراحل شاكر سيفو، والبرنامج الصحي خرزة خلمانايا من إعداد وتقديم الدكتور الطبيب بشار سقط، وبرنامج القصة القصيرة تونيثا كريثا من إعداد وتقديم القاص هيثم بهنام بردة. برنامج الرياضة والشباب خرزة أطليطوثة وعليمة من إعداد وتقديم الرياضي خالص إيشوع، وبرنامج أدبي بعنوان مع لارسة من إعداد وتقديم الشاعر الراحل زهير بردة، وبرنامج القلب الكبير لبرابة برنامج تمثيلي من إعداد وإخراج الفنان عامر أيوب، وبرنامج أدبي للشاعر غزوان صباح. والبرامج الأخرى تضمنت طلبات الأغاني زمرياثة طليبة، تحقيقات بلدانية ولقاءات مع الفنانين والمسؤولين والشخصيات، ولقاءات مع بعض المهجرين من الموصل إلى بغداد. كذلك النشرات الإخبارية بالعربية والسورة، قراءة نوئيل جميل، هاني جوهر، فوزي ميخائيل، ريتا شيتو. التسجيل كان يتم على أشرطة الكاسيت، حيث كان في الإذاعة مكتبة تحوي المئات من الكاسيتات تحوي مختلف التسجيلات التوثيقية لعشرات البرامج والأغاني والنتاجات الفنية والأدبية والثقافية. حقا كان أرشيفا مهما وإرثا ثقافيا وفنيا واجتماعيا ودينيا فقدناه فيما بعد في الفترة المظلمة من تاريخ بغداد. كان من الممكن نقله وتوثيقه إلى أجهزة التسجيل الحديثة. بعد إكمال البناية الخاصة بالإذاعة وبرج الاتصالات في عام 2006 انتقل مقر الإذاعة إلى البناية الجديدة حيث كان يديرها وسام يوسف. استمرت الإذاعة بأمانة في عملها مع بعض المتغيرات في المعدين والمقدمين للبرامج وإدارة البث والتسجيل نتيجة ترك العديد منهم العمل الإذاعي وتحولهم إلى وسائل إعلامية أخرى لأسباب متعددة خاصة بهم. من البرامج المهمة التي لقت استحسان المستمعين برنامج صورياثة بالسورة الذي كان ينقل صور الحياة اليومية بشكل فكاهي من إعداد وسام يوسف وتقديم عدد من الفنانين منهم إخلاص متي، شوقي حكمة، أكرم سعيد، عامر أيوب وآخرين من منتسبي الإذاعة. برنامج أسبوعي عن طريق الاتصال المباشر مع المستمعين والذي كانت تقدمه رنين تبوني، وبرنامج آخر يتضمن أسئلة بقارة تطرح على المستمعين مع تقديم الهدايا للفائزين تقدمه سوزان فرج. انضمت إلى الإذاعة أنوار خضر، أنوار جورج ولويزا بهنام، هيلين عوني لمهام مختلفة. فنيا التسجيل والبث ستيفن حبيب ورغيد ننوايا. الفترة المظلمة، تاريخ 8 آب عام 2014 شكل منعطفا سلبيا في مناحي الحياة في بلدات سهل نينوى، حيث مع دخول التنظيمات المسلحة للدولة الإسلامية هاجر أبناء البلدات إلى أربيل ودهوك وغيرها. توقفت الإذاعة حالها حال كل شيء توقف في بغداد، وصمت الصوت الهادر صوت آشور، واتخذ المسلحون بناية الإذاعة مقرا لهم وعبثوا بالأجهزة والبناية ولم يبق شيئا صالحا فيها. مع تحرير بغداد في أواخر عام 2017 بدأت الحياة تعود تدريجيا مع عودة الأهالي. كان كل شيء محترقا في البلدة إلا إرادة الإنسان في البناء والإعمار مع عودة الحياة، والمبنى كان مهجورا خاليا من أي جهاز، حيث تم الاستعانة بجهاز بث خاص بالإذاعة كان قد تم إيداعه في كركوك فتمت إعادته، وعاد البث ثانية مستمرا ل24 ساعة على تردد 90.9.
ميجا هرتز، يغطي نينوى وأربيل وأجزاء من دهوك مع إعادة البث بالاستعانة بإذاعة آشور أربيل. انتظم البث مع بداية 2018، وحاليا يمكن التقاط البث على تطبيق راديو آشور. تم افتتاح تلفزيون آشور الأرضي في البناية الجديدة مع استوديو التسجيل التلفزيوني، كان يبث ل6 ساعات يوميا من الساعة 6 مساء حتى 12 ليلا. يدير البث يونان نوئيل، يقوم ببث الأغاني وبعض برامج فضائية آشور والمباريات الرياضية. لاقى استحسان متابعي مباريات الدوري الأوروبي لكرة القدم. تم استخدام الاستوديو في تسجيل وتصوير برامج لقناة أولايف بإدارة رغيد يوسف وستيفن حبيب. ترتبط الإذاعة بمكتب الإعلام المركزي للزوعة، حاليا يديرها نوئيل جميل مع تقديم الأخبار باللغة السريانية وتقديم الأخبار باللغة العربية من قبل هاني جوهر، ويدير القسم الفني والتسجيل والبث ستيفن حبيب. احنا 3 موظفين بالإذاعة فقط. تعتبر إذاعة آشور بغداد أول إذاعة في ساحل نينوى بثت برامجها باللغة السريانية إلى جانب اللغة العربية. من الجدير بالذكر أنه من الإعلام المسموع في بغداد إذاعة صوت السلام للزميل نمرود قاشة، تأسست عام 2006 لسان حال المؤسسة الدينية، تبث على موجة FM تردد 105.5. كان يديرها صائب داوود ونمرود قاشة، والمذيعين إيفا حبيب وبرزان عبد الغني والفني فارس عيسو، يقوم بإرشادها أحد الآباء الكهنة الخاتمة. الأمانة والمصداقية الموضوعية كانت ولا زالت نهجا ثابتا تسير عليه مع الالتزام بالنهج القومي والوطني. تنقل بأمانة فعاليات شعبنا الكلداني السرياني الآشوري بكل طوائفه ومسمياته بعيدا عن الانتقائية، إذاعة قومية تقف على مسافة واحدة من الجميع مع احترام خصوصيات المكونات في كوننا شعب واحد. مصادرها الإخبارية مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بإعلام شعبنا، حيث تنقل بأمانة كل ما يدور في الشأن السياسي والثقافي والإداري والكنسي من فعاليات. على الرغم من انحسار متابعة الإذاعات واستخدام المذياع، لكن الإذاعة تحظى بالنسبة لا بأس لها من الجمهور المتابع للغناء السرياني الرصين والعربي، ومتابعة نشرات الأخبار التي تخص فعاليات شعبنا. مرحة للكلمة الصادقة وللأصوات التي لهجت وتغنت باللغة القومية، لغة شعبنا الكلداني السرياني الآشوري. وشكرا. بسي مرابا رابي نوئيل ويدد التزام بالدياضانة. بسي مرابا رابي لورانس أديب أسخ قايان شغلخ لا رابي سرقل موجود. أوكي أديب بيشخ عم يدعايا رابي ميقرا سرقن وردة إلى خيانة استراليا سيدني شق باكت. مشاري بس وتلقى ميوت منني لرابي. شكرا أستاذتي فاطمة. مساء الخير، تحية طيبة لجميع السيدات والسادة المشاركين في المؤتمر الثاني للغة الآشورية في مدينة نهضرة دهوك جميلة. تحية من قلب مفعم بمشاعر الحنين لتراب الوطن وأديم نينوى وآشور. مع محبتي للغة العربية ومفرداتها الجميلة، إلا أن عشق الأهل هو لغة الأم، اللغة الآشورية. لذلك سوف أتحدث عن بحثي باللغة الآشورية، وأقدم اعتذاري مسبقا لجميع السيدات والسادة غير الناطقين باللغة الآشورية، أرجو المعذرة. ميقرة مشو تبقى يقولوا مادة تريانا قنطرون مردو ثنايا أثرا شلا مع بيبا وإقارة يتيركون اتلي إقارة عن منتا من ساعة مدبنتت قنطرون مردو ثنايا يوم ذيت نهضرة بريشايث مدبران قنطرون. وهذا دكتور لورا نادر هيولون قان أها برسا إيمانا داها لومادا ماريو ثرانا
نيشة إلى خاميتة للشانة أمهاي للشانة عشرايا شاكرة بصايا إلى تخط شمت للشانة عشرايا ويداعى دوراشة شريايا سيابة وبرده هانودين اللغة الآشورية والإعلام دراسة تحليلية التحديات والفرص قمت خطري يومان الداور ويلي تاوعى خرزة شاب داهل ومادا وملوئة موثرانة بشلون دريشة إينا ولا اللي خذا مطروبيثة نوشيتا هانودين صدمة نفسية قامو بريشايت من دكتور لورنس كيف مدخورة له أمي لاقيت كل مشوتبانت إتلة 15 دقيقة من برها دخ مدخورة له إتلو 3 دقيقة بياشا 3 دقيقة بلج الدقيقة هل بدخل بقارقة دكتور عزيزة بصايا بخواشة للخامنيانة من نقطة بريشة إتلون إصورة بلشانة ومدرش بيثرانا أن قايوثا وألصوثة للشانة جو خميتة هيا يوثا جا شقتا تشعي ثنيتا ثر هاوا مطورانوثة للشانة آشورايا هذا الصايوثة يداعى قوم سترانوثة مخميتة للشانة دورة دعيتا ومدرشياتا آشوراياتا للشانة جلياناروثا آشوريتا طوعتا شدأستا ومثعب دانوثا يذاعى متخزيانا ومث شمعانا هانودين الإعلام المرئي والمسموع يذاعى رقمايا ين إلكترونايا سويابة وبرسي هانودين تحديات والفرص وتأورخ قارخيات داها بوصايا بتمهزمخ كريوثا وقذيموثا يذاعى بكلخا أتشا إني لا مثقريانا مثخزيانا ين مث شمعانا إلخا طنيا رشايا هنا ودين قناة رئيسية المبلغتة للشانا جو خيوثة يومي تتخذا أمتا وبايش مبلغة جو طياوة خرزة طباية ومردو ثناية وأمناية وشركة وبهاي يداعى كمعور الخمسانة هانودين يثبت ين تثبيت للشانة جوخا تنشيا هانودين الإعلام يعزز ويثبت حضور اللغة ومفرداتها في المجتمع للشانة دينا تخد قنطة تلقتا ين خطر الاندثار سنيقنا على بيمة يدعاية مخيتت للشانة ويوته خا أبقى قد باش مبلخة بصبيوثة ورويخوثة قصنعتت خوشياثة رويخياثة بأهل الشانة طماصي تولدياثة خاثة أنا ودين الأجيال الجديدة قد ماصي قاري وشمعي يذاعب للشاني أمهايا وياولون الويوثة ومروخلة ذاتي بالشاني ومدرش أرخت يداعى بيش بريشي خاثة قاطي يلباناياثة وشركة وبيش يخشيلة آنت بيش يخشيلة بيث ملشنانة قامت طورانوث الداعي لشانة يداعى اتلخى دورة ينقرى خينة قام لبتت لشانة بريشايث قشورة زعورة وعليمة وعليماثة أرخت خرزة يلباناية بريشة أخ إتلن إدي يوما بيما يدعاية جوداها جغلة قطوسة إتلن اليوتيوب إتلن رينيو إتلن بيتكانو أنت أوذخ وشياثة قايالة زورة وقاليمة قام لبتت لشانة وقام روختت لشانة وهو إلخا يثرانا قالشانة إما يدعى كبارس خرزة وإذا بلشانة عاشورايا صبية من خشخاثة نخرياثة يعني له خشخاثة يعني ألفاظ أمرخ دخيلة كرايش خازويا يعني شاموعة بشهارة بهاي لشانة إلى متمصيانة
وبهبكة بالعكس إيمة يذاعة بشلة مبلخة بخشوية للشاناية مخيلة بتمعور المخيلوثة للشانة وقطيتة إيصورة زيانة كاموعة يعني ده رابع خرزة من برسخلة بلشانة عاشورايا صبية إن أهل شانت منظومة خلي يدن مصعي يداع بريشة هاوي صبية وشرشايا رابا ناشت ليبي خش خاثة ليبي قبر خاثة كلمات خاثة بلشاني إنا مدرش إن هاوي بخضرغة الأصفايت للشانة مثوية خزيانة خضررك مثوية للشانة من سبب أنا أخ مقروانة خرزة أخ يداعية المقرب لي خبرة بصلة ين رثمة تمرخ بودائيت ين غلطة رابا ناشت لبي لمني وتلبي آها بودا آها غلطة قذيموثا يذاع إتلي دورة وقرة كرشايا جو خاميتة خالي الشانة ومطورانوثة كمات هاوي يذاع ذا أمت خلانة بدياهو خيلة للشانة وموثر ومزيد فرصة رويثة ينمو وقروستت للشانة يدعى شرايا جوزونا خاثة مشورية يعني بدارة تشعصر يعني تشسر بريشايت بشيتت 1804 قطة كت بشلا بريستا سبر زونا يبشلا بريشا سبر زونة زهريرة دبهرة أشعة النور ختم دبرانوت الدكتور بنيامين لاباري وجليونارا مهيرة مرزا شمول من برها برسلون إسراية وأماية يعني مائة تبرس زونة ومغلة بريشة للشانة عاشورايا لعزة مذن خايا ومعروايا كتسامة جورة من دنة إيوة جغلة توديثة هل بترابة منها بأرخة عيتاتها كيف برسيوة أنا بشت ولا مصيثة قد برسيوة لأن مغلة وسبر زونة من هذا التويوة مهمزومة بالتوديثة جمدخت أما شنة داور برسلون خمنيانا من برس قالة وبرس خزوة لشانة عاشورايا شمانة بريشة قارخ لأهل لشانة إينا عثت باشمتالا لا ويلون أن خرزة أميناية قاموا من علاثة بريشاثة رابا جاية من جيبة كسبة زوزة ومن علاثة خينة قطوسة رابا من ناخذ متخروالة من قامنا برسقالة بغداد بلشانة سوريايا شنة شوية هالبت ما نتمنى شمية خلقيات قماية من داها لشانة من داها برسقالة بيش القرية قد مايث برسقالة بغداد بلشانة آطورايا ومع اللاثة بوليتيقايات تمرخيا بوليتيقاية من بر هذا مش ورقة للشانة سوريايا ومدرش برس خزوة كركوك رابا من ناخون بريشايد خيانة تمديدة كركوك بثمانية إثواخ ذا شحتة خصعت مغزيوة جو برس خزوة رشماية كركوك مغزيوة خرزة بلشانة عاشورايا وهراد دخلت جو استراليا إثوالا بتشعية إثوالا خا برس خزوة إثوالا خا تشانل قنيتا بلشانة عاشورايا ورابخين أني إلى بلخ طوسة أخشي طوسا بيا وقد ياخذ هل بدانا مثخمت على ويذن دكتور لورنسو لأن دي الصائد دي الشعث دي مناي بنطار الدانا قمن دي رابع القايل بهنزمق بدية اديوم يعني تفرمد يعني جو ختامة يعني شولامة سويابة وبرسة يعني موديلا سويابة موديلا تحديات جو يدعى شورايا وموديلا فرص إتلن موديلا فرصة إتلن جو داها جغلة سويابة موديلا بطيروثة كاديرة يعني عوض مهيرة بلشانة عاشورايا ببلاخلة جو يدعى جوانايف يعني أو تتفشمت له ممكن إلى متمصيان تلك كسلاخن جو أثرى إتلاخن من يعني بشجورة من كاديرة إتلون داتا سباي بلشانة عاشورايا إنا أثروات التاوثة سامجورة من عوضة ببلاخلة جو خقلة ميديا
لتلا ديتر وختب للشانة ما بلخي للشانة ما بلخي يومائيد وأوتمضي من أمر خبر نخراي ومن خشخاثة اللاشر شياثة وأنا خشوين برصوبة بلخي جدا خقلة إلى رابس نقطة تهاوي رابا مهيرة بلشانة وبين لاوي مهيرة بلشانة ناسي مجربي أمي نعيد قتلي في خينا ملبي وماثي متطورانو تلقاني كل خمنا إيمن مشوريخ بلاخة جدنا خقلة مصيثن إيوه مثخمت إنا يوم بر يوم ناشا ماصي قد مروخ ذاته ومروخ مصياته قد منطقة أمرخ ذا برستا للشانة عشورايا صبية شاموعة وخازوية يعني خزيانة قطوسة نيتلن برسقالة برس خزوة بلشانة خينة قطوسة إيمت خابر صوفة زالة البلاخة جوخا برس خزوة عرباية والي من دي قم بقريلة كمالة مثمصيانة بلشانة عرباية وذي لخا يعني خذا شخصيتها بلشانة عرباية تازي مثمصيانة لبلشانة قريت تلشانة ثمت تلشانة مبقانوثة أثواثة أمري لمخارج الحروف ورابا خينت إتلون رابا شخصيات خينت إتلون إصورة بلشانة بجانب دي قمو بخني لها ولا هذا إن علت بشمت لا أخني لا وخم توكسي إلى غدا ين أي إلى غدا علت رابا قرطا سيابة خينت إتلن تحديات خينت إتلن باصيروثة سنتا زوزيتا وكسبيتا إن هويا سنتا شلطانة ين تود آسة بريشة ولا إثوثة حكامة ين خطط سنتا يداع عشورايا بريشايد وثرواثة مدنخة وثرواثة توتاوثة جوانايد يعني رابا يداعاية أنا خبر صوفة مقروين خرزة مصياتة ياتاي هالبد خزينة خدا واليثة إيوان دوخ دانا ودوخ نوشة قدا وشولا إنا لتلن خدا سنتا يعني رابا من نبلخ فول تايم ودارخ من شولا قد أوضخ أني خرزة وبرسخ أني خرزة بأرخاثة بريشاتا وقلت باشمت لرابا جاي إيمن توايا لسنتا زوزيتا من خشوت آسا إنهاوي مردو ثانايا تودي ثانايا بايا أو يداعى مقرو من ديت آنك باي أخا للا وايلن يداعى شريعة للا وايلن استقلالية جو إعلام دين ورابا بصورة اللي بتأمرين بشرارة رابا بصورة لا برس خزويا برس قالت إتلن إلى شريعة إلى مستقلين إلى خير إتلن برصوبة إتلن يداعى تأمرخ برصوبة لتلون إيصورة بجبة لتلون إيصورة بشد آسة مثل ما صيانتها تهاوي خيرة إن أخشد آسة لتلن ألتت باشمتلا خمن دي كان خسو يابخين إلى بصيروثة يصيتوثة تولدياثة خاثة دوما أروى بلشانة عشورايا ومخيلوثة مهمزمتها بخشوية طاوة ألتت باشمتلا بنون بنات الغاني دي لوايا جو ثروات توتاوثة دوما ماجد راب زبوني لبلشانة راب من لمهم زميل لشانة حكمة منا تبقى في عشري دكتور دقيقة راب صباي دكتور بس باين مصوتين بوخة دقيقة كامن بخينا إلى فرص التطور فرصة متطورانوثة قرنا قراية والي جريك تودخ شد أستا ومروختا بيمي يدعي يعني اتني شيء إليه ما لبتت شورة وعليمة ومهاديتا بخذا أرخى أمتانيتا نقزخينا إلى سياعة ينتعاون بين شد آسي تودي ثاناية لسنتا وشد آسي مردو ثاناية لسنتت لشانة وبرستت بيما يدعاي بلشانة عشوراية صبية من خشخاثة نخراياتا هجا حقيتا صرتت لشانة بهيايوتا مردو ثانيتا كت بياشا قد مالبتت للشانة إلى خسامة وإلى خدمناتا من خاميتة يرتوتا ونقيبوتا أمتانيتا هانو دين الانتماء القومي ونقزة خرايا إلى يوتت الويوثة ينتشجيع قعليمة جو أثرة وجو معروة
تصنعت خوشياتا ين تأمرك محتوى رقماية محتوى رقمي بأرخت مصاياتا بريشة ومصعى يدعت إتلن أخطوصة يوتيوب فيسبوك انستغرام تيك توك والشركة وهاويتن بسيمة رابع عم خبي قارقة كل أخوة بسيمة رابا رابي ميقرا يدعايا مهيرة سربن وردة الدوا بوصايا اتقيوا خد شمة اللغة الآشورية والإعلام دراسة تحليلية حول التحديات والفرص أدي خشوان ضانا قد بتخخ طرق بقارة إن اتلخ من نوخن أي مداخلة أي تعقيب أي ملاحظة مدير كريم اوكي ها ربي اكد اوكي ما يخنا انا اختي فاقد ربي كريم شلامة طبعا سؤال إبترين نغزة دا ربي نمرود وسؤال دا ربي نويل بداية ربي نمرود بالنسبة لإذاعة أشور عفوا إذاعة السلام بشات تريل بو أرباسر قاعد إلى داعش إذاعة مقامي هذه فترة كيوكم شغلة باش يعني كوذا أخبار وكوذا لقاءات وكل مدي مضبوطة قاعد يثير داعش إذاعة حصل ركود وخمول بقاع يعني حصل له توقف من النشاطات باثر ما تديره ب 2017 و 18 مشغل له وحصل له استمرار بعمل ديداع. سؤالي يعني نغزة دتري انه ب 2025 بعد فتره حصل له تقليص بعدد العاملين او الاعضاء باذاعه السلام فبغدي سبب ميله. بالنسبه لرابي نويل اذاعه اشور اشقل خاشوبه رابا بغدادي حقيقه في البدايه ومحتضنا زماره ومسرحيين وممثلين ووذلا كاسيتات زماره ووذلا ندوات يعني حيل يعني كجبي ولا ندوات وحتى كوديه ومقاطع تمثيليه باذاعه يعني بشكل انه فضائيه حيل حزقتها فبغداد حسب مل توقف هذه فضائيه احنا كذا سبب المالي لكن اذا سبب اخر شكرا جزيلا. خشوم شقلخلون كل ابو قاره وخرتها بيوي بونايا ربي انا لخا هدي اتلان ربي جاك بسيمة رابي بقاري إلى هلبت قرابي خورة عزيزة سرقون إني لبشمايلي جاكي لمنه بسيمة خمندي متخروة لخبوت خشلتت خبرانة خاثقة يذاعة من سبب أخنيطخ خبرانة ين مفردات أتيقة جو كلاسيكايا هماش خجاي لا هماش إن خجايقة أخنا نختخ قرية يطخلو إينا ناشت إلى مختمرخ ذي ثي بلجو للشانا بلكت ليه برمي واخنا نيشن الى يذاع قد ما برمخلو قناشه مودي لوايه من طبه مودي لوايه من بقاره بونايجو خكمه خرزه يذاعايه رابد وسيد قدوم من دي اخنا اخ قنيتات عراقيت صحيحه بليق خدوم من دي هلبت عم خرواثه وهلبت لخ خشيله خبرانه يعني اخنا هلبت اخ متخروالو استقتل قالك هاوي خمجمع لغوي اينا إيثن خبرانه قولك سيقونه بالسناي من خبرانه خينق هذا استقتل اخنا اخ هل بدي يذاعتي تتامق استراليا ولخين هاوي تنسيق مستقبلا بخيل طاله قد ناشا ماصي مقابه مله وبهاوي اني ان خبرانه قد ناشا مبلخلو قطوسه خطوسه بيونو ولو لشطله من دناخو اخنا نتلن خبره ملعب قتوغلا نقول طب اصلي طايه مدخلين اخبار رياضه ملعب قول شانا كلاسيكايا بيشنو بلخه بيثشتعنيا قلت انا وعم خور يوسف ورابي ميقرا رابي شليم وليله الاخ شقلني ولا مو ضالي بيثش تعني ابخل بارا مودي لان اخي يا طب اصلي طاين خبر فمجربخ متخله بطالته قد هاي بالسناي وقد بش برمي وهب ومنا الى للشانن يعني اباين الى خمدي طريسه هذا هويتو بسيمه رابط لازم توخن وبسيمه فارغ زوم ديو
الرابط باي بس يوم رابا هل بتخبي قارقة ميقرا جاك رابي جاك خورة جديدة أنا من نخيوين إلى خمندي ماسك دخل قدوة خقلة إيمت مبلوخة وخبرة يعني ملثة عسكة تمرخ قطوسة بتشعية ماسك تمرخ من باطر بتشعية هانا ودين ملعب بيا ورخا قد أمرخ هانا ودين يعني منادية إلى ملعب خجاية ترتطلب شاموعة يعني خازوية بتلاقي بلاي أو خبرة من هذا إن جرب لين تدخل بالسناي مبلطخ خبرة خينا بالسناي تاما بش متلوقي وخدش صبيوتة لشانة يعني هالبت أنا خشخاتي قلت ما بلوخ الله والد هاوي تهويلا إيثوتا تهويلا خا مرجع كمطبوعة مصدر قضية إني للكسيقون يندو كان خين ين خا جاية إن برصوبها هاوي إن يدعاي هاوي مهيرة بلشانة ماصد خاشل داير خاشل خبرة إن ليتن جو وبنا ومن دي خدشة كربي من الملشنانة إن إيمنت آني لا خشيلة خبرة هل بصبايلة أخني مبالطة خبرة ما بالخخلة هل جت آني خشلي خبرة خاطة تاما هود قيمة مبلوخة أو خبرة إن خشوين مبلغت مناي بلشانة عرباية يعني إنجليزاية أختمري قديوخ من خبرة شرشاية إلى خمندقة ملبت دوا خبرة قشاموعي وخزيانة أم خبي يقار باقد رابي أكد بقاروخ كل أن يدخ يداعى يخيئ الخيروثة الحرية من تكون الحرية موجودة في أي مكان أكيد مجال الإعلامي يقدر أن ينتعش ويتطور. مراحل العمل الإعلامي السرياني أنا أعتقد مر ب3 مراحل. المرحلة الأولى كانت بعد 1890 تقريبا، وتحديدا في بعض مناطق أورميا وحتى في مناطقنا أيضا كان بها مجال متنفس من الحرية. صدرت صحف ومجلات لضيق الوقت ما أقدر أحكي عنها. المرحلة الثانية أنا أعتبرها بعد قرار منح الحقوق الثقافية للناطقين بالسريانية. فعلا بدأت مرحلة جديدة من صدور صحف مجلات تحديدا، يعني عدد من مجلات من بغداد، وكانت محاولات ناجحة جدا. وحتى في الجرائد أتذكر جريدة تآخي كان بها صفحة لاشورية كنا ننتظرها كل يوم أحد حتى نشوف شنو الموجود بها. مع العلم كانت المواضيع مجرد خبرية ومقالة أو مقالتين، ولكن اشتياقنا لمتابعة الأعمال المواد اللي تنكتب كانت كبيرة جدا. نجي المرحلة الثالثة هي بعد انتفاضة المباركة في إقليم كردستان بعد 91. فعلا بدأت الصحف والمجلات بشكل كبير جدا، وتحديدا زوعة تمكن حتى أن يفتتح محطات تلفزيون في أربيل ودهوك، وإذاعة موجة قصيرة كانت توصل إلى روسيا وإلى مناطق أخرى، إضافة ل7 إذاعات كانت تبث من أربيل ودهوك. هذه كانت أيضا فسحة جديدة للعمل الإعلامي، إضافة للمجلات اللي كانت تصدر من مؤسسات ومن الأحزاب وجرائد أيضا، منها بهرة وجرائد أخرى قد يكون صعب. بعد 2003 بدأت محاولات جديدة فضائية داشور من بغداد، وبعدين فضائيات أخرى في إقليم كردستان. عشتار كانت واحدة منهم، وكذلك سرويو، ولحد الآن هي مستمرة. هذه أيضا كانت مرحلة جديدة أخرى. الآن نحن في مرحلة تغيرت الأمور كثيرة بعد انترنت وبعد الفيسبوك وبعد ما يعني تقان خاتبر إلى هدية. فهذه أيضا أعطت فسحة كبيرة. لا نعرف مجال إعلامنا السرياني إلى أي حد أخذ مكانه في هذا المساحة. وشكرا. بقاروخون ان اتلوخون خب هنايا رابياني قم يقري ليطن بس خدش بجلد اختي سؤال استاذ كريم بالنسبه للاذاعه صوت سلام. حقيقه بعد 2014 كل الحياه توقفت، ومن ضمن الحياه اللي توقفت اذاعه صوت سلام.
إذاعة صوت السلام حالها حال الكنائس، حالها حال الأديرة، حالها حال البيوت تدمرت وحرقت بشكل غير كامل. أنا زرت الإذاعة بعد التحرير مباشرة، بعد داعش ما كان، بعد بغداد ما كانت محررة جزئيا، يعني على بعد 50 متر كان داعش موجود. زرت الإذاعة وشفت الخسائر اللي تعرض للإذاعة. الحقيقة داعش هو إرهابي بس نوعا ما بذكاء، أخذ كل الأجهزة الفنية المهمة، الحاسبات أخذ بس النواة مع الحاسبة وترك بقية الأجهزة. لكن بعد 6 أشهر تمكنا من احنا اللي الشغلة اللي خلصناها قبل داعش هي كنا كل برامج إذاعة، كل الأغاني، كل ما مواد إذاعة خلصناها. فهاي كان عندنا كم من البرامج بحيث لو نذيع 3 سنين ما تخلص بدون إعداد. كان عندنا برامج جدا من كثيرة بحيث منوعة، رياضية، ثقافية، فنية. بالنسبة للأستاذ أكد سأل عن الإعلام بأنه كان من 1800 من خلال الصحف. نعم، لأن أنا موضوعي محدود في الإعلام الإذاعي السرياني في العراق حصرا. شكرا. شكرا أستاذ. صار نوعا من التغيير قبل فترة قصيرة، قبل أشهر. التغيير، الإذاعة هي تابعة لأبرشية الموصل السريان الكاثوليك. من حق الأبرشية بما أنها الجهة الراعية أن تسوي نوعا ما من التغيير. شافت بأنه الإعلام حاليا يحتاج إلى إنترنت. هاي شكرا. بسيمة رابا. دقيقة بس، دقيقة واحدة. عبرنا الوقت. العفو أستاذ كريم. بالنسبة يعني عدم وجود عاملين في الإذاعة هو أكيد السبب المالي. يعني من الصعب أن تجيب واحد أو واحدة مذيعة مثلا تشتغل مجانا، ماكو هذا الشيء، لأنه إحنا ناخذ ملاليم مثل ما يقول عادل إمام. وحتى ستيفن الفني ما ياخذ ولا فلس لأنه جريفاني، هو من جماعة هذا. شكرا جميعا. شكرا لإصغائكم. أرخن ميقرة هدية بتهاوخ عم قروتا تسهدوياثا إيقارا قا كلي شوتباني قوداها لمادة ريانا قا تروي يوماني. والآن سوف نكون بتوزيع شهادات التكريم للمشاركين في المؤتمر. بشورايا بهاوخ عم كر أبسقوبا فيليبوس داود باقة رابي قا مقروتا تسهدوياثا. دكتور أنمار عبد الجبار. ميقرا روند بولس. دكتور جيار صديق. يقرأ فريد يعقوب. بسيمة رابا. هدية بتاوخ عم يقرأ ويليام تيادور رشد قنطرون مردو تنايا أطورايا قام قروتا تسهدو ياثا. دكتور عامر جميلي. دكتور عدنان شبيب. دكتورة ابتهال عادل.
دكتور عوديشو ملكو. دكتور مؤيد حسين. بسيمة رابا رابي بسيمة. باقة لخا رابي فريد يعقوب مقروتا السهدوياثة خلب ناطر رازا قوانايات زوعة ديمقراطايا أطورايا. ميقرا ويليام تيادور. لثمن يخت. دكتور حيدر حسن. دكتور ليث حسن. دكتور محمد راضي. بسيمة رابو رابي. بقدة لخا ريشة ميسرتا تكثاوي أشوراي ميقرتا سوزان خشابة قام قروتا تسهدو ياثا. رابي ميخايل بنيامن. ميقرا أكت مرات. ميقرا نمرت قاشا. الأستاذ أحمد سامي. بسيمة رابا ربي. باقة لخا ميقرا سنور دانيال ريشة قنطرون مردو تنايا أطورايا الدعور. رابي داود هيدو. دكتورة بروين بدري. ميقرا يشار كابلان بشاقلة مشوبه رابي لورنس نادر. ميقرتا ندى خالد. بسيمة رابا رابي سيم. باقة لخا ميقرا نينوس يوخنا خلب ناطر رازت خيادة يالوبي وعليمة كالدو أطورايا قام قروتا سهدو ياثد إقارة. ميقرتا سوزان خشابة.
ميقرتا ماري فاضل. ميقرا نوئيل جميل. ميقرا سمير خشابة شقلالة من جيبة. ميقرتا نشوى عمانويل. بسيمة رابعة هدية بتاوى خام. ميقرا روند بولس ريشة خيادة صبر وكثاوي سورياية قام قروتا تسهدو ياثت إيقارة. ميقرا يعقوب إيراميا. كريم أنا. ميقرا سرقن وردة بشقلالة من جيبة ربيثة أديسا فيادور. ميقرا جبريل جيورجس بشاقلة من جيبة رابي إزريا آدم. ميقرا يوسف عديشو. بالسيمة رابا. بالسيمة باقة لخا رابي ويليام تيادور قام قروتات مملا خرايا. قبل ما نبدي بالتوصيات قوبل طيبوثة ربطت لأن من أنا توقانت يداعى بريشايث إنه هدرا لايف بريشانوتة ميقرا ليني وكاديرة أمدية وزابو ميديا بريشانوتة رابية مريم وخورانة أمدية طارند منتخ منه هون هايتو بس مرابا رابا قدنا تريو مانا تشخلي خو منيني قد تخطي يدنا وبغلتها عراقية سريانية بريشانوتة رابية آتر وميقرا فرات أو تديلال من إثيل أشرب شو بديه بس مرابا رابا كله هون طارند منتخ منه قدنا تريو مانا وإرابا تشخلي خو قد تخطي يدنا لومادا ومشانيته تريسايث كل شوبانه. كل الشكر والتقدير لأساتذتنا الأفاضل والأحبة وكل التقدير واحترام لكم تجشمكم وتحملكم عناء السفر من مختلف مناطق محافظاتنا العراقية العزيزة ومشاركتكم معنا وقبل طيبوثة ربطة رابيان ورابيات أنا تأثيري منه بركية بريشة وتمشوا تبلي منا وأنا تأبنوا نهضرة قام دوا إيقار قورة متوله قندر مردو تنايم شو تبتيخو أمن قام نصيخوث الداها لو مادا أتلن صورة قات لو مادا خلينا نتهاوخ أم مخضاض ومشو تبخ وهوا خطخا مقروة خامدي قات شمشتت مردوثا ويرتوثا وتشعيثا وليشانا طيمانا خقا خيت هايتو باسم رابق كلهن و فخلتها بطلابه ان اثخا باصورته جو هكبه من ديانه تقنايه ين من ديانه زلته وثيثه وخنشي خمي لقيطه فخلتها بطلابه من كلهن باسم رابق كلهن وشكرا جزيلا لحضوركم اساتذتنا الكرام. بسيمة رابا رابي ويليام. فليتفضل استاذ دكتور عدنان شبيب لقراءة التوصيات. بحمد الله وبركاته تم عقد مؤتمرنا بنجاح باهر واختتمنا أعمالنا بأن وضعنا لبنات في أسس مؤتمرات قادمة
نتأمل منها الخير والتقدم والتطور في هذا المجال. قبل أن نقرأ التوصيات لا بد أن نشكر القائمين على المؤتمر متمثلا بالمركز الثقافي الآشوري في دهوك بصفته المعنوية وعنوانه، ونخص بالشكر سيد مدير المركز الأستاذ ويليام المحترم والكادر الذي معه، ونشكر الباحثين لما بذلوا من جهود حثيثة ومضنية في تقديم أعمال في المؤتمر، ونشكر الحضور الكريم الذي تجشم عناء السفر والحضور لهذا المؤتمر. في ختام كل مؤتمر علمي لا بد أن نخرج بتوصيات هي ثمرة المؤتمر وما يتطلب في نهايته. أولا، المطالبة بتشكيل هيئة في المجمع العلمي العراقي تعنى باللغة الآشورية. ثانيا، دعم وتشجيع المختصين باللغة الآشورية لتأليف الكتب المنهجية في مجال اللغة والأدب، ووضع المعاجم، وتشجيع الباحثين لإغناء المكتبة الآشورية والاستفادة من جميع الجهود في دعم الثقافة والتراث والدراسات المقارنة. الاستمرار في إقامة مؤتمر اللغة الآشورية في المركز الثقافي الآشوري على أن يكون مؤتمرا دوليا دوريا كل عام. المطالبة بارتباط المركز الثقافي الآشوري في دهوك بوزارة الثقافة والسياحة في الحكومة الاتحادية المركزية في بغداد. دعم الجانب الإعلامي المرئي والمطبوع باللغة الآشورية لنشر اللغة والثقافة الآشورية والتثقيف بذلك. إقامة دورات لتعليم اللغة الآشورية في المركز الثقافي الآشوري وفق مناهج توضع من قبل لجنة مختصة وبشكل مستمر. مخاطبة الجامعات في عموم البلاد بشأن الاهتمام باللغة الآشورية وإدخالها في برامج الدراسات الأولية في أقسام اللغة العربية، يعني تدرس إلى جانب اللغة العربية كلغة ساندة وداعمة إلى اللغة العربية، وبرامج الدراسات العليا في الدراسات المقارنة لغرض تطوير إمكانات المختصين والباحثين في هذا المجال اللي هي اللغة الآشورية. مطالبة وزارة الثقافة والسياحة بإيلاء الاهتمام بالتراث الثقافي الآشوري المادي وغير المادي لديمومته وصيانته باعتباره جزءا لا يتجزأ وجزءا أصيلا من هوية بلادنا الحبيبة. وشكرا لكم، ونلتقي إن شاء الله في مؤتمرات القادمة، والمؤتمر القادم سيكون أيضا في هذا الموعد سيكون مؤتمرا دوليا بحضوركم ورعايتكم إن شاء الله. شكرا جزيلا. يا فاخلتها بطلابين برابيتا سوزان الى كمتي خصني الذي جوهتها هرزتها من ديانة ثيثلة فمن شيالي أبا يقوبل طيب وثرب ثق رابيتا لوزان مقروان تدخلزها فاخلتها بطلابين رابيتا ملبانة وملبنياثا أرخن ميقرة هتخب مطايا وخل خوتاما اتأهلوا مادة ريانا هاويتون بسيمة رابقة كلخون قاهدرتوخون قاشوتبتوخون بخيلد مريالة هاويتون هر قوخل مانا طاوة بسيمة رابا. شكرا جزيلا.